قرماي وصل كمان. اهلا وسهلا استاذ قرماي. اوكي مجمريا سلام كلكم ابزي ابناي زوم مسانات ركوب يكون كومون كلهم تخاطاتلتنا بناي فيسبوك بمجمريا نخبر قاشانا اتو فتحي عثمان نقعد دحن متساكا لما علت حيزلنا غريب زولا ارستي كملو متصمناوي حزناين غرب ارستي نايلو مخاني كالوت ما يفتح من قدتات صاوعيت نهلو اواناوي مكففال نمسغار زبل بطعمي اقداس زخونه ارستي حيزلنا متيزلو حاو قرماي ون اتخاص لزلخا بعربية سلامتاك تقرب موني افتي قداينا خناتي أو أستاذ محمد علي. أولاً باسمي وباسم مجموعة حوار لوعي مشترك وباسم كل الحضور جميعاً أحيي وأرحب بضيف هذه السمينار الدبلوماسي والكاتب والإعلامي الأستاذ فتحي عثمان. الأستاذ فتحي عثمان له حضور مميز وإسهامات كبيرة في نشاطات المقاومة من خلال الإعلام والكتابة، يعني الكتابة سواء كان بتأليف كتب تاريخية أو مساهماته الأسبوعية قد لا تنقطع من منصات التواصل الاجتماعي وبالذات بالفيسبوك مقالات رصينة وهادفة. من إصداراته الأخيرة طبعا كتاب إريتريا الشرعية السياسية، ونحن كلنا أمل أن لا يكون آخر إصداره. واليوم طبعا حيشاركنا في هذه الأمسية في موضوع هذا اليوم. عنوانه هو طبعا مسارات أخرى دعوة لتجاوز حالة الانقسام الراهنة. بالضبط. فطبعا لا نطيل الكلام حتى نستفيد من وجود الأستاذ فتحي. فليتفضل الأستاذ فتحي. مايك تعال يلا أستاذ فتحي. أيوة. بمجمريا إن شاء الله كذا تعرفنا عن نفسك شوي، وأعتقد أنك متحدث باللغة التقرينية والعربي، لو باختصار بس تعريف عن نفسك إن شاء الله. أول حاجة مساء الخير لكل الحضور. فتحي عثمان، صحفي حاليا ودبلوماسي سابق، حيث كنت أعمل في سفارة إريتريا في كل من باكستان والمملكة العربية السعودية، وعملت قبلها في مفوضية شؤون التحكيم المتعلقة بالنزاع بين إريتريا واليمن زقر حانش، وبعد ذلك قانوني. وفي سنة 2012 ووصلت إلى فرنسا. ساعدت في تأسيس القسم العربي، مساهمات أكثر عن طريق الكتابة. يعني مجمع عزي محبرزي يغني الليل ممسعهم بجمرك مزغنكم وفتو. أنا فتو عثمان أحمد البهل، مجمرة غازت إني نيريا بحدا سيرترا عرب تسعات على دحنا سنت دهريو تسعان شدشتن أبناي قداي زغر حانش كوميشن مستقومات أباليا نيري أبو سريحي سب تاع قداي تودا دحرات تاع كوميشن ناب بيت صحفة بريزيدنت تغييرا وي
أبتحت بيت صحفة بريزيدنت كوينا أبو مسكنات كا أمخاري حقي بيت صحفة بريزيدنت مسكنات أبو كم assistant research officer زبال profession زينيري أب كلتا شحن سلستن أب embassy إريترا أب باكستان مس حونا عبدو هيجي أب ما أسرتي زغلو هيجي أب إريترا أبو كم كنت الأمباسادر تريحي كنت شحن شدشتن كا ناب سعودي عرب كم كنت الأمباسادر حلا في بوليتيكا وقدايات أقل قلي كنت شحن عصرت فيها نا فرنسا مزيئي أسائل محتيتي كنت شحن عصرت بعتها أبريديو إيرنا كيف العرب أمسريتي ساب حجي أبو يزلخ يعني شكرا أستاذ فتح عثمان. لو معلتي طبعا تحيزنا غريبنا دلنا عرستي نايب حكي أقدس عرستيو تساوعيت نهلو وانا ومكففال المسكار تي وانا ويزلو مكففالات بخمين سوغرو أبزبل قالوا أطنا يفتح من قدتات زبل عرستي حزلنا غريب دلو حاو فتح عثمان نابتي قدايك ناتو تفضل لقرماي. فيدخل في الموضوع الأخ فتحي طبعا. أول حاجة أقدم الشكر لمجموعة حوار لوعي مشترك، وهذه المجموعة يعني منذ تأسيسها الأخ صلاح أبو ناصر طلب مني في أكثر من مرة الانضمام لها، واعتذرت بسبب أنه أنا كنت أفضل العمل الكتابي وما حبيت يعني أزعج الناس على موجتين، يعني موجة الكتابة وموجة الظهور والكلام كمان، فشوية نخف على الناس. فهذه الآن فرصة حقيقة إنه أنا أطل عبر هذه المنصة الجمهور، وسبب هذه الإطلالة هو تقديم دعوة لتجاوز حالة الانقسام الراهنة. وحالة الانقسام هذه يعني نتجت عن الظرف الراهن، وهو بالتحديد الحرب في إقليم تيغراي. وأحب أن أشير إنه الدعوة التي أقدمها عبركم هذا المساء لا تعني ولا تشمل ولا تصل إلى كل من يريد أن يدمر وحدة وكيان وكينونة ووجود إريتريا. هؤلاء لا تشملهم دعوتي هذا المساء. أما بالنسبة لمن يقفون مع النظام فهم يعني يعتبرون على خطأ بالنسبة لي على الأقل، وحتى لو وجهت لهم الدعوة وجه لهم الدعوة من باب الأمل بتغيير هذا الموقف الخاطئ. وكما يقول الشاعر: إذا والى صديقك من تعادي فقد عاداك وانقطع الكلام. أستاذ قرماي أواصل ولا خلي لك الترجمة؟ أوكي، أنا أترجم الكلام. بمجمرتا ني سلامتاي نخلهم كم هو النزجزة أبز حلف أوان بصحفن مالت بصحفن بزربان كأنق سلزيد له بصحف تراي حساب بين مجلس إن تخونتات مقطع سلزمرسكو بتدقاقامي نزتقبر اللي بحاو ناصر أبو صالح أبزقو جل زمسي حسابين كقرب مالت أي تقبل كون لومي نزي جل زتين حبراو نقحت بدقامي عدما أقربو مستساتفتن تخطاتلتن نايز جزا كراخب عدل بمهابو يمسجنو. إذا صاوعيت زي وإذا لومي نقبرو زلنا صاوعيت بزا أقات أمزي نتينا مفلاينا كونتات لايزت أمته يخون مبر برقص ببروه بأوج كبلوز دلي نتوم صلاة حزب إرثا مريتان حزبان كاب مريت كاب كارت عالم نخدم سسو زت تغالل أيكونن
ከምኡውን ነቶም ማለት ከምኡውን ነቶም ብውጅ ይኹን ብዘይ ብስቱር ይኹን ምስቲ ስርዓት ንዝደናገፁ እውን ተስፋ ገብር እቲ መልእኽትና ክበፅሖም ምክንያቱ ከምቲ ገጣማይ ዝብሎ ኢሉ ንብፃይካ ወይ ዓርክኻ እንተፀላእካ ይፀልአካ እሞ ዝምድና ከዓ ይቋረፅ እዚ ንኸይከውን ከዓ ነዞም ዝብሎም ዘለኹ ሰባት يملكتهم مالتي. في مواصلة طبعا حالة الانقسام الراهنة الكل يعلمها، لكن أنا حأتكلم من وجهة نظري، ووجهة نظري تؤسس يعني لأنه يكون هناك في بعد هذه الندوة يعني جلسة للحوار. أول أعتبر أن هذا الحرب التي حدثت في إثيوبيا، التأكيد على هذه النقطة، هو شأن إثيوبي خالص. هذه حرب بين الحكومة الإثيوبية وبين أحد الأقاليم، وهي لا تعني الشعب الإريتري إلا بما تؤثر عليه. هذه نقطة أساسية. وهذه الحرب سواء كانت يعني أطرافها إقليم تجراي أو إقليم بني شنغول أو إقليم العفر أو إقليم مثلا أوروميا أو الصومال أو كذا، كلها تدور داخل إثيوبيا، أو نزاعات تعني بالأساس إثيوبيا. لذلك يعني ما تعتبر أولوية إريترية في وجهة نظري، إلا هذه الأولوية اكتسبتها هذه الحرب بسبب تدخل الجيش الإريتري فيها. طبعا قبل تدخل الجيش الإريتري كانت هناك حالة انقسام موجودة، ولكن حالة الانقسام أو ما يمكن تسميته بالبولاريزيشن، الاستقطاب، يعني ظهرت أكثر مع التدخل الإريتري أو تدخل الجيش الإريتري في الحرب، وانقسمت يعني انقسم المسرح بشكل حاد بين مؤيد لتدخل الجيش الإريتري باعتبار أنه عمل يحمي السيادة الإريترية ويقضي على الخطر الذي تشكله مثلا نوايا الوياني، وبالجهة الأخرى وقفت مجموعة أخرى تقول أنه تجاوز الحدود الإريترية والدخول في هذه الحرب يعني خطأ استراتيجي ويترتب عليه نتائج كارثية في المستقبل، ولا يعني الدفاع عن السيادة، لأنه كان بالإمكان مثلا على الجيش الإريتري أن يتوقف عند المناطق المحتلة ويستعيدها، ويعني ليس هناك عفوا ما يستدعي دخول إلى عاصمة إقليم تجراي. على كل أنا أمثل هذه وجهة النظر وممكن أطرحها، وفي الأخير أسمع وجهات النظر الأخرى على أساس أن تكون هناك معادلة ونقرب بين أصحاب وجهات النظر. اوكي ኩነታት ጉዳይ ምፍልላይ ዋላው እንኳ አቀዲሙ ማለት ይንበር ድሕርዚ ውግእ እዚ ግን ብምክንያት ኤርትራ ኣብዚ ውግእ እዚ ምስታፋ ተጋዲዱ ማለት እዩ። ኣነ ኣብዚ ክብሎ ዝደሊ እቲ ናተይ ማለት ርእይቶን ወይ እቲ ኣነ ማለት ዝተኣሳሰሩ ምስኦም ዝተኣሳሰሮም ሰባት ዘለዎም ርእይቶ ንዕኡ እየ ዝውክል። እዚ ኩነታት እዚ እምበኣር እንታይ እዩ ኣብዚ እዋን እዚ ነዚ ፃውዒት እዚ ኣገዳሲ ዝገብሮ እንተዳኣልና ህልዊ ኩነታት ፍልሊ ብምክንያት ውግእ ኢትዮጵያን ማለት ብቀዳምነት እዚ ውግእ እዚ ፍጹም ውሽጣዊ ውግእ ናይ ኢትዮጵያ እዩ ነይሩ። ኣብ መንጎ ክልቲኣቶም ዝግበር ኣብ መንጎ ቤኒሻንጉልን ማእከላይ መንግስቲ እንዲሁ ኣብ መንጎ ሶማልን ማእከላይ መንግስቲ ዝገብር ንሕና ንዓና ዘመልክተ ጉዳይ ኣይነበሮ። እንተደኣ ንዓና ክምልከተና ኮይኑ በቲ ዝፀልወናን በቲ ዝትንከፈናን ደረጃ ክኸውን ምተገብአን ክኸውን ነይርዎን። እንተኾነ ግን ብከምኡ ደረጃ ስለ ዘይተኣትዎ ኣብቲ ውግእቲ ንብዙሓት ኤርትራውያን ንኩላህና ማለት ቀዳምነት ናይ ቀዳምነታት ኮይኑ
ናይ ፍልልያትና ምክንያት ውን ከምኡ ናይ ፍልልያትና ምክንያት ውን ኮይኑሎ እዚ ውግእ እዚ ኤርትራ ብትዝኣተወቶ ደረጃ እንተዛእተኣቱ ነይራ እዚ ኩነታት እዚ ውን ኣይንተራእየን ነይሩ ምክንያቱ ድሕሪ እቲ ብፅሓና እንብሎ መሬትና ድሕሪ ንዑ ምምላስን ኣብኡ ድሕሪ ምብፃሕን ንውሽጢ ኢትዮጵያ ዘእቱ ምክንያታት ኣይነበረን ኮይኑ ግን እዚ ብምዃኑ ከም ውፅኢቱ ማለት እተፈላለየ ጉጅለታት ወይ እተፈላለየ ኣብተፈላለየ ሸነኻት ዘለዉ ኣተሓሳስባታት ክፍጠር ክኢሉ ከም ናይዚ ውፅኢት እዚ ብሓደ ወገን ሓደ ማለት ውፅኢቱ ሕሱም ፀላኢ ንኤርትራን ህዝባን መሬታን ሰላማን ማለት ዝፃረር ጉጅለታት ክፍጠር ክኢሉ ማለት እዩ ከምኡ ውን ማለት ንኤርትራን ህዝባን ሰናይ ድልየት ዘለዎም ግን ከዓ ኣብ ምስራዕ ናይ ቀዳምነታት ናይ ኩነታት እዝን ወይ ኣጠማምታ ናይ ኩነታት እዝን ድማ ካልእ ጉጅለ ተራእዩ ማለት እዩ ምስዚኣቶም ከዓ ኣነ ኣብ መትከላት ምቅዋም ስርዓትን ኣብ ሃገርና ከጋጥሙ ዝኽእሉ ናይ ቀረባን ርሑቕ ሓደጋታትን ስለ እንሰማማዕ ስጋብ ኣብ ናይ ሓባር ነጥቢ ስምምዕ እንበፅሕ ከዓ ንዘተን ንኽትዕን ማለት ካብ ዝዕድሙ እየ ነዚ ከዓ እዚ ፃውዒት እዚ ንምንታይ ኣድልየ ዝብል እቲ ኣተኪርና እንጥምቶ እምበኣር እዚ ሸነኽ እዚ ናይቲ ህዝብናን ኣነን ከም ነዚ ኣተሓሳስባሲ ወይ ነዚ ርእቶ እዚ ዝውንኑን ዘለዎም ሰባትን ነዚ ኢና እንጥምት شكرا أستاذ جرماي النتج عن التدخل في الحرب تباين الموقف بين مجموعة تقول أنه الحرب من ناحية استراتيجية تدخل إريتريا فيها كان موفق وحقق النتائج المطلوبة وهو يعتبر حق قانوني وفي نفس الوقت يعتمد على مفهوم الحرب الاستباقية أو البريفنتيف وور أنك أنت تمشي وتدمر قواعد عدوك قبل أن يصل إليك وهذا كله الهدف منه الحفاظ على السيادة الوطنية الإريترية الأخوة من حملة هذا الموقف أظن أننا يعني نعتقد أنه هناك أرضية مشتركة عندنا حرص على سلامة ووحدة ووجود إريتريا وأعتقد أيضا أن هناك اتفاق على أن هناك أخطار تواجهها إريتريا في الداخل والخارج وأعتقد أن هناك أيضا إمكانية لترتيب الأولويات بهذا السبب أنا أقدم هذه الدعوة وعندما أقدم هذه الدعوة أقدم الطرح الذي أمثله أنا يعني وأتوقع كمان من الآخرين أن يقدموا طرحهم لأنه أصلا فكرة الحوار لا تعتمد على فكرة أن تضع أفكارك وتدخل هذا المنتدى وأنت عار من الأفكار لا أنا أطالبك بأن تحمل أفكارك التي تنادي بها وأن أحمل أفكاري وأن نصنع نحن الاثنين جسر بناء على أننا لا نختلف في أن إريتريا تواجه مخاطر جسيمة وسأتعرض لها لاحقا وأن النظام أوصل إريتريا مرحلة يعني تستدعي أن يكون هناك تغيير في البنية السياسية والاجتماعية والاقتصادية لإريتريا وبعد ذلك يعني نعيد التفاهم فيما يتعلق بالنقاط المهمة وأستعرض جزء منها هنا الآن. እምበኣርከ ነዚ ከምቲ ኣቐድማ ብለ ዝተቐስክዎ ነዚ ፃውዒት እዚ ዘገደደና እቲ ኣብ መንጎና ዘሎ ብፍላይ ከዓ እቶም ኣብ ሃገርና ማለት ኩሉ እቲ ንሃገርና ብፅቡቕ ንትነ ብቁጠባኣን ዕብየታን ኣብቲ ክበፅሖ እትኽእል ክትበፅሕ ኢልና እንሓስብን እንፅዕርን ሰባት ንኡ ዝጠመተ ኮይኑ ግን ከም ውፅኢት ናይዚ ዝተረኽበ ማለት እቲ ዝተረኽበ ውግእ ማለት ክልተ ጉጅለታት ከፍሪ ወይ ከርኢ ክኢሉ
እቲ ቀዳማይ ኣብዚ ወሳኒ እዋን እዚ ምክልኻል ሃገርን ልኡላውነት ሃገርን ኣብ ትሕቲ ዋላውን ኣብ ትሕቲ ግዝኣት እንተላ ክግበር ዘለዎ ጉዳይ ኢሉ ብምእማኑ በቲ ካልኣይ ሸነኽ እውን ውግእ ህወሓት ማለት ህወሓት ከም ቀንዲ ፀላኢ ህዝቢ ኤርትራ ኣቐሚጥካ ኣብ ውግእ ምእታው ገና ህወሓት ኣብ ሕቑፊ እንከሎ ብዓንተብኡ ምእላዩ ነብሲ ምክልኻል ዘቀደመ ወይ ከዓ ፕሪኤምፕቲቭ ስጉምቲ ገይሩ ይጥምቶ ማለት እዩ። እዚ ውግእ እዚ ብዓንተብኡ ወይ እዚ ውግእ እዚ እውን ከምቲ ዝድለ ሽትኡ ወቂዑ እዩ እቲ ሓሲብሉ ዝነበረን እቲ ነዚ ውግእ እዚ ምእታው ዝተወጠነሉ ኣብ መዓልኡ በፂሑ እዩ ዝብል ኣራእያ ኣሎ። እቲ ካልኣይ ሸነኽ ኣነ ኣካሉ ዝኾንኩ ንርኢቱን ማለት ብፅሑፍን ንርኢቱኡ ማለት ዝከላኸልን ከምቲ ኣነ ንርኢተይ ዝከላኸል እቲ ካልእ ንርኢቱኡ ንክከላኸል እንዳዓደምኩ ማለት እቲ ዘለና ርእይቶ ልኡላውነት ዝብል ኣምር ይኹን ኣይተረጋገፀን ልኡላውነት ዝብል እውን ኣብዚ ብዙሕ ክትዓት ክህሉ ይኽእል እዩ። ግን ንክትዕ ይገድፎ እዚ ብዛዕባ ምክልኻል ሃገርን ሕቶ እንተደኣ ኮይኑ ግን ስለምንታይ ምክልኻል ሃገር ብሓይልን ብግድን ይኸውን ከምቲ ኩላትና ንብሎ ግን ሃገር ኣብ ዝብፃሕ በፂሓ ኣብቲ ዝለዓለ ደረጃ ንክትበፅሕ ክንገብሮን ክንፅዕረሉን ዘለና እዩ። ኣነ እዚ ክብል እንከለኹ ኩሉ እቲ ካልኣይ ሓሳብ ዘለዎ ወይ ካልእ ሓሳብ ዝገዘ ሓሳባቱን ርእይቱን ኣውዲቑ ወይ ውዱቕ ገይሩ ወይ ገዲፉ ይቕረብ ማለት ዘይኮነ ናብ ዝኾነ ይኹን ክትቀርቦ ከለካ ባዶ ኢድካ ምቕራብ ኣዕዋቲ ስለዘይከውን ጠቃሚ ስለዘይከውን ርእይቶ ይሃሉ ዝተፈላለዩ ርእይቶ ይሃሉ ግን ብህድኣትን ብርግኣትን ናብ ናይ ሓባር ነጥቢ ንምብፃሕ ብዝዓለመ ናይ ክትዕ ባይታ ከፊትና ክንዘራረበሉ እየ ዝፅውዕን ዝዕድምን። جيد ممتاز. أولا يعني هذا الفريق يعتمد أو على مبدأ الدفاع عن السيادة الوطنية بالقول أنه في هذه اللحظات الحاسمة من تاريخ إريتريا يجب الدفاع عن السيادة الوطنية حتى لو كان تحت راية حتى لو كان تحت راية سياسة أفورقي بالتحديد، لأن الوطن يتعرض لمخاطر وجودية. هذه واحدة من الدعوات. الدعوة الثانية أن الحرب هي ضد عضو أصيل للشعب الإريتري، والدخول في أراضيه والقضاء عليه في المهد عبر الحرب الاستباقية هو استراتيجية يعني وصفها أحد الأخوان وأتمنى يكون متواجد اليوم بأنها هي الاستغلال الثاني لإريتريا. الطرف الثاني يعني الذي أنتمي له يظن أن مسألة السيادة أو أظن أن المقولات هذه تحتمل الكثير من الشك وتستدعي تثير التساؤلات والشكوك. الشكوك حسنة النية بغرض الفهم. أولا فيما يتعلق بمفهوم السيادة، يعني السيادة حتى مفهوم يعني كلمة sovereignty أساساً جاية من كلمة sovereign، والsovereign في اللغات اللاتينية المشتقة من اللاتينية الفرنسية والإيطالية والإنجليزية هذا معناه السيد، وبالعربي يعني السيادة مصدر صناعي من السيد. طيب سؤالنا هو من هو السيد في إريتريا اليوم إذا كانت السيادة؟ الناس بتنظر إلى مظاهر السيادة القانونية، التمثيل الدبلوماسي، رفع العلم، عضوية الأمم المتحدة، إقامة العلاقات الدبلوماسية، حماية الأراضي، الحدود، إلى هذه مظاهر للسيادة. ولكن من هو صاحب السيادة الحقيقية في إريتريا اليوم؟ هل هو الشعب الإريتري أم هو السيد الحاكم بأمر
أمره في إريتريا. هذا فيما يتخصص في النقطة الأولى المتعلقة بالسيادة. تي نزي حساب زي زلعل وجن بمجمريا قداي لنا نسبل يوتيز اللعل ولو النت كنكلا خللو لنا ولو من أبتحتي سلطان نايتي زلو سرعات سلطان ناي بريزيدنت سياس أفورقون انتخونه ولو النت كنكلا خللو زبل إزي نجزارسو إزي أتحساس بازي بدلت على السو خال ولو النت كنقولهم كلنا እንታይ ማለትና እዩ አርጊስና ክንፈልጥ ይግባእ ምክንያቱ ልኡላውነት ከመመጻጽኡ ካብ ጎይታ ወይ ሶቨርን ዝብል ድሕሪኡ ሶቨርኒቲ ዝብል ዝመንጨወ ቃል እዩ ልኡላውነት ድማ ንገዛ ርእሱ ብዙሕ መልክዓቱ ኣለዎ ሰንደቅ ዓላማ ምህላው ኣብቲ ሃገር ስልጣን ምህላው እዚ ጥራይ ዘይኮነ ንገዛ ርእሱ እቲ ዘሎ ልኡላውነት ሎሚ ኣብ ኤርትራ ክንሓትት ይግባእ ናይ መን እዩ ልኡላውነት እዚ ናይ ህዝቢ ልኡላውነት እዩ ወይስ ናይቲ በዓል ስልጣን ልኡላውነት እዩ ዘሎ ኢልና ንኽትዕ ከነቕርቦ ኢና ይግባእ ተስፋ ገብር ኣብዚ እንተሎ ንገዛ ርእሱ ካብዚ ሓሊፉ ንገዛ ርእሱ እዚ ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን ኣብ መንጎ ኤርትራን ማለት ናይ ትግራይ ውግእ ኣብ መንጎ ኤርትራን ኢትዮጵያን ዝነበረ ገለ ኣሕዋትና ንገዛ ርእሱ ወይ ሓደ ሓውና እዚ ውግእ እዚ ዳግመ ሓርነታውን ናፅነታውን ውግእ ናይ ኤርትራ እዩ ክብል ገሊፅዎ እዩ ነዚ እውን ተስፋ ገብር ኣብዚ እንተሎ ክንዛረበሉ ክንተኻትዓሉ ክፉት ክኸውን ኣለዎ እቲ ነጥቢ ስለዚ እዚ ብዛዕባ እቲ ኣነ ዘሎና ኣረኣያ ግን እዚ ጉዳይ ልኡላውነት በዚ ኣገባብ እዚ ምቕራቡ ንገዛ ርእሱ ማለት ኣጠራጣርን ኣሰካፍን እዩ ምክንያቱ እቲ ኣምር ወይ ልኡላውነት ዝብል በዚ መልክዕ እዝን በዚ ኣጠማምታ እዝን ዝጥመት ኣይኮነን ስለዚ ነዚ ነጥቢ እዚ ሕጂ እውን እንተኾነ ኣብ ክትዕ ከነስፍሖ ክንዘራረበሉ ክንዛተየሉን يصوع. النقطة الثانية هي أيضا في سياق السيادة. يقول الأخوة أن هناك دفاع عن السيادة الإريترية. عفوا، إذا كان هناك دفاع عن السيادة الإريترية من ضمن الشكوك أيضا والتساؤلات، لماذا يتم الدفاع عن السيادة الإريترية بالقوة؟ لماذا يتم تجنيد الشباب بالإكراه وبإطلاق الرصاص عليهم لإلزامهم لدخول معسكرات للدفاع عن الوطن؟ هذه نقطة تستحق التساؤل. يعني هل الشعب الإريتري ما عنده إحساس بالوطنية لكي يدافع عن نفسه بدون ما تكون هناك بندقية موجهة إلى ظهره؟ كيف يتفق مفهوم الدفاع عن الوطن وإجبار الناس على ذلك؟ يعني الخدمة الوطنية الإجبارية، هل هذا يثير سؤال، هل الخطأ في السياسة المتعلقة بالدفاع عن الوطن والسيادة الوطنية التي تتبعها حكومة السياسة أفورقي، ولا الخطأ في القيم الاجتماعية، القيم الاجتماعية للشعب الإريتري الذي يهرب شبابه عبر الحدود ويتم إطلاق النار عليه؟ وكلكم تعرفون أن إطلاق النار على مجندي الخدمة الإلزامية في منطقة بارتبلس اللي يعرفوا أسمرة تبعد أقل من كيلومتر واحد من مكتب الرئيس. هذول الشباب كانوا جايين من منطقة خورمنع وذاهبين إلى سمهر تقريبا، أعتقد ويعة، فجزء منهم نزل من السيارات وتم إطلاق النار عليه. كون الخدمة الإلزامية الإجبارية في إريتريا تدفع الآلاف من الشباب إلى الهروب من البلد، هذا يجب سؤال، هؤلاء هل آبائهم وأمهاتهم ما ربوهم على معاني الوطنية للدفاع عن الوطن؟ أم أن هناك في خلل؟ هؤلاء نفسهم الذين يقال الآن يدافعون عن السيادة الوطنية. لماذا أدافع عن السيادة الوطنية بالإكراه؟
هذه كمان نقطة يجب يعني أصحاب السيادة الوطنية والدفاع عنها على الأقل ضمن الشكوك التي تترافق مع ادعائهم يجب يعني إيضاحها يعني بشكل واضح. يعني العالم الآن كله يتفق أن واحد من أزمات إريتريا الحقيقية هي مسألة التجنيد الإجباري، وبعض الأخوة نفسهم من متبني طرح السيادة الدفاع عن السيادة هم يعني كانوا في الخدمة هذه ولم يكملوها لأنهم كانوا ضدها وهربوا منها يعني. فهل الشعب الإريتري لا يدافع عن وطنه إلا وتكون البندقية موجهة إلى ظهره؟ إذن في هناك خلل محدد يجب أن ننظر إليه. أوكي. كالآي بزعبا مكلغال هاجر وحطو انتدأ العلنا سلمنتاي مكلغال هاجر مكلغال راونتن بحيلن بمقدادن يخو حزب إرترا سقاب زي درجة زين راونتون هاجراوي ناسمنتون مالت بولنتو زي كلاخل حزب دي خوين أبتي مواعيد عتقا قالسنا نجزار سو من سي بولنتو ناب ميدا يوحز نيرو بأنصارو لهم جن كاب مدبرات تعليم كي هدم ببرات يحلو كيف هدم نزفتنا دم ما بتقيت يقول لك كم مثالين جزار سو أب حد وان كاب حدا بوتانا بحدا بوتا زنقساقل زنبرنا هاجراو اغلغلوت حيلي مالت كا ني سمهار وي ني ويعافو ني خيد نيرو جن اب كبابي كلنا نفلطو كلكم تذكروا اسمرا انت تفلطوا كنكم اب تقا بار تبلس ازي بار زين غزارسو ابتي كل كبابي ناي بريزيدنت إرترا أيو جن قبل علتهم أقولت كهاد مفتينهم تباهلو تخصي تخفيتو سلذي إذا بحيلي تخلق اللاونت كات بحيلي تخلق النهجر كاذب إذا كابي يزمت إزقدايزن جزء أرسال حساسة يكون في أزلنا كاب جوجي والتهدراء بوليسيو ويس كاب كبرتات إرتراويت درابيت وإرتراو حبرة سبن مالت بايتا بمزباطو ديو سلازي اتشجر ابي يزلو بزعبا مكلخال هاجر كنبل كلنا ازي كله العلنا كنريو يجبا بار مالت حزبي بمقداد هاجراو اقلبلوت موساد بمقداد نلاون التخلاق المبال ازي نجزا رسو أبر زلوا قدايو كرئ زلوا قدايو هاجر لولاونتن ناس النتن كا بمقداد انت دعا زحلون بمقداد انت دعا نبارخ تقبرون زفتن حاليو أبزي شجر له مالتي إذا شجر زي كنرئو يقبعنا كنفلت مالت كان على ليناوين أبي يدلو تشجر إلنا خنزاربو لي يقبعنا نمبر بيدفنو بخمسة عينة زكايد ناي نهاجرن مكل خالن نلولاونت مكل خالن زبل كردع كايكلن. في مواصلة لنفس الاتجاه يعني واحدة ظواهر هذه الحرب ظهور مجموعة أو شعار يقول إريتريا أولاً، إريتريا فيرست. إريتريا فيرست يعني برضو من ضمن الشكوك ومن ضمن الأشياء يعني التي يعني تضع عند الإنسان نوع من التحرز والتخوف ومحاولة فهم الأشياء، أن هذا النوع من الشعار لا يخاطب العقل، يخاطب المشاعر. إريتريا أولاً يخاطب المشاعر، وأن البلد في حالة خطر ويجب الدفاع عنها ويجب يعني طرح متطرف. وهذا الطرح المتطرف، وأرجو يعني أصحاب هذا الطرح إذا هم متواجدين يصححوني إذا كنت أنا غلطان. يعني أنا أسأل ما هو الفرق مثلا بين الشعارات المتطرفة التي تقدم إريتريا بدون ما تستخدم العقل والتحليل والتفكير وتحلل مثلا الإشكال اللي نحن قاعدين نعيش فيه، وتعتمد فقط على التجيش
والوطن في خطر ويجب الدفاع عنه. نعم، هذا كله أعتقد وسائل لتحقيق مكاسب محددة، لكن هذا يثير الشك لأنه يرتبط دائما، يعني مثلا كلنا نعرف تاريخ العالم وتاريخ منطقتنا. يعني في ألمانيا في الحرب العالمية الثانية النازية عندما كانت تجيش الشعب الألماني كانت تقول لهم دويتشلاند أوبرالز، يعني أستاذ جرماي يمكن ترجمها أكثر أحسن مني باعتبار أنه ألماني أصلا، وهذه معناه ألمانيا فوق الجميع. وبعد ذلك في نفس الفترة كان موسوليني يستخدم بريما إيطاليا، إيطاليا فيرست مثلا، تمام، شعار فاشي فقط يعتمد على الحشد وكذا. ثم ثانيا في مرحلة محددة الدرج لما جاء في 74 جاء شعار معه إثيوبيا تقدم ولا إثيوبيا تقدم anyway، يعني إثيوبيا أولا. هو نفسه شعار يعتمد على التجيش ودفع الناس إلى الحروب والموت. الآن كونه تقول لي إريتريا يعني أولا أنت قاعد تدعيني إلى نفس الأشياء وتستدعي عندي نفس الذكريات. قريبا يعني دونالد ترامب كان يقول إنه أمريكا فيرست let's make America great again، شعار شعبوي جدا يعني. وحتى هنا في فرنسا التي يعيش فيها يقول لك لا فرانس بور لي فرانسي، يعني فرنسا للفرنسيين وفرنسا أولا. هذه الشعارات وهذا النوع لا يعتمد على منطق التعايش، هذا منطق الغلو ومحاولة يعني إقحام الناس في شعارات أعتقد يعني لا تخدم أهداف المرحلة. يعني هذا واحد من أيضا تحفظات أو محاولات لفهم هذا الأثر الناتج عن هذه الحالة. كالي قالي كابيتاتين ويسخفتال زفترل كان قالي كابزي ناي فلليات ترئيو خنتكس مالت خنتكس فوتوس دما بتحميزة أراتركا زي متيزل على الرحوتات مجزع رسو على تاو صفحات هاجراو تعبيد زملكت الرحوتات ترى يومن يرأيون على تجاجين تدع خوينه أبز قدايزي الرم بتاعتنا يحدد نمثال يزوم الرحوتات زياتهم لأنه إيرترا قدم كله إيرترا زعمسلو الرحوتات يوم زوم الرحوتات زياتهم كداي نجر إني أمره أيكونون زي بالت زاربو وين أمره أيكونون من الاختزوبو انتاي أنا سمعتات يوم زقسقسو بسمعتات تقسكيس كاز أتود ما وصيتو بتعمي أشجارن مالت صباح تمليسكا بتعساون زيت وصا قدايو كم زيوم عينة الرحوتات زياتهم زعمسلو نمنتاي نفرهم وين نمنتاي سكفتالون أنا وين نمنتاي يتطرطر قبل الخمسيوم زعمسلو الرحوتات انت دعا كبل كوينه ناب مزاجب تاريخ تمليسنا انت دعا تو كيسنا كمز عينة حسابين الرحوتن مسلاتهم من مستوم عالم زتفصمو أصدقتي قفعتات سلزة تأساسوري سلزي نابو قصون خيدف عنا إنا نفرق ونياتون تدارينا أب جرمن أب وان مازي أب كارناي كالاي عالم جرمن تقدم دوتلاند إرسبل كومون بريما إيطاليا لومون انتخوني فرنسا قدم زبل نرئي أب وان درقو انتخوني إثيوبيا تقدم تحت زبل الرحون سمعتات زقسكساس تفصمي قفعتاتن زتفصمي تفتفا قبل على كلهم أحزاب رئينا عينا سلازي لومو وين انتخونا زيج الروحوتات زي الطراطرة كان زفرها كان نمنتايوم كم زعينة زيج الروحوتات زي العلو نمنتايوم نابسبب هاجرنت اعتخانة هزبين قدميت زدفو كنصم نجزارسو أقلبو زي نقبر لهم سلازي أنا إذا الروحوتات زياتهم بتعميهم زفروني كم تزقل اسكوخا فرهي مزاج بتاريخ انتدأتو كيسنا بزوم الروحوتات زياتهم استصرحوا قفتات قبل على هذا
ماليا يبلومن سقابلوم وينسمبراتهم قبل على كله أحزاب ناي على معلومة سلازي زي تي حدا نطبي. أخيرا هذه الحرب البعد الكارثي الأكبر لها والذي ينظر إليه يعني أعتقد في المدى البعيد أنتجت هذا الانقسام. 1 2 هذه الحرب أوجدت استراتيجيا تهديد للوجود الإريتري، أوجدت تهديد للوجود الإريتري. تدخل الجيش الإريتري داخل تيغراي عزز من مفهوم المعادلة الصفرية اللي هي يا إريتريا يا تيغراي، ما في غيرها يعني. وهذا يوجد متطرفين في الجانب تيغراي أنه الدعوة إلى إزالة إريتريا وإلى احتلالها وإلى تشتيتها، وأن تيغراي لن تجد السلام ما دامت إريتريا موجودة. وإريتريا المقصودة مش إريتريا سياسة فورقي، إريتريا حتى الأجيال المستقبلية. هذا مفهوم المعادلة الصفرية. ونحن أيضا يعني هذه المجموعة تدعو إلى تدمير تيغراي كعدو أصيل للشعب الإريتري، معناها يا نحن يا هم. وهذه تنفي تماما مسألة التعايش حتى للأجيال المقبلة، وهذا أكبر خطر استراتيجي نتج عن هذه الحرب. وأخيرا أقول أن هذه الحرب ليست إلا حرب إسياس أفورقي، هذا الرجل الذي لا يعيش بدون نظرية المؤامرة وبدون أن يكون هناك شيء يشغل الشعب الإريتري عن منازعته للسلطة. هذا يعني شيء الكثير من الناس قد لا يتفقوا فيه معي، ولكن لنرى أنه نقطة مهمة. إذا كان يعني أصحاب السيادة الوطنية يقولوا أنه إريتريا لها الحق في دخول تيغراي وإخضاعها وتدميره بحجة الحرب الاستباقية وتأمين النفس، إذن بنفس هذا المعيار معناه أن دخول قوات الجيش الإثيوبي تحت قيادة وياني في 2098 إلى سنعافي وبارنتو وتسني معناها حق مشروع، معناه أنهم كانوا قاعدين يدافعوا عن نفسهم. إذا كان اليوم أنا أخذت الحق في دخول بلادهم باعتباره حق قانوني وحرب استباقية وتأمين لمستقبل إريتريا وسيادتها، إذن هذا نفس الحق يجب كمان بنفس المقدار نعطيه للآخرين، أنه هم في يوم من الأيام كما دخلوا يعني في سابق الأيام إنه برضه في أسمرة من باب نفس المبدأ هو القضاء على الخطر في مكمنه. وهذه يعني النتائج الكارثية للحرب أنها أوجدت عدم حتى لتعايش، وأوجدت متطرفين من الجانبين ما نشاهده اليوم من تبح مش عارف نزيل إريتريا من الود والحرب النفسية وإلى آخره. هذه الجزئية أيضا هي عبارة عن حرب نفسية أساسا. يا أخي اليوم إذا أنت موجود في بلدك أي شخص عاوز يعتدي عليك عندك الحق في الدفاع عن البلد، ومن يتحدث لا يفعل، اللي يقول لك نحن حنزيلهم وحنعمل لهم، وهذه حرب نفسية للأسف. اليوم واحد فقط يتكلم من المتطرفين في تيغراي تجد الشعب الإريتري كله في الواتساب وفي الفيسبوك وفي كل واصل يعني ماشيين في اتجاه انه يا اخي هذا الشخص يتكلم، الكلام كما يقال ليس بالفلوس، دعوه يتكلم، خليه يتكلم، الكلام مش مهم، المهم هو الفعل. واذا كان انت اصلا خايف من الفعل يجب ان تجهز نفسك للدفاع حتى لا يضرك الفعل يعني. انما الحرب النفسيه الان قاعد تحقق نتائجها في وسط الشعب الإريتري، كل ما يطلع شخص ويثير الانقسام ويثير ينجح يعني. وهذا للاسف واحد من هذه الآثار الضارة للحرب. لكن في الأخير أن هذه الحرب لم تكن حرب دفاع عن سيادة ولا أي شيء، هذه الحرب هي حرب سياسة أفورقي من أجل إطالة أمده في الحكم، وهذه كبه.
تظل نقطة حوار ونقاش مشترك. እዚ ውግእ እዚ እምበር ካብዚ ውግእ እዚ ዝተዘረጋገፆ ነገር እንተዳሎ ወይ ተተራእዮ ተርእዮ እዚ ውግእ እዚ ንገዛእ ርእሱ ሓደ ነገር እዩ ወይ ገለ ነገራት እዩ ክጠቅስ ካብቲ ኣብዚ ውግእ እዚ ማለት ዘፍረዮ ነገር እንተዳልዩ ሓደ ንገዛእ ርእሱ እቲ ማለት ሰዓሪ ጥራይ ኮይንካ ምውፃእ ወይ ማለት ናይ ዚሮ ሳም ጌም እንተኣሽሙ እዚ ኣተሓሳስባ እዚ ክፈጥር ክኢሉ ብካልእ ሸነኹ እውን ንገዛእ ርእሱ እዚ ክልቲኡ ኣህዛብ እዚ ኣብ ትግራይን ኣብ ኤርትራን ዘሎ ህዝቢ ንገዛእ ርእሱ ሓዲኦም እንተተዓዊቱ ነቲ ሓደ ኣልጊሱ እንተዘይኮኑ ክልቲኣቶም ኣብዛ ከባቢ እዚኣ ክነብሩ ከም ዘይክእሉ እዩ ነገራት ክቀሳቅስን ንዑ ዝኣመሰሉ ነገራት እዩ ከርእዩ ጀሚሩ ብኡ ምክንያቱ ከዓ እቲ ዝረአናዮ ውፅኢት ናይቲ ውግእ ንገዛእ ርእሱ ብስም ልኡላውነትን ብስም ናይ ልኡላዊ መሬት ኤርትራን ተባሂሉ ስጋብ ኣብ ውሽጢ እቲ ናይ ትግራይ ቦታታት ኣቲኻ እዚ ዓይነት ተግባራት ንገዛእ ርእሱ ተገይሩ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ብኣንፃሩ ክንሪኦም ከለና ፅባሕ እውን እቲ ካልኣይ ሸነኽ ነዚ ነገራት እዚ ክገብር ናብ መሬት ኤርትራ እንተደኣ ክኣቱ ኮይኑ ነዚ ነገር እዚ ማለት ምኽኑይ ዝገበረሉ እቲ ስርዓት ንገዛእ ርእሱ በቲ ንሱ ዘካይዱ ተግባራት እዩ ኣብዚ እውን ማለት እንታይ ኢልካ ኢኻ ክትዛረብ ከምዚ ዓይነት ነገራት እዚ እንተደኣ ክፍፀም ኮይኑ ስለዚ ኣብዚ ውግእ እዚ ንገዛእ ርእሱ እቲ ናይ እቲ ስርዓት ዝብሎን እቲ ስርዓት ዝገብሮን ነገራት ንዕኡ እንተደኣ ክከላኸል ኮይና ነዚ እውን እዚ ተረኺቡ ዘሎ ኩነታት ብኣንፃሩ ንዑ ዝመስል ናባና እንተደኣ ክመፅእ ኮይኑ እዚ ንገዛእ ርእሱ ነዚ ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን ሸነኻት ምዝ ደው ኢልካ ነዚ ነገራት እዚ ክትገትእ ኣለካ ምክንያቱ እቲ ዓብይ ፀገም እዚ ካብ ትግራይ ዝንቀሳቀስ ሓይሊ ኢሉ ዝዛረብ ሸነኽ እውን ኣብዚ ብጉሉፅ ክንካተዓሉን ክንዛተየሉን እዚ ነጥብታት እዚ ክንፍትን ኣለና ተነጥብታት ዝሓስኮን እዚአን እየን ነይረን السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. أستاذ فتحي منالبت زترفو أنت الوقت دبلكاين نعن من اللي مغسل أعتقد أنه هو يعني أجاب على نفس الفكرة لكن هي الفكرة الأساسية أيوة زوجي نحن لو نت إرتراعي نريو أننا مالت بناتي رئيسو ني عدمونك النوح أتي ولو سياسة فوق بقى حجي نو لو نت إرتراعي لك زي preemptive war مالت initiative ويتبقسو حيزكا ناب تقراي ميتاوكا إزي برنسبل بعلو كمتكل بيتعمي حدقنيايو حدقنيا قبل كلهم دايمالتي صباح دحر صباح صلاي خان نعو تتقيمو نافقركا كاتو مثلا لو مالتي وسخا عدلي خاتيبو زلخا مخنيات خاتيبو زلخا بريمتيف وور انت كوينو مثلا انت لني انت خالقا مثلا لو انتي بريمتيف وور نكتقم كمو انت كوينو دا حقنات انت لو مالت تجراي ወይ ኢትዮጵያ ማለት ቢዓፈሾ ኣብሰን ዓፈን ባሮንቶም ተሰነይ ምእታዎም ሓቆም ማለት ነይሩዎም ድዩ ሓቅነት ሕጂ ብዛ መትከል እዚኣ ኣለዎም ማለት እዩ እዚኣ ሕጂ ካሊ ማለት ሓደገኛ ምዃና ካሊ ንነዊሕ ዝጠመጥ ዓይነት ኣረኣያ ኣይኮነትን ብጣዕሚ كما يعترينا زلا بتوم حواتنا كا مسانا نتلوا بزيادة كمان كقلتوا يقولوا معلت كم حساب كم جامن الله معلت حساب
بالنسبة للنقطة الأخرى واللي هي مهمة جدا وهي سبب هذا الحوار، لماذا ندعو إلى هذا لماذا ندعو إلى تجاوز الانقسام؟ لسبب أن هذه الحرب سيكون لها نتيجة كارثية ليس على إثيوبيا فقط بل على إريتريا وعلى كل الإقليم. لماذا؟ هذه الحرب رغم أنها بدأت بين الحكومة الفيدرالية وأحد الأقاليم تحولت إلى حرب عرقية، وهذا لا يحتاج إلى شطارة وإلى كذا. تجراي ضد الأمهرة بتحالف مع جزء من الأورومو يتزعموا مثلا أو حزب من الأحزاب يقوده أبي أحمد، وتضرر منها الإقليم العفري وبني شنغول يحملون السلاح. يعني المسار الذي تتخذه هذه الحرب مسار مدمر لإثيوبيا، وليس لإثيوبيا فقط بل لإريتريا ولدول الجوار جميعها، الصومال لا تستثني، جيبوتي، إريتريا، السودان. تفكك إثيوبيا يعني واحد من السيناريوهات الخطيرة جدا اللي ممكن مش إريتريا كنظام نقف ضده أو نقف معه، لا، إريتريا كوطن نفسها تبقى مهددة. لذلك طيب ما هي مسار هذه الحرب؟ الحرب هذه عندها 3 مسارات، أو أنها تدفع لتفكك إثيوبيا، أو أنها تدفع إلى حرب طويلة المدى. هذه الحرب كل جانب يأخذ فيها المبادرة، يعني أبي أحمد يأخذ المبادرة ويهزم الوياني مثلا، وهم يعيدوا زمام المبادرة ويتقدموا ويعملوا تحالف مع الأورومو وبني شنغول. يعني المسألة تكون عبارة عن دوامة من الحرب المتواصلة. ثالثا في هناك خيار يتبناه البعض في الغرب اللي هو جمع الكل في تسوية سياسية، تسوية سياسية تحت الضغط الدولي بأن يقبل كل طرف بشروط الآخر من أجل المحافظة على إثيوبيا. هذه التسوية أولا حتى تتم هناك مبدأ دبلوماسي، أو ليست مبدأ دبلوماسي ولكن هناك ممارسة معروفة في العلاقات الدولية أن أي حرب قبل التسوية تكون أكثر الحروب دموية على الإطلاق. يعني في الحرب العالمية الثانية والحرب العالمية الأولى، الحرب العالمية الأولى بالذات وما قبلها، الحروب عندما كان يعني يصل السياسيين إلى اتفاق لتسويتها كل طرف يبذل أكبر مجهود حربي ممكن لأن يكون في أثناء المفاوضات في أحسن وضع. معناها إيش؟ معناها إذا فرضت قوة خارجية على كل الأطراف المتصارعة في إثيوبيا الجلوس إلى مفاوضات، حتسبق هذه المفاوضات حرب دامية، وبعد ذلك عندما يجلسون إلى طاولة المفاوضات حيكون كل واحد ملطخة يده بدم الآخر ويشك فيه، والتسوية نفسها لن تقود إثيوبيا إلى حالة من الاستقرار. يعني باختصار أو التفكك أو الحرب الدائمة أو التسوية التي تهدي الأمور إلى فترة وبعد ذلك تتجدد. هذه الاحتمالات لن تخرج منها هذه البلاد ولن تسلم منها أكثر ما في الأرض. الحوار والنقاش والجلوس إلى بعض كإريتريين من أجل أن نعرف أن هذا يعني على المدى البعيد على بمفهوم الأمن الاستراتيجي أننا نفينا مفهوم التعايش، وأن هذه الحرب جسدت في مفهوم التعايش، أننا يا نحن يا الآخرين، وكل من له القوة حيمسح الآخر ولن نعيش في سلام والأجيال الأخرى لن تعيش في سلام. وهذا سبب دعوتي التي سأفصلها في الجزء الأخير من هذا الحديث.
ኣብ መወዳእታ ማለት ንምንታይ እዩ ዝፃውዒት እዚ ዝሎሚ ንገብሮ ዘለና ፃውዒት ኣብ መወዳእታ ማለት ናይዚ እዚ ፍልሊ እዚ እንታይ ዓይነት ትርኢዮታት እዩ ክፈጥር ወይ ማለት ኣነ ሰለስተ ነጥብታት ይረአየኒ እቲ ኩነታት ግን ኩሉ ኣብ ኢትዮጵያ ዘሎ ኩነታት ናብ ዕንወት ገፁ ዝኸይድ ኩነታት እዩ ዝረአ ኩነታት ኢትዮጵያ እምበኣር ናብ ዕንወት ገፁ እዩ ዘምርሕ ዘሎ ኢልካ ክትዛረብ ትኽእል እዚ ድማ ማለት ጠንቅታቱ እንታይ እዩ ንዓና ወይ ሳዕቤናቱ እንታይ እዩ ንዓና ዝብል እቲ ቀንዲ ዘገድስ እዚ ንዓና ጥራሕ ናይ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ምሕደራ ወይ ሽግር ናይ ምሕደራ ኤርትራ ዘይኮነ ንገዛእ ርእሱ ሽግር ናይ ህልውና ኤርትራ ኣብ ሃዳዲ ኩነታት ዘንብር እዩ ስለዚ ካብዚ ተበጊስና ኢና ንሪኦ እምበኣር ኣነ ኣብዚ ሰለስተ ነጥብታት ይረአዩኒ ማለት እዩ እቲ ቀዳማይ እታ ኣብ ታሪክ ንፈልጣ ኢትዮጵያ ተባታቲና ብሓድሽ ተረኽቦታት ትቕረፅ ሓደ እዩ እቲ ካልኣይ እቲ ውግእ ናይ ዝኾነ ይኹን ሸነኽ ላዕለዋይ ኢድ ዘይብሉ ኣብዚ እዋን እዚ ድማ ናብ ናይ ዝኾነ ይኹን ወገን ዓወት ዘይተረጋገፀሉ ኩነት እዩ ዘሎ እዚ ድማ ንነዊሕ ግዜ ዝወስድ ናይ ዝተፈላለዩ ብሄራት ደማዊ ውግእ ከምርሕ ይኽእል እዩ ስለዚ ሓደ ኣብ ዝደኸመሉ ኣብ ልዕሊኡ ብዙሕ ስታያት ክካየድ ይከኣል ብዙሕ ልፍንትታት ክርአ ይከኣል ኣብ መንጎቶም ዝተፈላለዩ ብሄራት ከም ኦሮሞ ምስ ትግራይ ቤኒሻንጉል ምስ ኦሮሞ ከምዚ እንዳበልካ ናይዞም ብሄራት ናይ ምድማይ ደማዊ ውግእ ናይ ዝተራብሐ ደማዊ ውግእ ክኸይድ ይኽእል እቲ ሳልሳይ ንገዛእ ርእሱ እቲ ኣህግራዊ ሸነኽ ብፍላይ ድማ እቲ ምዕራብ ሓድነት ናይ ኢትዮጵያ ብዝኾነ ይኹን ጠፍጢፍካ ተፋጢፍካ ክረጋገፀሉ ዝደሊ ብንሱ ብዝገብሮ ተፅዕኖ ኣብ ልዕሊ እቶም ኩሎም ተጋራፀውቲ ወገናት ኣስገዳድ ፍታሕ እዝን በዝን ኣቢልኩም ነዚ ፍታሕ እዝን ተቐቢልኩም ናይ ሓባር መንግስቲ ወይ ናይ ሓባር ስርዓት ምረፁ ዝብል ኣብ ልዕሊ ኩሎም ተፅዕኖታት ክፈጥር ይኽእል ይኸውን እዚ ፍታሕ እዚ ግን ማለት ድኹም እዩ ምክንያቱ እቶም ተጋራጨውቲ ወገናት ኣብ ዳዎም ኣብ ልዕሊ ነፍሲ ወከፎም ብደም ዝጨቀወይ ስለዚ እንተደኣ ክቕበልዎ ኮይኖም እውን ተፅዕኖ ናይ ምዕራብ ንክቋወሙ ስለዘይክእሉ ማለት ነንሕድሕዶም እናተቃፀው ወይ ከዓ እናተጠማመቱ ዝነብሩሉ ኩነታት እዩ ክፍጠር እዚ ኩነታት እዚ ንህልውና ኤርትራ ብሓቂ ሓዳድን ሓደገኛን እዩ ስለዚ ርግእ ኢልና ርእቶታትና ማለት ምስቶም ካልኦት ምስዞም ክልተ ርእቶ ኣለና ኢለ ዘቐመጥክዎም ሸነኻት ህድእ ኢልና ርእቶታትና ብምቅራብ ልዕሊ ፍልልያትና ኮይና ክንዛተን ይግባእ ምክንያቱ እቲ ዝመፅእ ዘሎ ማዕበል ንዝኾነ ይኹን ካባና ዘይምሕር ንሃገርና ንሓደጋ ዘሳጥሕን ናይ ሃገርና ህልውና ኣብ ናይ ሕቶ ምልክት ዘእክቱን ስለዝኾነ ናይ ግድን ክንዛተን ክንቀራረብን ክንሰማዕን ኣብ ናይ ሓባር ነጥብታት ክንበፅሕን ይግባአና በዚ ምክንያት እዚ ከኣየ ኣነ ነዚ ፃውዒት እዚ ዝፅውዕ ዘለኹ ወይ ነዚ ፃውዒት እዚ ዝቕርብ ዘለኹ ከም ዝኾነ እዚ ፃውዒት እዚ በዚ ምክንያት እዚ ኣበጊስና ዘለና ኣብ ትሕቲ ከምዚ ዝኣመሰለ ኩነታት ሃለዋትና ከምቶም ማለት ፈቲና ፀሊእና ኣብ ሓንቲ መርከብ ኢና ዘለና ኣብዛ መርከብ እዚኣ ግን ኣብ ሓደ ኣምላኽ እናኣመና ናብ ዝተፈላለየ ሸነኻት እውን ወይ ወገናት ወይ ኣቕጣጫታት ንፅሊ ንህሉ ንኸውን እዚ ግን እቲ ማዕበል ንኩላህና እዩ ስለዚ እዚ ማዕበል እዚ ንኩላህና ካብ ኮነ ተራዳዲእናን ካብዚ ማዕበል እዚ እታ መርከብና ከመይ ጌርና ከም ነድሕን ንዘተ ይዕድም ነዚ ከዓ ኣብ እቲ ንምዝታይ ዝኸውን ነጥብታት ዘሎኒ ወይ ሓሳባት ዘሎኒ ቀፂለ ከቕርቦ
وأخيرا وكما ذكر الأستاذ جرماي، يعني وضعنا الآن هو يعني وضع جماعة في غارب، في موجة هائجة وسط البحر، وكل واحد يصلي على جهة طلبا للعون الإلهي، بينما يعني العاصفة تعصف بهذا القارب. هذه الحرب ستكون لها نتيجة كارثية طال الزمن أو قل، وظهرت هذه النتيجة الكارثية في شمول مبدأ عدم التعايش، ويجب إلغاء الآخر تحت مسميات إريتريا أولاً، أو خطر تجراي إزالته، أو إزالة خطر إريتريا، أو إزالة إريتريا من الخارطة. كل هذه التجليات هي المظهر الذي أخذته هذا. أنا أقدم هذه المبادرة بفهم أنه أنا والأخوة يعني ندرك أن هذا الخطر يعني خطير ومحيط ومحدق بنا. اثنين، أن الوطن يعني لن يسلم من هذه العاصفة. وثالثا، هذه العاصفة ستنوبنا جميعا وسنكون ضحاياها كلنا، وبالإمكان تدارك هذا الشيء. هذه المبادرة أولا لا تطالب الآخرين بالتنازل، أنا لا أتنازل عن وجهة نظري ولا أطالب الآخرين بالتنازل عن وجهات نظرهم، فقط أطالبهم بأن تكون وجهات نظرهم مقبولة وغير متطرفة وقادرة أو قابلة للنقاش وللحوار في الأرضية التي تجمعنا من أجل الوطن. لذلك يعني أبدأ من نفسي، يعني أدعو إلى الاحترام في الطرح، عدم التنابذ والإشانة والتخوين. يعني واحد من الأشياء التي فرقت المسافات بيننا هو العرض المتطرف والمغالي لبعض الأفكار، وتخوين بعض الناس، وإشانة يعني تفكيرهم، واحتقار. هذه ليست يعني ربما أنا يعني لا أسلم منها أيضا. لذلك إذا كان هناك ما يعتذر عنه فهو هذا التطرف يعني في عرض الأفكار. ولكن أنا لا أتوقع في أي حوار أن يأتيني الشخص وهو خالي من الأفكار، لا، احمل أفكارك وتعال. لكن يجب أن تكون هناك أرضية من الاحترام. المبادئ الوطنية ثبتناها، أن الخطر لا زال موجود، أن إريتريا يجب أن تعيش وفقا لنظام يسود فيه الشعب، والشعب الإريتري يستحق أكثر من هذا النظام بتضحياته، وأن الخطر القادم خطر محدق ليس بإريتريا فقط بل بكل مكوناتها وبالمنطقة أيضا. هذه الأرضية المشتركة بناء على الاحترام وبناء على عدم الإشانة والتخوين والسعي لتقريب وجهات النظر. أعتقد أننا حرصا على يعني كثير من الأحيان يعني أنا أحس بالخجل أن أكون طرف في صراع يعني للأسف يعني يؤدي يعني إلى نتائج كارثية. يعني في ردي على الأخ صلاح أبو راي حول خلاف في نقطة، ذكرت له وقلت له والله يا صلاح هذا الخلاف بيني وبينك يوسع، يعني كأنما الوطن هذا قماش ونحن نخرق هذا القماش يوما بعد يوم، يعني نمزقه تمزيق الوطن هذا بخلافاتنا. الآن جاء الوقت لنحترم بعض، لنحترم وجهات نظر بعض، لنعرض وجهات نظرنا بشكل ليس فيه تخوين وليس فيه إشانة وليس فيه نوع من التعسف وإلغاء الآخر. يعني أنا أعاب علي الأخ صلاح تحديدا أنك أنت لا تضع للآخرين أو تتفهم وجهات نظرهم. الآن يعني أنا انطلاقا من هذا الفهم يعني أحاول أن أضع للآخرين وجهات نظرهم. تعبيري عن وجهة نظري ممكن أخذ حيز أكبر في هذه الأمسية، لكن أنا أستطيع أن أعبر عن وجهة نظري، وأتوقع من الآخرين أيضا أن يعبروا عن وجهة نظرهم، وأن يكون الفيصل والحكم هو الشعب الإريتري، لأن هذا الشعب لديه وعيه ولديه حسه الوطني، وفي الأخير نحن أخوة. ويقول الشاعر أخاك من لا أخا له كساع إلى الهيجاء بغير سلاح. وحفظنا الله وإياكم وحفظ إريتريا من كل شر.
شكرا جزيلا. أب مودعتا سلازنتن نمقراربي زخونا نطبطات كقربن زبلن ስለዚህ ነዚህ ተረድኦ እዚ መሰረት ገርና ማለት ክንረዳዳእን ክንዛተን መሰረት ገርና ክልቲኡ ወገናት ንኤርትራ ናብ ሓደጋ ዘውድቕ ሃዳዲ ውሽጣውን ግዳማውን ኩነታት ምህላው ምእማን እዩ ኩላህና እናኣምነሉን ኩላህና እውን ስለዚ ዝረኣየና ዘሎ ሓደጋ ኢና እቲ ኩሉ ተፈላለየ ሓሳባትና ንገልጽ ዘለና በአር ምእማን ህሉ ኩነታት ናይ ኩሉ እሙን ሃገራዊ ሓይሊ ጻዕሪ ምውሃድን ዝጠልብ ጉዳይ እዩ ስለዚ ክልቲኦም ወገናት እዞም ተፈላለየ ርእይቶ ዘለና ክልቲኦም ወገናት ማለት እቲ ስንቅና ዝኾነ ርእይቶና ሒዝና ክንቀርብ እምበር እቲ ሓደ ኣነ ይኹን ወይ ርእይቶ ይገድፍን ንኻልእ ኩን ርእይቶኻ ግደፍ ዝብል እምንቶ የብለይን ዕግበቱን ርእይቱን ዓቂቡ ማለት ካብ ውጥረት ዝረሓቐ ህድእ ዝበለ ዘተ ከነካይድ ምፅዓር ዋላ እውን ኣብ ስምምዕ እንተዘይተበፅሐ እዚ ምክታዕ ንገዛእ ርእሱ ፍርያም ዝኾነ ሓሳብ ከፍሪ ይኽእል እዩ ካብዚ ሓሳብ እዚ እውን ተጠቀምቲ ናይ ዝመፅእ ዘሎ ካልእ ኣቦሃን ክሃንፁ ዝኽእሉ ሓሳባት እውን ክኸውን ይኽእል እዩ እዚ ክኸውን ግና ብመጀመርታ እቲ ብኽድዓት ምክሳስን ምክፋእን ምርዓቕ ሓሳባትን ወይ ነቲ ሓሳብ ዘቕርቡን ካብ ክብረት ሰባት ማለት ምውራድ ከይረሓቕና ነዚ ዓይነታት ኣገባብን ኣተሓሳስባን ከይነፀጥና ክብረት ካልኦት ከይሓሎና ክረጋገፅ ዝኽእል ጉዳይ ኣይኮነን ከም ዝመስለኒ ኩሉ ሸነኽ ንርእይትኡ እቲ ፀገም ኩሉ ሸነኽ ንርእይትኡ ትሪ ኣሰንዩ ስለ ዘቕርቦ ጠንቂ ናይዚ ተፈጢሩ ዘሎ ጋግ ኣብ መንጎ ክልቲኡ ሸነኻት ክኸውን ይኽእል እዩ ዝብል እምንቶ ኣለኒ ስለዚ ተስፋ ገብር እዚ ኩነታት እዚ ተሰጊሩ ሓድሽ መንገዲ ክንከፍት ኣብ መወዳእታ ንርእሰ ይኮነ ንኻልኦት ዕግበቶም ርእይቶኦም ክገድፉ ኣይጠልብን እንታይ ደኣ ህድእ ኢልና ህዱእ ሚጥን ሓናፂ ዘተን ከነቕርብን ክንዛተን ይፅውዕ ስለዚ በዚ ኣቢልና ከዓ ኣብ ንሃገርና ካብ ዕንወት ከነድሕን ንኽእል ኢና ይቕሬታ ክሕተተሉ ዝኽእል ነገራት ዝግብኦ እንተደኣ ሃልዩ ኮይኑ ብግሉፅን ብትብዓትን ክበሃል ኣለዎ ዝብሎ ንሱ ድማ ትሪን ሓባት ጎባጥን ምግናንን ዝተሓወሶ ኣቀራርባ ሓሳባትና እዩ ከምዚ መስለኒ እንተደኣ ኣቀራርባና ትሪ ዝመልኦ ኮይኑ ንኽንራኸብ ዓንቃፊ ይኸውን እሞ ፅልእን ቅርሕንትን ድማ የኸትል ስለዚ ነፍስና ኣንፂህና ብሰናይ ኣገባብ ንዛተ እታ ኣብ መወዳእታ ዝበላ ግጥሚ ብዓረብ ቀሊል ኣይኮነን ግጥሚ ስታይ ከተብል ግን ከም ትሕዝቶኣ ከም ዝተረዳእክዎ ማለት ሰብ ብዘይሓዉ ሽላውን ብዘይ መንገብገብ ክነፍር ከም ዘይክእል ሓዉ ምን ብዘይሓዉ ይድፈርን ኣይሕፈርን ከም ዝድፈርን ከም ዝሕፈርን እያ ትገልጽ ብዝኾነ እዚ ወድሓንኩም ካብዚ ቀፂልና ንኽትዕ ክፉት ክንገብሮ ኢና ከምቲ ዝበሎ ምስ ክቡር ሓውሳለ ሓቡራይ ኣብ ነዊሕ ኣብ ርእይቶ ፍልልያት ኣብ ነዊሕ ፅሑፋትን ስታይን ምምላሳትን ነይሩና ግን ሕጁን ኮነ ኣብ ዘለና ብሓባር ሃዲእና ነነቲ ንከላኸለሉ እቲ ቁኑዕ ዝኾነ ሓሳብ ከዓ ፍርዱ ማለት እቲ ተዓዛባይን እቲ ሰማዓይን እቲ ረኣይን ክኸውን ይኽእል እዩ ስለዚ ጽቡቕ ናይ ዘተን ናይ ክትዕን ናይ ሓሳብ ምልውዋጥን
مشيت يقبلنا بزي ودينا لنا. شكرا استاذ فتح عثمان يغني لنا انا بحكي اتصفف بالكا ابتي زتوسنه غيزي خدوم خالكا لك كم بروجرامنا كل غيزي سمنا وابزن تقومو مجمريا ابتي زتوحده مغلصات حطون زلوهم سبات حطون خقربو عدل كهبيه بزوح اداوي حافل زلو بتاعما قداس زخونه ناي ان كان هبان ناي زته كنقصلينا اقدمنا جن نغاشانا حتت زدلي ويك حتى زدل انتدارلو نعو عدل كهبيه توما اداوكم حفظ لكم زلوكم حطوا تكونوا تسفا قبر تدي كوينو جن ابز توعكم جيزي انا حتى يكون انزل نتلكم ايدكم اي توردو ريغاناتكم كحلوا لكم يا مالتي تفضل قرماي. طبعا كما هو معلوم حنبدأ بالأسئلة ولكن إذا كان الأيدي المرفوعة إذا كان ليس لديها أسئلة هو رأي أو حسب ما طرح ضيفنا أنه النقاش عاوز يناقش نقطة معينة فبالتالي حنعطي الأولوية للأسئلة لكن إذا كان عنده رأي أو تعقيب أو نصيحة أو أي شيء من هذا القبيل يترك يده مرفوعة والمكان يكون محجوز له بعد نهاية الأسئلة حنرجع إلى الآراء والنقاش شكرا أستاذ قرماي. نقرمان قدي وان أستاذ فتحي عثمان كرقاق تصلوز دالي ازي ناي زتم أدي سومناوي سميناراتنا عبتن كتقلت أن بتصنعكا أمك ببارن نتسا خب سلمة يكون كاب زلفا تخابابيرنا إهن بلولو مقدم قانو كرقاق تلكا فتو بتوساقون بتماساس على الجباب كم تلمود أبزز اللقوم بصوت وي أحواتنا حتى كأني أبتي زلكم رئيتو بمكببارن بزي زلفان بدي ترفن نتنا يكال رئيتون كبرت بمهاب أبيهم مهنك نعطينا أغدي ما قلنا تعدلنا يحطون ملسن حاو نوري يتكحف بالكال لخاستي حطون ترى كان نفس وكيف كأني كل تحطوت رايك حتى تيخف دولي يا أمين أنا حتى بالليل لكن كما الجواب ذاته زي ما عمل يعني مع احترامي لرأيكم 3 دقائق هبنا 3 دقائق هبنا حتى تلنا ولا ريتول تلنا ود أما يجي حتى الكام ما أفتكر أنا حتى بالليل أستاذ نوري إحنا طبعا معتادين على الشيء هذا نحن بخلينا نقيد حطوتات قدمنا عدلنا هبكاني نقاشانا خبره زدله نقرات انت دا الله خوينو زياده خبره عدلك وهابو مالتي سلازي انا حتى بالليل معلش اوكي اي تورد دايد عدلك بكاي دحيره استاذ سعيد عثمان لا انا ما عندي سؤال اوكي خليك طيب 1 PA35 يا ريت لو تعدل الاسم. نعم عندك سؤال اخ سعيد؟ لا ايوه لا مش سعيد كان عنده مداخله لكنها اسال بركان هو اعتقد الاخ بركان اسال اوكي سؤالك بس صوت بيان بركان اوكي طيب يا امينو ايوه هاي طالما شو اسمه تكتر ما ادري لحتى لو نعمل خليط ايضا برضو ضيفنا مما يحبذه هو انه ان يكون في نقاش وتبادل فبالتالي يعني انت شوف اذا كان ما في اسئله يعني 3 اشخاص ما عندهم اسئله ولو يكون يعني حوار او نقاش برضو بالتاكيد ابو راي ما حيكون عنده سؤال ما اعتقد حيكون سؤال فبالتالي لا في عدد كثير اللي رافعين ايدهم يا استاذ قرماي احنا كمعتاد يعني بنعطي مجال طيب. اي واحد عنده سؤال بسرعه طيب بدي نمر عليهم لا خلاص هذا هو الاخ وان ايش قلت له اسمه؟ اوكي بركان ما عنده سؤال يقول عنده سؤال تفضل. اوكي انا عندي سؤال اولا احدد قرماي هو مترجم ولا موجه بعدين انا عندي معلش هسال صوتك شوي لو ترفعوا ما مسموع ولا
شوي بس. مساء الخير. أول مسموع الآن؟ مسموع. مسموع. نعم. أولا شكرا للإدارة وشكرا للضيف الأستاذ فتحي. فأنا هأسأل لأنه مداخلة مرة ثانية هاجي لأنه أنتم وهطبق القانون يعني. أنا سؤالي للأستاذ فتحي أتكلم على أسباب دخول الجيش الإريتري والعواقب اللي يتوقعها. فأنا سؤالي إيش هو؟ هل الويان وإريتريا كانوا في سلام ولا في حرب من 98؟ هل كانوا في حالة حرب ولا سلام؟ لأن حتى اتفاقية السلام اللي وقعتها إريتريا وأثيوبيا الويان ما اعترف بها ولا بالقوانين بتاع الجزائر. ماذا كان يتوقع الأستاذ فتحي وهو جزء من السلك الدبلوماسي وكان في لجنة الحدود أيضا مثل ما ذكر في مقالاته؟ فما كان إيش منتظر من الشعب الإريتري؟ ما يدافع وفي حالة حرب دولة عن دولة تدخل يعني. إذا طيب السؤال واضح يا أخ. ده السؤال الأول. السؤال الثاني الطرح اللي قاعد يطرحه الأستاذ فتحي وعرفنا أيضا قال أنا أنتمي للمجموعة تقول كذا وكذا. قال أي مجموعة هذا لابد يذكرها إذا كان حزب أو فصيل. الشيء الثاني في نفس الموضوع مش مداخلة، هذا الطرح اللي قاعد يطرحه الأستاذ في كتاباته وبآرائه هل يخدم الشعب الإريتري؟ خلي السياسة والنظام وهل طرح الأستاذ فتحي يخدم القضية الإريترية للشعب الإريتري بما يقول الآن؟ هل يوم من الأيام الأجيال تذكر الأستاذ فتحي بهذا الطرح؟ وشكرا. شكرا لك عزيزي. اوكي حاول دسبله محاري حط لك هذه ولا ريتوي حتى إناتي حرة حاول دسبله عدلنا بقدامنت نادالوتن نقرابن عزوز سلامتان مسجانا نالبات قرب دنقي لسلاتو قرب دقائق بريهون كون خليجين حتى انت اعتبر الإفنا باخاتو لولاونت هاجر كبحال كله كمي خات قلصو نالوات تزبرحنا قرب أبتي سمعكو حد نتوتات زي برهان ليس لزبالكو تردعني حنت النساء كاليتي لولاونت هاجر حنسابات حايسكاو لسافلان لولاونت هاجر لولاونت حزب حادي نات كرايا ويسفل يالو قرب مبرهي كما بقسي مبرهن تتبنى صبوكو ينسمعنا. ثانك يو غني لنا هاي. اوكي استاذ فتحي في طبعا 4 اسئله. ممكن تترجم السؤال الاولاني اللي كان بالعربي وتتفضل ترد عليه. انا اللي اترجمه يعني قصدك؟ او قرماي اذا جاهز يعني ترجم بس السؤال. سؤال محمد نور كان طبعا ان اريتريا انا حقول اثيوبيا طبعا من 78 كنا توقي يوم نيروم سلازي مالت توقي كفوت نيرو سلازي حزب ኤርትራ اب كمز زامسل كونتات انتاي كدبر تصبيو نيركا زبليو كالأي أنن مالت أنن حساباتين مس حساباتين زت أساسرو بجلة التبلوم زلخا من يوم زين انتن كان محمد نور زحسكون كالي كان حودس بلي طبعا. أنا دخلت متأخر بيقول ولكن أنت كنت تتحدث في مسألة السيادة. فعندما نقول السيادة ماذا نعني في السيادة؟ وأنت يعني في رأيك أو في مفهومك ما هي السيادة؟ دي واحدة. الشيء الثاني هي عندما نقول السيادة هل السيادة سيادة الدولة مقصودة أعتقد وسيادة هل السيادة وسيادة الشعب بتختلف؟
هذا هو السؤال. شكرا أستاذ قرماي. أستاذ فتحي حتى حترد على الأسئلة هذه، بس نحب يعني ناخذ رأيك، لأنه عدد كثير اللي رافعين أيديهم وأغلبهم يبقوا يعني يبدوا بآرائهم. فإيش رأيك؟ يعني ممكن نعطي لكل واحد 3 دقائق بعد كذا، وإذا كان عنده سؤال أو كمان يقدم رأيه، فهذا مطلوب منك يعني ترد علينا. أفضل إنه يعني عشان المستمع بعدين يعني لما نسمع كل الحاجات مع بعض يعني حتى أنا نفسي ما حقدر أرجع للسؤال الأول، حنساه يعني مع إن أنا مسجل، لكن ما، فأفضل نجاوب عليهم سريع الأسئلة، وبعد ذلك يعني نسمع التعقيبات الآخرين. ممتاز، شكرا لك. تفضل أستاذ. طيب، بالنسبة للأخ محمد نور، قاعد يقول لي بما إنك أنت أول حاجة كنت دبلوماسي، يعني ما كنت عارف إنه كانت في حرب أصلا، وضع الحرب ولا سلام. طبعا أنا عارف إنه كان في وضع معلق 20 سنة من اللا حرب ولا سلم، أو كانت حرب غير معلنة وأراضي إريتريا محتلة، هذا غير منكر يعني، وتجني على الحق الإريتري ورفض للقانون وقرارات المجتمع الدولي وتواطؤ من المجتمع الدولي ومؤسساته مع إثيوبيا، هذا لا أنكره ولا شيء. لكن أفهم من سؤالك إنك أنت قاعد تقول بما إنه كانت يعني هذه الحرب فمعناه إنه إريتريا يعني لها الحق في أن، أعتقد إنه قصدك كده يعني. لكن السؤال هو طيب لماذا لم تقوم بالحرب قبل مجيء أبي أحمد مثلا؟ لأنه الحرب إذا قامت، يعني مثلا إذا افترضنا إنه إريتريا قامت بالحرب هذه في سنة 2005 لاسترادة بدون ما يكون في مشاكل في إثيوبيا، الوقت هذاك نحن حنكون بادرنا بانتزاع حقنا مثلا، تمام، وكان في مبرر. لكن الآن أنت يعني ما تقدر تقول إنه والله إريتريا حاربت على أساس تعيد أرضها، لأنه حتى النظام في إريتريا لم يستطع إلى اليوم تبرير سبب دخوله إلى الحرب. ما في بيان رسمي شيء يصرح، حتى في البداية كان ينكر. طيب إذا كان أنت تفترض إنه إريتريا لها الحق في إنها تدخل حرب على أساس تستعيد أراضيها، ليش تنكر؟ طيب نفس المجموعة هذه اللي كانت تقول يعني أنه إريتريا لها الحق في الدفاع عن نفسها، كانت تنكر في الأيام الأولى تقول إنه الجيش الإريتري ما كان موجود داخل تيغراي. بعد ذاك لما اعترف الإثيوبيين بأنه الجيش الإريتري موجود إريتريا لم تطالب بهذه الجزر فور استغلالها. يعني لو كانت إريتريا دخلت الحرب مع اليمن سنة 90 أو 91، المحكمة الدولية كانت سلمت الأراضي لإريتريا، لكن إريتريا انتظرت كل هذا الزمن، واليمن طالبت بها قانونا. إذا كان هذا حقك كان من الأولى إنك أنت تطلبه في وقته. فالآن كونك تجي تقول لي يا والله كانت في حرب ولا سلم والآن عندنا فرصة، هذا ليس منطق سليم يعني، لأنه الاعتبارات اللي دخلت بها يؤكد أنه الاعتبارات اللي دخلت بها مش اعتبارات لها علاقة باللا حرب والسلم، لا، اعتبارات بمشاكل إثيوبيا الداخلية. إذن هذه إجابتي، وأنا كنت عارف وواعي جدا أنه كانت في تظلمات و يعني قمت للحق الإريتري، وهذا شيء معروف. أما بالنسبة للمجموعة اللي أنت قاعد تقول عليها هناك، يعني أنت لو بتتابع في الفيسبوك في مجموعة بتقول أنه الحرب في إريتريا، يعني الحرب التي دخلها الجيش الإريتري، هذه مجموعة يعني موجودة وبتناقش وبتقول أنه الإريتريا لها الحق تدخل الحرب، ونحن يعني أنا من ضمن مجموعة أخرى لو أنت بتتابع حتجد أنه موجود يعني بتقول هذه المجموعة أنه يا أخي الحرب، ومن ضمنهم الأخ عبد القادر محمد علي اللي هو
موجود هنا، لكن نحن مش مجموعة متفقة، لا، نحن ناس نشترك في رأي واحد. والنقطة الأخيرة، أنت بتسألني بتقول لي هل الشعب الإريتري حيقبل وجهة نظرك دي وينظر لها نظرة؟ والله هذا ما أقدر أجاوب عليه، أنا هذا سؤال يعني الشعب الإريتري. اقول له هل تساعد القضيه في هذا الوقت، هذا الطرح اللي انت جدا جدا، ولو والله لو ما كنت أساعد ما كنت أنا يعني بذلت كل كتاباتي، واليوم حتى كنت موجود معك. حتخدم. أخشى أن يكون رأي شكرا على رأي يعني. شكرا. اوكي، السؤال اللي بعده لو سمحت استاذ فتحي. السؤال اللي بعده الأخ سأل عن السيادة. طيب، السيادة هذا مفهوم يعني ببساطة هو مفهوم ظهر سنة 1695، أظهروا يعني قانوني فرنسي على أساس يعطي الملك في أوروبا الحق في السلطة المطلقة. يعني الملك له الحق في الحكم وفي الملك بموجب مبدأ السيادة، باعتباره السيد المطلق، وهذا الملك محاسب أمام الله فقط، لذلك كان يسمى ظل الله في الأرض. هذا المفهوم تم تدميره في الثورة الفرنسية. الثورة الفرنسية سنة 1789 جاءت وقالت لا، ما في سيادة مطلقة للملك، لا، السيادة يجب أن تكون للشعب. ومن هنا جاءت فكرة البرلمان والديمقراطية البرلمانية والديمقراطية التمثيلية. هذه هي السيادة الحقيقية. بما أنه ما موجودة في إريتريا، فالملك الذي يعني يرى نفسه مساءل من الله نفسه هو إيسياس أفورقي اللي موجود عندنا. ما في فرق بينه وبين الملوك بتاع أوروبا في القرون الوسطى. لويس السادس عشر الذي كان يرى أنه يملك ويحكم، وإيسياس اليوم يملك ويحكم وليس مساءل إلا أمام الله. يعني الشعب الإريتري هذا يعني كأنه لا يعد له قيمة. هذا هو المفهوم بتاع السيادة المختل. السيادة الحقيقية هي أن يكون هناك حكم للشعب، بحيث أنه هو يحدد إذا كان حيدخل هذه الحرب أو ما يدخل هذه الحرب. وبما أن هذه السيادة ليست موجودة، كل هذه الحرب تكون عبث ومقتلة يعني للشباب الإريتري. في نفس الوقت ايش الفرق او كيف ترى السيادة الوطنية وسيادة الشعب؟ يعني كان من ضمن السؤال. نعم، هذا يعني الفرق بين السيادة الوطنية طبعا هو مفهوم إلى الخارج. يعني مثلا اليوم الدول في الدبلوماسية كلها أعضاء في الأمم المتحدة، وهذه الدول لها صوت واحد وتعتبر لها حكومات وأراضي وعندها سفارات وعندها كيان. يعني لأنه من شروط الدولة 3، يعني أن تكون هناك حكومة وشعب وأرض، وهذه كلها موجودة. هذه السمات التي تحدد السيادة. هذا الشكل بتاع السيادة الوطنية. يعني إريتريا الآن معروفة عالميا أنها دولة ذات سيادة. مقابل ماذا؟ مقابل جيبوتي، مقابل ميانمار، مقابل نيوزيلندا، ولذلك تدخل معها في علاقات متكافئة، وهي العلاقات الدبلوماسية بناء على الاعتراف المتبادل. لكن عندما لا يكون الشعب هو الحاكم، تكون السيادة الوطنية هذه للخارج، للتصدير فقط. يعني فهنا يكون داخليا ليس هناك سيادة للشعب. هذا هو الفرق. يعني سيادتك مظاهر السيادة التي نصدرها إلى الخارج. يعني مثلا اليوم إلى أي مدى مثلا سفير إريتريا مثلا في الخارج يمثل الشعب الإريتري مثلا، ويمثل شعورنا نحن مثلا. إلى أي مدى سفير مثلا يمثل الشعب الإريتري في الخارج أو كذا. يعني مثلا يكون عندك أنت تحفظ على أنك أنت ما تتعامل مع السفارة لأنه مثلا هي لا تمثلك. يعني في مرحلة محددة ممكن في فترة محددة تكون تمثل طموحك، لكن في مرحلة محددة أنت تقف ضدها لأنها لا تمثلك مثلا. حتى السيادة الوطنية في الخارج أنت أيضا تسحبها من النظام لأنه ليست معتمدة على السيادة الشعبية. شكرا أستاذ فتحي. تفضل قرماي الترجمة. السؤال الجواب تي ملسيني حو حمد نور تبعه ومرت إرترا عب
ተጎቢጦ ምንባሩ ዘይኩነተ ሰላምን ውግእን ምንባሩ እውን ይፈልጥ አጸቢቀ ይፈልጥ ኤርትራ ኣብ ከምቲ ኩነታት እቲ ነራ ከምኡ እውን ብኣሕጉራዊ ሕብረተሰብ ዝተበየነሉ እቲ ናይ መወዳእታን ቀያድን ፍርድውን ማለት ኣብኡ ከም ዝተዓለቀት እውን ይፈልጥ ግን እዚ ማለት ኣብቲ እዋንቲ እቲ ውግእ ኣካይዳቶ ወይ እቲ ውግእ ተኻይዱ መሬታ መሊሳ እንተትኸውን ወይ እውን እቲ ውግእ ኣብቲ እዋንቲ እንተዝካየድ ንመሬት ምምላስ እዩ ተባሂልካ ክርዳእካ ዝኽእል ጉዳይ እዩ ስለዚ እንተ ደኣ ልኡላዊ መሬት ናይ ኤርትራ ንምምላስ ኮይኑ እቲ ዕላማ ናይቲ ውግእ ስለምንታይ ስጋብ ናይ ምምፃእ ኣብይ ኣሕመድ ማለት ተፀቢዮም ግን ብቃልዕ መንግስቲ ኤርትራ ንገዛ ርእሱ እቲ ውግእ ንከምዚ ክመልስ ኢሉ ኣትየ እውን ኣይበለን ኣብቲ መጀመርታ ኣሉ ኢሉ ድሓር እውን ከም ዝኣተወ ተፈሊጡ ስለዚ ድሓር ኣብዚ ክንፈልጦ ዘለና ኣብ ናይ ዓለም ሕብረተሰብ ወይ ናይ ዓለም ለኸ ሕጊ ከመይ ይኸይድ ሓደ መሬት ናይ ኣብ እዋኑ እንተ ደኣ ዘይሓቲትካሉ ንገዛ ርእሱ ክመፅእ ዝኽእል ፀገም ርኢና ናይ ሓንሽ ኩነታት እንተ ደኣ ርኢና ንምንታይ ሓንሽ ኣብ ውግእ ምስ ኣተወ ኤርትራ ብሕጊ ንክፍፀም ናይ ሕጊ ፈፅሚ ጠሊባ ማለት እዩ ናብ ኣብያተ ፍርዲ ናይ ዓለም ከዓ ተኸይዱ ግን ኤርትራ ነቲ መሬታ ዝሰዓነትሉ ምክንያት እንተ ደኣ ነይሩ ኣብ 91 ናፅነታ ክትወፅእ ከላ ይብፅሓኒ እዩ ዝብል ናይዚ መሬት እዚ ዘቕረበቶን ክስታይ ስለዘይ ማለት ዘቕረበቶ እጀታ ስለዘይነበረት መሬት እቲ በዚ ምክንያት እዚ እምበኣር ኣብ እዋን እዚ መሬት እዚ ኣብ እዋን ድሕሪ ናፅነት ይብፅሓና ኢልኩም ኣይመዝግብኩሞን ብዝብል ነቲ መሬት ክጠፍእ ኢሉ ስለዚ ብርግፅ ሕጂ እውን እንተኾነ እንፈልጦ ኩላህና እቲ ውግእ ንገዛ ርእሱ ዋላ እውን እቲ ናብቲ ውግእ ዝኣተወ እቲ ስርዓት ናይ ኣስመራ ኣነ ናብዚ ውግእ ዝኣቱ ዘለኹ መሬተይ ክመልስ ኢለ ይዋጋእ ኣለኹ ኢሉ ናይ ኣወጀን ስለዚ እቲ ውግእ ንገዛ ርእሱ ውግእ ናይ ህዝቢን እንቲ መሬቱን ኢልካ ክትዛረበሉ ኣይከኣልን እዩ ዋላ እውን እቲ ስርዓት ከምኡ ኣይበለን እዚ ሓደ እዩ ክትካልኣይ ነጥቢ ብፆታ ዝበልካዮም በዓል መን እዩ ዝብል ወይ መን ይኹን ዝበልካዮ እዚ ብርግእ ኣብ ኩሉ ፅሑፋትና ናብ ተፈላለየ ናይ ፅሑፋት መልሲ ኣብ ፌስቡክ ወይ ኣብ መራኸቢ ብዙሓን ክትሪኦ ትኽእል ኢኻ ኣብዚ እውን ሓደ ካብኦም ንሕና ማለት ብሓሳብ ንራኸብ እምበር ሓደ ዝኣሳስረና ክልል ወይ ሓደ ዝኣሳስረና ውድብ ዝኾነ ነገር የብልናን ብሓሳብ ንራኸብ ሓው ዓብድልቃድር እውን ኣሎ ብዚ ንገዛ ርእሱ ክገልፆ ይኽእል ይኸውን ስለዚ ህዝቢ ንርእይቶኻ ይቕበሎ ድዩ ዝትብሎ ዘለካ ህዝቢ ኤርትራ ይቕበሎ ድዩ ዝበልካ እዚኣ ክምልስ ኣይክእልን እየ ብከምዚኣ ሓልፋ እዚ ትገብሮ ዘለካ ማለት እዚ ተቕርቦ ዘለካ ፃውዒት ጠቃሚ ኢልካ ተሓስብ ዶ ዝብል ብጣዕሚ ጠቃሚ ኢለ ስለዝኣመንኩን ስለዝሓሰብኩን እየ ዘቕርቦ ዘለኹ እዚኣ መልሲ ናይ ሕምኖር እያ ነይራ ካብኡ ቀፂሉ ጉዳይ ልኡላውነት ካብ ሓው ደስ በለ ዝቐረበ ማለት ናይ ልኡላውነት ቀዳይ ነገር ከም ኣምር መዓስ ይመፅኡ ዝብል ብምስሊስና እንድሕሪ ታሪክ ድልየና እዚ ኣምር እዚ ዝመፀ ብ1695 ንጉስ ናይ ፈረንሳ ማለት ኣነ ካብ እግዚኣብሔር ተዘሰየምኩ ኣብ መሬት ናይ እግዚኣብሔር ወኪል እየ ስለዚ ይውንንን ይመርሕን ወይ ስለዚ ልኡላውነት ይግባአኒ እዩ እቲ ልኡላውነት ንዑ ተዋሂብዎ ማለት ገባርን ሓዳግን ኮይኑ ማለት እዩ ማለት እቲ ልኡል ንሱ ስለ ዝኾነ ቃሉ ወይ ዝለዓለ ስልጣን ድሕሪት ዘይምለሰሉ እግባይ ዘይበሃለሉ ስልጣን ዝለዓለ ስልጣን ኮይኑ ክኸይድ ድሕሪ ምፅናሁ ድሕሪ ሰውራ ፈረንሳ ብ1789 ድሕሪ ሰውራ ፈረንሳ ማለት እዩ እዚ ልኡላውነት እዚ ተመንዚዑ ማለት እዩ ልኡላውነት
ናይ ንጉስ ኣይኮነን ናይ ህዝቢ እዩ ንዝብል ልኡላውነት ናይ ህዝቢ ማለት ካ ህዝቢ ማለት እቲ ስልጣን ወይ ወናኒ ናይ ስልጣን ንሱ እዩ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ልኡላውነት ናይ ህዝቢ እዚ ክኸውን ከሎ ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ልኡላውነት ኣብ ኤርትራ ዘሎ እንተዳሪና ነቲ ናይቲ ንጉስ ልኡላውነት እዩ ዝመስል እቲ ዝገዝእን እቲ ዝውንንን እቲ ፕሬሲደንት ወይ ኢሳያስ እዩ ስለዚ ነቲ ናይቲ ኣብ ከባቢ 1695 ዝነበረ ልኡላውነት ነቲ ካብ እግዚኣብሔር ዝተሰየመ ንጉስ ዝተዋህበ ልኡላውነት ንዑ ዝመስል ልኡላውነት እዩ ዘሎ ናይ ህዝቢ ልኡላውነት የለን ምክንያቱ ከምቲ ካብቲ ንጉስ መንዚዑ ናብ ኢድ ናይ ህዝቢ ፈረንሳ ዝመለሶ እዚ ልኡላውነት ናይ ህዝቢ ይበሃል ልኡላውነት ናይ ህዝቢ ክንብል እንከለና እቲ ዝለዓለ ስልጣን ወይ ናይቲ ህዝቢ እዩ ማለት እዩ ግን ልኡላውነት ደውላ ክንብል እንከለና ከዓ እዚ ድማ ንወፃኢ ዝጠመት እዩ ንሱ ከዓ እቲ ዝለዓለ ስልጣን ኣብታ ሃገር እታ ደውላ ኸይልና ምስ መሰላቱ ካልኦት ልኡላውነት ዘለውን ደውላታት ብናይ ሓባር ኣብ ናይ ሓባር ረብሓ ኣብ ናብ ሓባር ማለት ኣብ ናይ ሓባር ስምምዕ ዝተመስረተ ስምምዓት ክምስርቱ ይኽእሉ ካብዚ ዝመፅእ ከዓ እዩ ምልውዋጥ ናይ ኤምባሲታት ይህልወን እተን ሃገራት ነቲ ደውላ እቲ ዝለዓለ ስልጣን ብስም ናይቲ ህዝቢ ዝዛረብ ምዃኑ ይፈልጦ ንሱ እውን ናተን ከምኡ ይፈልጠን ስለዚ ክልተኣዊ ኣፍልጦ ኣብ መንጎ እቲ ናይተን ኣህጉራዊ ናይተን ደውላታት ልኡላውነት እዩ ስለዚ ልኡላውነት እቲ ክልተ ሸነኽ ዝበሃል ከሎ እቲ ሓደ ሸነኹ ንደገ ዝጠመተ ክኸውን ከሎ እቲ ሓደ ሸነኹ ከዓ ንውሽጢ ነቲ ህዝቢ ዝጠመተ እዩ ካብዚ ኩሉ ናይ ኤርትራ እቲ ናይቲ ህዝቢ ልኡላውነት ንውሽጢ ዝጠመተ ልኡላውነት የለን شكرا استاذ قرماي شكرا استاذ فتحي عثمان حجي غتيلا انا بحطهم تلوم كحطتي استاذ حسن سلمان اذا عندك سؤال او اخليك مثلا في الخط معايا استاذ حسن اوكي استاذ مريد قلت لك ادي هو حتى لاني حرك حتى انت اتم مسرت ناي حساباته كابتي كنات حد ناي اثيوبيا كاوي جميرو سلازي انت يلوتي ناي اثيوبيا غداي ناتوميو لإريترا أو إنفولفز قبل نجر سني يلن يبل مالك حاجة أنا انتهي ترى كل التنجر ترى هذا أتي honest مقام كم زي اللي يرأينا له تقال أيكا خصاي فرحي يرأينا له سلامتا مسيلكا أبتانا يمجرشا مجلس إيو إتا أب إثيوبيا زلو كنات حد سني نتي حجراو تصتاو استراتيجينا إريترا يهدد يلو دحر زهدد كوينو إتي مسرر ولا بعد إيسا سمعنا من دينا إتي محنساس دوب كالا أويو مجمرتان إثيوبيا خان الرقاق عين هايلو إدنا وين أتأميرنا عين رئينين هايلو سلازي إتي مسرات تقريتشت كمي جميرو السوس لزقونا مسرات بلك أحسر عبيلو نتحسابو مترر زقون دقل سألنا صبونا يرز بالرئيتو لاني إمبار جزاك تصار حد حركون كم مسرات كله الله فلازم تمسرات كاتقريتشت تجميرو زول كمي لا إريتراون أو إنفولف غيرها ولا نتي ميسايلات لاونش زت جبره أي تقصون كمان مخنياتو حماس انت أن إسرائيل قالت كيسو ملهم سني ما تيوم طفلق أبي لهم ملوسيومنا حين مفدان له سلازين أحسر عبيلو ضد قال سألنا تصبوا thank you عمر
اوكي قرماي ترجمة مو على اساس استاذ فتحي ما تستقبل. اوكي اولا يعني بدأ الاخ من الحرب الاهلية الاثيوبية، ومن هذا يعني انا ترى لي عدم وضوح وايضا في تخوف في الطرح، لانه حتى يعني النظام في اريتريا يعني برضو يتخوف من مسألة الوضع الإثيوبي، فبالتالي أخذت مسألة الحدود ثانوية، لأنه إقرار إثيوبيا هو يعني مشكلة. فبالتالي أيضا الأخ ذكر أنه يعني الوضع في إثيوبيا هو إذا كارثي، فبالتالي هذا الوضع أيضا هو يعني مخيف ومهدد للوجود إريتريا ككيان. فإذا هنا يجب أن نتناول الموضوع بكل وضوح، لأنه حتى يعني لم يتناول مسائل الصواريخ الإثيوبية اللي كانت، وأيضا يعني في ممارسات مثل هذا. إذا عندما حماس تستهدف الإسرائيليين، والإسرائيليين أيضا يدخلوا إلى العمق الأراضي الفلسطينية ويفعلوا ما يفعلونه للتخلص أو للتجنب لإزالة الخطر الحاذق. وهذه طبعا لماذا لا ننظر إليها؟ أعتقد في إطار هذا الوضع التدخل التي حصل في إثيوبيا أيضا من قبل إريتريا. فأنا أرى أنه الوضع يعني تناول الوضع لم يأخذ أبعاده التي المفروض أن يأخذها، فبالتالي لو يوضح أكثر في هذه المسألة. شكرا أستاذ قرماي. تفضل أستاذ فتحي اسمع. شكرا لأستاذ مريد. الحقيقة هو زمن الندوة دائما محدود، وأنا ما أحب أطيل لأنه في مرات أطلت فيها يمكن كان هو في الأساس أي شيء يحدث في الجوار له تأثير على إريتريا بالتأكيد. أحداث شرق السودان لها تأثير على إريتريا، الأحداث في إثيوبيا هذا يهدد استراتيجيا الأمن الإريتري لا شك، يعني هذه يجب أن نتفق فيها. ناهيك عن الحدود المباشرة، حتى الجوار غير المباشر لإريتريا. اليوم الحرب في اليمن تؤثر على إريتريا جدا، يعني على مصالح إريتريا وعلى الاستقرار في المنطقة. هذه حقائق ممكن لا نختلف فيها. لكن بالنسبة للحرب الأخيرة يعني في نقاط يعني يجب أن نركز حولها. إنه إسياس أفورقي عند موازنة بين موقفه تجاه استعادة الحق الإريتري والأراضي الإريترية وبين الاهتمام بالوضع في إثيوبيا، كان أميل للاهتمام بالوضع داخل إثيوبيا. لذلك لو كان اليوم إسياس وتكدث بوضوح أننا سوف نستقل فرصة، سوف نستعيد أراضينا، ولن هذا حتى العالم كان حيتفهم. هذه ناحية. الناحية الثانية يعني من شدة أنه الموقف ضعيف لدرجة أنه يعني ضعيف لدرجة أنه لا يستطيع إسياس أفورقي وحكومته ووزير إعلامه التحدث عنه بشكل واسع زي الحرب سنة 98. يعني سنة 98 محمود شريفو والأمين محمد سعيد وعبد الله جابر وغيرهم كانوا يسافروا إلى دول الشرق الأوسط، ويماني قبر أب ويماني قبر مسقل وهيل الدروع وبطرس سلمون كانوا يسافروا إلى دول الغرب لشرح الحق الإريتري والسبب في الدفاع عن الحق الإريتري. هذه المبادرة الدبلوماسية الآن ما في. ليه؟ لأنه ما في دافع حقيقي من الدخول للحرب. وعندما أقول الدخول للحرب يعني أنا أرى أنه تجاوز الحدود الإريترية هو الخطأ. أنا لا أقول أنه يعني مثلا الحق في يعني في استعادتك للأراضي الإريترية شيء مشروع،
لكن دخولك إلى مقلة وإلى مناطق أخرى يعني يجأ في سؤال هل هذه مناطق متنازع عليها أصلا حتى يدخلها الجيش الإريتري؟ ثانيا احنا قلنا أنه الحرب موجودة أصلا لكن المعركة لم تكن موجودة، يعني ما يسمى باللغة الإنجليزية skirmishes and confrontations. They were not there. What has been there going on for 20 years was war, but not battle, not a war confrontation, not a military confrontation. يعني زي ما هي. لذلك الحرب كانت موجودة، وزيارة إسياس إلى إثيوبيا في أكتوبر 2020 كانت لوضع اللمسات الأخيرة للهجوم أو ترتيب والتنسيق، ووياني أو قيادة الحوحات ابتلعت الطعم واستدرجت إلى هذا وبعد ذلك طبعا هم بدأوها فعليا المواجهة وانفتحت لكن النظام في إريتريا لا اليوم ولا غدا ولا بعد غدا يمكن أن يؤسس. أما عن مثلا إطلاق الصواريخ على إريتريا، فشوف الفارق الزمني بين دخول الجيش الإريتري في 5 نوفمبر وبين إطلاق الصواريخ في 11 نوفمبر. هذه أيضا يعني لها يعني دور كبير جدا، فترة أسبوع ما بين دخول الجيش الإريتري وما بين إطلاق الصواريخ على اليوم. لو كان السياسي انتظر حتى يطلقوا هم الصواريخ، الشعب الإريتري كله كان يقول له أبيدهم ما تخليهم من شدة الشعور بالغبن، لكن هم يعرفوا أن أبنائهم موجودين هناك يعني، وردة الفعل حتكون بهذا الشكل يعني. شكرا أستاذ فتحي. جرماي بمجمرتا يقني اللينتي حتى تي جزء والسون سلا زخونة وتوسنة بتاعتي على زخونة كونتات جن زخونة أبغى بابتنازي خون كونتات بألتاوهم بأونتاي سألونا وفي الله تي أب إرترا يكون أب إثيوبيا يكون ويا السودان زركب أب مصر يكون ويا إثيوبيا أب دبوب زركب نجارات نتي هجراو ستانا شجر يزوين بمنصر هجراو ستانا كنشلو وبيو أب جن نذكر أنت دعونا تي ربحانا إرتران ربحانا إثيوبيان أب كل تميزان أقدمك يناي ربحا يوتينا إرترا منجستي نتزو سدوس قمتو سيدو أنت دعلنا نتربحانا إرترا نتربحنا إرترا قدمه زي كنا نتربحنا إثيوبيا وإتي تزتوسدين ربح إثيوبيا زازوي إينيرو لك عيو مريتنا المملاس كنك على خص كنك على وي كنواجع نيرونا مريتنا المملاس أنت زخون وين بزخونة يكون كاب زخونة يكون على الحبرة تسوون قال الدنقاس مترأي بسفحوا كمتي نمريتي الكان وين نمريتنا إرترا زتورى مريت إرترا من راسي الكاتجيرون يرون تزخون بسفحوا كمتنا يتسعن شمون تنسفح من قصاصات دبلوماسية ومن قصاصات مرقصنا إرترا ني مبراهن ني منقارن أبت كبابينا صعب من قصاصات متدبرة كم تفتسعن شمون تن زرعنا بكل شيء خاص كاز نبرة سجن أتز ترى جزء عرسو دوب سجيركا كابتي مريتي تبلو حليف كون سجاب مقلين صح زيتي عبي سجم زمس وجء مالت ناي وجء كونتات نيرو يوجن كونات أي نبرن سلازي ولاوين تي ناي مثال ستلعلون تي متاو زترأي على تحمشته 11 ويش حمشته نوفمبر كون كله تي ناي مثال من إرترا دسكا متقواس ترأي دم على أبور عصرت حمشته مالت ناي صنم في اللي نيرو إزاي نجزء رسو نتي كله ناي إرترا ما زو شدوتو سجنتي زاد داخم نتي تزتجبرون قبل عليها كم متقعتي كم توستي دفير كازي زارب كنتاس زجبرو زي قديمك
دوبكا سجير كان وشتي أتيخا زتجبره زتوسده زتخايدن وقئي. شكرا أستاذ جرماي، شكرا أستاذ فتح عثمان برضو. أوكي تقريبا خليت ساعاتنا يحطون ملسن هبلا عدل درجات ودي الله كابزغت سيدنا نايريتوفات مهاب عدل نقدر ما نقدكم ونحطه زلو حطه حتى تقلي مالتي. المجال حيكون مفتوح دحين لتعليق أو إبداء الرأي، فلذلك أنا ببدأ بالناس اللي كانوا رافعين أيديهم في البداية. الأخ نوري إذا موجود الفرصة لك. شكرا. الفرصة المسموحة 3 دقائق للكل يا جماعة، انتبهوا. أنا إذا عدت 3 دقائق حكون مضطر أوقف المتحدث. تعدل تواهي بزولو 3 دقائق مهنياتو عسرت حمشتسبات إدوم حفا بلوم علو أما نقول مترقام كمون ملسي زدليو نقرات كل سلازخيل ناي 3 دقائق عدل ننفس وقفكم علو حسباتكم تصميقكم تقربوه عني إلا بوكم مالتي. اتفضل استاذ نور. شكرا امينو. مساء الخير والتحيه للجميع، والشكر الخاص للاداره للاستمرار في هذه الحوارات المهمه، وعبركم برضو للاستاذ فتحي. يعني الواحد يشكره انه بدل ما زي ما قال يعني انه الكلام يكون في الفيسبوك والردود وغيرها، انه كونه يجي هنا والناس تتناقش معه وده كويس يعني. فأنا الحقيقة عندي بعد التساؤلات، لكن برضو عندي ملاحظات. يعني أخ فتحي في البداية في المدخل فعلا قال إنه يمكن واحد يتفق معه ده حرب شبيه، لكن بعدين دخل برضو شايف إنه في مواقف وكده يعني. فما بعرف إنه هو حاول يتكلم في مفهوم السيادة، لكن مفهوم ملتبس. يعني ما بعرف السيادة دي يعني بلد، يعني إذا كان هو دكتاتور موجود فيها إنه ما عنده سيادة وما يحق لها الدفاع عنها، فده أنا ما بعرف. يعني يا ريت هو قال كلام متناقض، حتى لما سألوا دسبلي برضو قال كلام متناقض يعني. ففي التباس في مفهوم السيادة، والسيادة يعني ما بالضرورة إنه مين يحكمها. يعني هي سيادة هي عندها بلد فيها شعب وفيها حدود وفيها دولة، دي السيادة بتاعتها يعني. وإذا تعرضت لأي غزو خارجي معناها الناس يدافعوا عنها يعني. لكن ما بالضروره تشترط انه عشان سياده على راس الدوله نحن ما ندافع ما يكون عندنا سياده. فده مفهوم شويه نختلف معاه يعني. بعدين حاول يتكلم برضه في روسيا فيرست وكده بالشعار، حاول يربطه بالنازيه والفاشيه وكده. انا ما اعتقد يعني هو للدرجه هو انه الناس تناقش قضايانا الهوم وورك بتاعتنا واللي هو اسقاط النظام، ما اكثر من كده يعني ما انا افتكر عنده بعد يربط فما بعرف انا. انتوا شكله عنده حساسيه من السياده افتكر، عشان كده ربطوا يمكن اريتريا فيرست بالسياده يعني. ما طيب الناس قاعد تقول يعني تقراي تعوت يعني ما ماله يعني تقراي تعوت. اذا عايز تقول تقراي تعوت برضه تقول تقراي تعوت يعني. فهو دي شعار انا افتكر يعني ما يربط بالسياده وكده يعني. فما بعرف اخونا فتحي طبعا حتى في كتاباته هو منحاز طبعا، منحاز لوياني واضح، وحتى في كتاباته اعتبر الأسرى حرب بتاعت اريتريا انه هم مرتزقه وكده. فما بعرف يعني انه الان هو ذاتي انا ما فهمت يعني. عنوان الندوه هو يقول جاي انه الناس تفتح حوار وتتصالح، لكن ما شايف طارح اي حلول ولا اي رؤيه للتصالح. فما بعرف يعني صراحه يعني. هو نحن نحترم وجهه نظره، ولا هو انا وجماعتي قال جماعته طبعا هو في الفيسبوك واضح يعني، والدفاع عن وياني. وهو في الاصل هو لما دخل قال انه الحرب دي حرب بتاعت الشيوبيين، وفعلا يعني اتفق معه هي حرب بتاع الشيوبيين. فبالتالي انا ما افتكر هو جاب بشيء جديد، او يعني انه هو فعلا هو يحافظ على الحوار. شكرا استاذ نوري. ما الناس اذا عايزه تتفق انه الناس يعني فعلا ده تعتبر استاذ نوري 3 دقائق خلص وتشوف الغداء بعيون اريتريا. وشكرا يعني. شكرا استاذ نوري. اوكي بس انا عندي سؤال يعني حبيبي خلاص خليني اكمل يعني السؤال الفرصه اللي اعطيتك خلاص. ايوه السؤال بتاعي
لا من اي منطلق هو اعتبر الاسرى الاريتريين هم مرتزقه يعني اذا هم تابعين لدوله يعني انا ما بعرف المفهوم ده هو قاعد يجيب من مفاهيم ملتبسه يعني. وشكرا. شكرا حبيبي. قرماي. طبعا بليمرتا اولا هو طبعا حيا الغرفه وحيا الضيف، ولكن قال يعني مساله ردوده او تفسيره او توضيحه لمساله السياده يعني غير واضحه. بتقرنيا سلام بقداي الأولى زملكت تيزهبو ملسي بروح هيكونن زي إرترا مريت هزبي بقستين تدارلو زي الأولى تعلو سلزي نزل الأولى زي كلا خليه باللون مالت ديو زبل يحطوا غير قريبوا أبون كلوين حسابي نيرو بروح هيكونن ولا ونتي زسبل زحطتون جزء رسو بروح يتملسن يزبل كابوت يزبل تيج الروحات مجزء رسو مالت ناب عليتاوي مسفحفاح قصو زخيد الروحات وي هاجراوي تعبيت زرقي الروحات سبلو أنا زي أي ترد أنن ما ولا وين تجراي وين يبلون يوم زلوا تجراي تعود سلزي أنا كم وزر الروحات زلوا أي مثلاً جن ذي مستزلوني نتينا ويانا حساب متكلخال تأخوينو تي حسابات كم تزولون بزوج جزيوين على فيسبوك الصحافين زوج نريوينا قال إذن كم حطوا زغربا نتيم لإرترا سورات عسوبات يوم الكام سلزي كاب من تاي تبقيسكا وي بخمي عسوبات يوم مرسينريس يوم الكايوم تبليها. شكرا قرماي. أستاذ فتحي كيف نعطي فرص للآخرين also ولا يفضل والله حسب يعني ممكن زي ما تحب يعني لو تبغى تعلق اقدر اعلق بسرعه ونمشي كل ما يجي تعليق ممتاز. عشان الناس تكون رابطه الاشياء مع بعض. ممتاز تفضل. استاذ نوري محمد عبد الله مساء الخير. اول الايضاحات طبعا مهمه. انا اكتب واعتقد انه شغلتي الاساسيه هي الكتابه، واي كتابه غير واضحه وراها سببين، يا اما انه يكون افكارك غير واضحه يا اما انت غير شجاع في طرحها، وهذا من عيوب الكتابه. انا احاول اتفادى هذه لانه بعتبر انه هذه من عيوب الكتابه، ان تكون الكتابه واضحه الافكار وان تكون هناك شجاعه في الطرح. مفهوم السياده يعني مفهوم انا قضيت يعني بحكم التخصص في الدبلوماسيه وماجستير في الدبلوماسيه انه السياده كمفهوم قانوني وكمفهوم تاريخي وكمفهوم اجتماعي يعني درسته الى ان يعني صرت خلاص يعني ما اكره ذاته. فما اعتقد انه في تلبس في المفهوم. هناك في سياده للشعب وهناك سياده للعالم كله. حصل اهم تغير تاريخي فيه سنه 1789 بتحول السياده من ملك مطلق الى الدوله القوميه نفسها نشأت على مبدأ السياده وكذا. انا الان اللي قاعد اقوله انت قاعد تربط دفاع بالسياده والى اخره، واذا كان نحن اريتريا كبلد كوطن يجب الدفاع عنه ويجب حمايته، وهذا سبب وجودنا وسبب هذه الندوه اساسا. لكن اريتريا لا علاقه لها تماما بالدفاع عن السياسه فورقي ولا بنظام. هذا الكتاب لمؤرخ امريكي قضى 60 عام وهو يكتب تاريخ، ومن ضمن اهم الكتب عنده كتاب مجلدات اسمها تاريخ الفلسفه وقصه الفلسفه وقصه الحضاره. هذا الرجل يقول اننا يجب ان ندافع عن حكومه بلادنا. هذا الرجل عندما يقول ندافع عن حكومه بلادنا ماذا يقصد؟ يقصد المؤسسات، ما يقصد الرئيس الامريكي بوش ولا كلينتون ولا اوباما، لا، يقصد المؤسسات، مؤسسات الحكم الامريكي والقيم التي هي تمثل الحكم في امريكا واللي تقدم نموذجنا. في اريتريا
هل النظام أو السياسة أفورقي قدم قيم في الحكم؟ قدم مؤسسات في الحكم؟ إذن يجب أن تفصل فصل واضح، وهذا مفهوم السيادة غير متلبس عندي، واضح ومستعد أكتب فيه حتى ما الناس تمل، لكن الواحد ما عاوز يزعج الناس. 2 انتصار تجراي. ناس كثيرة قاعدين يقولوا تجراي تعود تجراي تعود، سواء كانوا تجارو نفسهم أو إريتريين. يا أخي تجراي تنتصر في حربها مع أبي أحمد أو ما تنتصر في حربها مع أبي أحمد، أنت قلت إنه هذه حرب إثيوبية وتتفق معي. طيب إيش اللي دخلنا هناك؟ أنت جاوب على سؤالي. نوري محمد عبد الله، إذا كان هذه حرب إثيوبية هل نحن إثيوبيين على أساس نكون طرف فيها؟ أنت بنفسك متناقض، قاعد تقول هذه حرب إثيوبية. ثانياً قاعد تسأل أنت إنه مفهوم إريتريا أولاً. إريتريا أولاً إيش فرقه من أمريكا فيرست، أمريكا فيرست، ولا أي مفهوم ثاني اللي يقدم الحس الوطني المتطرف اللي بيسموه الأرثر ناشوناليزم، اللي هو يعتمد على انك انت اريتريا اولا وقوم عليها ولازم تمسك وهذول حيعملوا لك. يا اخي هذا مش منطق. المنطق هو اللي هو انه نحن كيف ندافع عن هذا الوطن ونفصل بين الوطن وبين الحكم. يعني اليوم يجب ان نفصل بين سياسه، حتى مش سياسه، حتى بكره ان شاء الله نوري محمد عبد الله ربنا هداه ووفقه واي حاجه وبقى رئيس لاريتريا وان شاء الله يحصل، يجب ان نفصل بينه وبين إريتريا كوطن، لأنه هو شخص وحيروح. يعني النقطة اللي أنت بتسألني منها حول إنه الجنود الإريتريين مرتزقة أو لا، وأنا كتبتها، أنا ما قاعد أنكرها، كتبتها والآن موجودة وممكن الناس تقراها. أنا قاعد أقول إنه إسياس أفورقي وضع الجند الإريتري في وضع المرتزق. ما هو وضع المرتزق؟ القانون الدولي في اتفاقية اسمها اتفاقية جنيف لحماية أسرى الحرب. هذه الاتفاقية هي تحدد كيف أي أسير حرب يتم التعامل معه. من ضمن هؤلاء الإريتري ما عنده الحماية القانونية باعتباره أولاً ليس أحد أطراف الصراع، يعني ما عنده جنسية إثيوبية. 1. 2 إنه هذا الصراع لا يدور داخل إقليم بلاده، إذن لا يحصل على حماية أسير الحرب، وفي هذه الحالة يعامل كمعاملة مرتزق. من وضع هذا الجندي هناك؟ غير سياسة أفورقي، مش فتح عثمان لأنه كتب الكلام ده، لا. أمشي أنت شوف المادة 74 من اتفاقية حماية أسرى الحرب في اتفاقية جنيف المعنية بحماية وحتى اتفاقية الاتحاد الأفريقي، منظمة الوحدة الأفريقية لسنة 1977 شهر 5 تنص على أن الأطراف الخارجين عن النزاع هم مرتزقة. من وضع الجندي الإريتري في هذا الوضع؟ أنت تفتكر إنه أنا لما قاعد أقول عاوز أحط يعني رأس الجندي الإريتري في التراب؟ لا والله، هذا الجندي أخويا هو قبل ما يكون أي حاجة تانية، وأنا المفروض أدافع على إنه ما يخش الحرب. وأنا يعجبني إنه مثلا أقول إنه يا أخي أخواني مرتزقة، لا ما يعجبني أبدا ولا أتشرف بكده، لكن السياسة هو اللي وضعهم هذا الموضع، وشوف القانون وهو يديك الإجابة مش فتح عثمان. شكرا أستاذ فتحي. قرماي بحث اللي ترجم مكنيات الجيزية حراي كابيك جمر من مالت نوري محمد عبد الله مجمرتا سلامتاي بصراحة مبراه صبوق ايو أنا كم صحافي مالت حدا صحافي كداي نجر جلوس كخون الله كال أيد ما تبع كخون الله سلزي نيز قربوا بيستخدم متن بكله بكم صحافي متن ببره يزقربوا أبو دايل ولاونا أنت دعوينو أبزين عخوم رؤسكم كحمومكم أنت زي كوينو غزة رسوتي ماستريت وقبر كله عودي أبو دايل ولاونا سجاب زيسأل أو زي زنبكون مال الصحاف كلون يوسلزي تلاونت بحصر زبالة كافصهم للاونتنا حدا نجوس دحرين أي صورة فرنسا أنا للاونت زبي زي تسجاجرة يسو للاونت مجزء رسو العل سلطان مالتي يوسلزي زي أبو بزح ستاين تزي بلنا دحاني مالت تزي تزاربنا يحيش مخنياته
ብዙሕ ዝዳናገር ነገራት ዝበልክዎ ነገራት የብሉን ሓደ ኣሜሪካዊ ዝገለጾ ነይሩ ንመንግስቲ ሃገርና ዝከላኸል ዝብል ሓደ ፖለቲካል ናይ ፖለቲካ ፍላስፋ ዝፅሓፎ ነይሩ ናይ ግርማይ ፍሪዝ ኮይና ኣላ ግርማይ يطلع اظن ممكن. اوكي خلينا نستمر طبعا. اوكي استاذ صلاح ابو راي ابريقا خلاني يركع انتوي صلاح صلاح يرو كان مشغول ما اعرف اذا الان فاضي. ايه رجع هو موجود. استاذ صلاح رافع يده رافع يده هو في الدوام بس اذا اوكي طيب استاذ سعيد ادي فرصه هو اللي وجهها يعمل لي رساله مشكله ان شاء الله. استاذ سعيد السلام عليكم. تفضل عليكم. يا مرحبا السلام عليكم. عليكم السلام. في البداية أحيي الأخ فتحي وكل الحضور. وصراحة عنوان الندوة وما يجري الآن يختلف اختلاف كبير جدا. يعني كنا متوقعين أن احنا بتحصل مراجعات وتراجعات في المواقف وفي بس يبدو عليها انه اصبحت القضيه قضيه بتاعت محاكمات مش هي بحث عن طريق جامع يجمع الضدين. عموما طالما هي خشت في حته بتاعت محاكمات فليكن يعني، ولا يعني انا بشوف انه الاخ فتحي يدافع عن هذا الخط ويبلور في هذا الفكر، وده ما كان عنوان الندوه اعتقد. عموما انا داير اجي واقول في لمحاولة رأبة صدع. يعني كثير من كتابات الأخ فتحي كانت تصب الزيت في النار صراحة يعني، ويمكن كانت مؤججة للصراع بصورة ما سمحة وأدت إلى تقسيم المقسم. ده أول في المقام الأول يجب أن يعرف الأخ فتحي، حتى ولو الناس اختلفت في الفكرة وتباينت، ما كان المفترض بهذا الكم وبهذا الأسلوب إنه الأخ فتحي يكتب، لأنه عمل شرخ. فتحي عثمان أنا أقول يعني للأسف الشديد كتاباتك هي ساعدت في الشرخ. أوكي. النقطة الثانية بالنسبة للسيادة، يعني نحن ما بنحتاج لكتب عشان نقرأ كيف ندافع عن سيادة بلدنا. يعني كل من يكتب وفق سياسات معينة، وفق مفاهيم معينة، وفق واقع معين. نحن كإريتريين عندنا أيضا واقعنا، عندنا أيضا إشكالياتنا، عندنا أيضا العالم اللي حولنا وضعه لنا، رؤيته لنا، تآمره علينا في حاجات كثيرة جدا منذ التاريخ، من الأربعينات. الكلام ده مش عشان السياسة الفوري ولا نظام تحت الجبهة الشعبية، منذ الأربعينات والعالم الدولي ده يمشي في ضد رغبة الشعب الإريتري. لا يمكن أن نحن حنتماهى مع هذه الأطروحات الغربية والأفكار. يعني لو كان في حق كانوا أعادوا بادمة بقوة المحكمة الدولية. ما حصل، لأنه العدالة هنا ما في قوانين تصدر ومجابهة لها في عدالة. يعني عشان كده نحن نقول عندنا خصوصياتنا نحن. بالنسبة يا ريت لو تسوي ختام لأن باقي قليل. أيوة معلش، بس الموضوع ما لأنه طويل. ممكن ترجع تتكلم يعني 3 دقائق. أيوة المهم حسي ما تشيل من زمني معلش. أيضا بالنسبة للسيادة، يعني نحن الوياني وده تزييف للحقائق. 200 انطلقت الصواريخ و200 خشت الجيش الإريتري. نحن نتابع بدقة دخول الجيش الإريتري للأراضي بتاعت اثيوبيا وإطلاق الصواريخ كلها. نحن بالدقة بالتاريخ بالساعة نعرفها. وهنا في تزييف في الحتة دي يا أخي فتحي.
واتمنى ترجع للمصادر بتاعك وتتاكد منها. شكرا بالنسبة- شكرا استاذ سعيد، انتهى الوقت واعطيتك نص دقيقه كمان زياده. شكرا لك عزيزي. تفضل قرماي مترجم. بحصر زباله نتن كور ماي بوينت ناي نوريت راح يسمعك انا اوصين سميحتي سيستم اي اوكي يا وتي كان هيك. اوكي تفضل استاذ فتحي. متى احطه وي حساب يدحني اما جرى شغلتي يترجمه قرماي. تمام. ممكن في نقطة ما رديت عليها على الأخ نوري، هي نقطة من سطر واحد. هو يقول إنه موقف فتحي دائما الدفاع عن الويانة وكذا. يا أخي أنا لو عاوز أدافع عنهم ما حد حيقول لي لا، وأستطيع أن أدافع عنهم بالكتابة وبالكلام وبكذا، لكن ليس هناك ما يدفعني لإخفاء موقف محدد. لا، ما محتاج أن أدافع عنهم. ليش أدافع عنهم؟ وكون واحد يقول ينتصروا ما ينتصروا هذا سياق آخر، يعني أنا ما يعنيني كثير. أنا بالعكس يعني أقول أنه بالفهم بتاع إنه تجراي تستولى على إريتريا وتزيل يعني وجودها من البداية. أنا قلت الكلام هذا أنا ضده بالمناسبة من البداية، أول سطر في هذه، فأرجع له. بالنسبة للأخ سعيد عثمان، يا سعيد، يا اما انت ما كنت موجود من البدايه بتاعت الكلام هذا، يا اما انك انت ما فهمت اي حاجه انا قلتها. انا ما عارف يا واحده فيهم. بالنسبه للمراجعات وما مراجعات، انا قلت ما اتنازل عن طرح وجهه نظري، ولا اطلب منك تتنازل عن طرح وجهه نظرك، لانه الدخول الى هذا الحوار وانت عاري ما منه اي فائده. المفروض تجيني بافكار وانا اجيك بافكار. هذه وجهه نظري انا، وذكرت أنه أنا حأعرض وجهة نظري وأتوقع من الآخرين أن يعرضوا وجهة نظرهم. يعني بدل ما أنت تقول لي أعمل مراجعات وتنازل، أنا ليس لدي ما أتنازل، لأنه أنا عاوز أقدم لك مستمسكات ونقاط للحوار، وأنت تقدم ما عندك، ولذلك كانت في الحاجة. فأنت ما فهمت المسألة دي صح. اثنين، أنت قاعد تقول كتاباتي قاعد تصب الزيت في النار وكذا. أنا قاعد أقول ما يجب الاعتذار عنه إنه الحدة التي عرضت بها بعض الأفكار واللي نفرت بعض الأخوة من النقاش، لكن في طبيعة الأفكار نفسها ما أعتقد هناك ما يستحق الاعتذار عنه إلى اليوم، إلى الغد، إلى أن تثبت إنه هذه الأفكار خاطئة يعني. فليس هناك الاعتذار هو عن أنه كان في حدة مع بعض الأخوان في تناول، وهذه المبادرة أساس الاحترام وكذا. أنا في نفس لم أخرج عن السياق، الاحترام المتبادل وعدم التخوين والاستعداد لتبادل وجهات النظر. بعدين أنا ما قسمت ما هو مقسم، بالعكس الآن حضوري هنا وطرحي لهذه المبادرة هو للجمع وليس للتفريق أصلا. بعدين النقطة الأخيرة اللي أنت ذكرتها، قاعد تقول لي إنه دخول الجيش الإريتري والصواريخ موثق، وأرجع لمصادرك. طيب إذا كان الجيش الإريتري نفسه ما حدد الوقت اللي دخل فيه إلا تقرأ، أنت عرفت إزاي؟ مين اللي قال لك؟ وين هي مصادرك؟ طيب عشان تقول إنه والله يا أخي هم دخلوا بعد إطلاق الصواريخ. إذا كان سياسة فورقي نفسه قال ما قال إن إحنا دخلنا لأنه ضربونا بالصواريخ، حاسمعها منك أنا وحقبلها منك أنت يا سعيد عثمان يا أستاذي، ما حقبلها منك. إذا كان رئيس الحكومة اللي دخلت الحرب ما قالها، أنت حتقولها بأي أساس؟ فمفهوم ده ما حد يشتريه يعني. فهذه نقطة المفروض يعني بعض الناس يركزوا فيها على أساس إنه يقنعوا بها الناس، لكن مش كل الناس ممكن تقتنع على كده. لأنه أصلا أنت الجيش الحكومة الإريترية والمؤيدين لدخول الجيش الإريتري كانوا ينكروا بصواريخ ولا بدون صواريخ، كانوا يقولوا نحن مش موجودين هنا. إيش معنى الآن يعني صارت إنه والله لا دخلوا بعد ما أضربوا الصواريخ؟ هذا كلام ما منطقي يعني. شكرا أستاذ فتحي. قرماش. اوكي تاناي ناي نوري ابستاي بنتاي بس حنيرتي
هو مالت منغستنا كنكالاخل علينا زبل الله زي امرزي بناي بوليتيكا فلسفاتات ونتكاسيغن منغستنا كبحال كله نتي تكالاتن نتي كبرتاتن نايت هاجر امبر نتي ولق مراحي وي ملق سب ايكونن سلازي نحنا بمعكن نايزن تداوسينا انتاي زتخلو تكالات الله اساس وي وين انتاي زعمقو كبرتات الله نكالاخلو سلازي ازي بخمس منصر كنري لنا تيغراي يعوت قلمله زبل وي تي اثيوبيا وق وقنا إثيوبيا مساخة أي فلالن زبالك سلازي قرب أي فللي زي مهلاونا زي صبغوا يعني وين أبزيك فلالي أنا أي قبانا أبزخ مفلالي بلنام بحالاي كالي اتيد باي جرحوتا زبالك يوغن زي إرترا تقدم ولاو نتقل زبل زي آتهم كلاتهم نسمعيتات زقسقسو ني علي تاويس مسفحات ناي حساب مسفحات زسرصو سلازخونو نغيريوم يا سلازي نحنا كل غزيه كنزاربن كلنا حاجرن منغستن كنفلي علنا نحنا نهاجرنا نكلاخل ግን ነቲ መንግስቲ ንገዛርሱ ናይ نتهاجر زعلي نتهاجر زحلي انتزي كوينو نت منغستي مسمع هاجر سريعنا نكالاخل المخنيات يمكن زعبان ايتم اسرات زبلكايو كداي نجر زوم اسرات زياتهم ازي ملكع ازي وي ازي ابز كونتات ازي زودقو من يلنا محتاج يقبا نيرو سلازي ابزي زكايت زلو وق بمسرت معنى جنب عن 74 زخونه يكون ابزو زي زلو اثيوبياوያን ابتو قصصاسو ناي وق سورات كنت حليوم ማለት ናይ ዓለም ሕብረተሰብ ከም ናይ ውግእ ስራት ክፈልጦም ከሎ እዚ ናይ ኤርትራ ሰራዊት ግን ኣብ ውሽጢ ኢትዮጵያ እንታይ ይገብራሉ በናይ መልክዕ ናይ ኡስራት ውግእ ወይ ተባሂሎም ክጽውዑ ይኽእሉ ስለዚ ኣብዚ ኩነታት እዚ ዘውደቆም እቲ ስርዓት ንገዛርሱ ኣብዚ ውግእ እዚ ስለዝኣተወ ኣብዚ ውግእ እዚ ከዓ ብግልፂ ዝኾነ ይኹን መልክዕ ስለዘይብሉ እቶም ሰራዊት ናይ ከምዚ ዓይነት ናይ ዕሱባት ሰራዊት ለውጦ ምክንያቱ ሎሚ ብዞም ካብኣቶም ዝተታሕዙ ብናይ ጂኔቭ ስምምዕ ብቀይሕ መስቀል ኣቢልካ ናብ ሃገሮም ዝምለስሉ ኩነታት የለን ምክንያቱ ኣብዚ ቦታ እዚ ዝህልውሉ ምክንያት ኣይነበሮምን ካልኣይ ከዓ ብዕልውን ኣብዚ ኩነታት እዚ ሰራዊት ኣትየ ኢሉ ዘፍለጠሎም መንግስቲ በዝን ነዝን ምክንያት ኢሉ ብእውጅ ዝገለጸ መንግስቲ የብሎም ስለዚ ኣነ ኣሕዋተይ እዮም ብጣዕሚ ይሕሙኒ ብጣዕሚ ከምኡ ክኾኑ ኣይደልን ግን ኣብዚ ኩነታት እዚ ብመንፅር ሕጊ ንፍተዎ ንፅላኣዮ ወዲቆም ኣሎ ካልእ እቲ መርገፅካ ምስ ወያኔ እዩ ንዝብል ኣነ ወርገፀይ ምስ ወያኔ እንተ ደኣ ደልየ ኮይኑ እንታይ ዝብለሉ ኣሎኒ ግን እንታይ እቲ ዝመርገፅ እዚ كهلون زجدد سلازي أنا زي تبلو زلخا تفكل أي كونن تي تجراي تسعار وجلزبل وإزي كله إن عتاتهم زملكتي أبناي حاوس عيد كمل سنت أخوينا وي في الله حاوس عيد وكان مجمرتا أبزي كنبلوز بعلنا مشيت أبزي أنا مشيت أي مسافن ወይ ውን ኣይተረዳእካን ማለት እዩ ምክንያቱ ነፍስኻ ገምጊምካ ካብቲ ዝነበረካ ርእይቶ ቀይር ንዝብል ኣነ ከቐምጦም ከለኹ ማለት ኩሉ ርእይቱን ዕግበታቱን ማለት ሓቂፉ ብከፋት ልብን ብንጹህ ልብን ናብ ሓባር ነጥብታት ከምፅእ ዝኽእል كتعات نكايد زبليتي تي زقرب كو عدمن تي زقرب كو صاوعيتن ازي مالت جن
اترفدو أنا ناتيك قدفسي اتخال وناتو قديفو أيمس عني بهالاي كلتنا نحن حزنا نكات علو أبس من معك نبص حلو سلازي ترايد كامم ساوين حجازن تقامن أيكونن يقرأتاز حتات نزبل جم يقرأ ويتعنى صحف وصحفات أب عبين تعشين ونفل لا أبسحو سلازي يقرأتاك حتى تالكان بلكا يقرأتاز حتتو أقدم أبيلوين أقل يرى بجلسن بتبعاتن كنجلسو النخيل ويقرأتاك حتى تلو نجار ألو زبايلك كتكسن تدا أخوينو تي ترت نايت أقراربانان ترت نايتي أتحزانان نتي نقربو حساباتن نتقملو حيل قالاتن انت زي كوينو أبتي حساب مالت يقرأتاز حتى تلو نتبي أي رأينا زعباتي ناي مسائل سبالكايو جن أنا كابت سرعات ما نوين ما حتتوخا انتا يوم مجتات انتا يوم مجتات كام بالكوخا جن ولا التسرعات وين زي بلو بخمسة سلوز قبروني آتيه إلو زي تزاربلون زي العلن بوجن كات البلول الخاص الذي كابت سرعات نلعلي زلوكا حبريتان تدهلون ساون ستاي كتب لنا تخيل جن تي أنا زفلتو تي زي بالكويو تي سرعات زبالون نسويو أنا دحرتي ناي مسايلس ناب إيرترا مستتكوثي آتي إلو أيفلتن كون خاينة برا. شكرا أستاذ قرماي. أستاذ حسن سلمان إذا تسمعني. نعم أسمعك. تفضل أستاذ. طيب بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. شكرا للإخوة في منبر مجموعة حوار لوعي مشترك، فقد عودتنا دائما المواضيع الجادة واستضافة الشخصيات التي تستطيع أن تساهم في بلورة القضايا والمشاريع ومحاولة لملمة الأطراف، فتحية لهم. وشكرا كذلك للأخ والأستاذ فتحي عثمان على استجابته لهذه الدعوة وتقديمها على كل رؤيته، سواء اتفق معها الناس أو اختلف. إن هذه المبادرة مما تحسب له، وهو محاولة الخروج من الحوار الذي يدور في الأسافير وليست له ضوابط وليست له أيضا القدرة على الاستماع المتبادل. يعتقد أن يأتي إلى هذه الغرفة ويبدي رأيه ويتكلم من منطلق قناعات وواضح جدا. هو ما جاء هنا يبدو لقضية الاعتذار، ولا جاء أيضا بمبادرة هو يعني وضع معالمها لخارطة الطريق أو ما يسمى بالطريق الثالث، ولكن يبدو منطلق من أرضية إنه والله كل يقول رأيه ثم بعد ذلك نصنع معنا الطريق الثالث. يعني هذا يمكن ما فهمته من هذه الندوة. وبالتالي على كل أنا ملاحظاتي حقيقة يعني للأحداث خلال الفترة الماضية، للأسف الشديد نحن خلال الفترة الماضية من 91 وإلى اليوم الشعب الأريتري سواء في الداخل أو في الخارج ما هو إلا صدى لأفعال الدكتاتور. يعني ليست هنالك مشاريع أو قوانين أو قرارات نبعت من داخل الشعب الأريتري، وبالتالي هو يدافع عنها ويتبناها وتعبر عنه، بقدر ما هنالك شخص اختزل الوطن كله في شخصيته، وفي فترة من الفترات ربما كان في شكل حزب، ولكن أخيرا انتهت الحالة إلى أن هي حالة دكتاتورية مختطفة للوطن بكامله ويفعل في هذا الوطن ما شاء. وبالتالي نحن صدى لمواقفه وأطروحاته وتبريراته بغض النظر إلى أين يتجه بنا. وهنا لا أتصور أننا نتفاوت كثيرا في المعلومة. يعني لا أحد منا يستطيع أن يقول بأن ما في رأس الدكتاتور نحن نعرفه. ما هي النوايا الحقيقية لدخوله للحرب؟ ما هي النقاط التي اتفق فيها مع أبي أحمد؟ ما هي الخطوات من 2018 إلى لحظة نشوب الحرب في شمال إثيوبيا؟ هذه كلها بالنسبة لنا مجهولة. لا أحد منا يستطيع فعلا أن يدافع عنها بشكل واضح. حتى الذين قالوا بأنه والله مفهوم السيادة الوطنية والوقوف في هذه الحرب مع
يعني ما أقدر أقول الآن حتى لا هنا، لكن يعني الذين تصوروا بأن والله الدفاع عن الوطن يتمثل في أنه نحن نقف ضد التجراي، حتى هؤلاء وإن هنالك فعلا مشكلة خطيرة جدا وكبيرة في أنه والله هل الدكتاتور وهل السياسة فرق تحديدا مؤتمن على السيادة الوطنية، وهل يعبر فعلا في حركته في تحركاته كلها يعبر فعلا ونحن نثق في مواقفه بأنه والله حريص على السيادة الوطنية؟ هذه على كل إشكالية كبيرة وتساؤل يجب أن نقف عنده. ثم أيضا هنالك باعتبارنا أيضا نحن أستاذ حسن نقطة أخيرة بس، دقائق يلا تفضل عشان آخر نقطة شكرا لك. آخر نقطة، هنالك يا إخوان 3 مفاهيم لا يمكن الفصل بينها. مفهوم السيادة الوطنية وهو مفهوم قانوني، ويمكن اللحظة التي أخذت إريتريا استقلالها نقول دخلنا في مفهوم السيادة في إطار القانون الدولي. تتجسد السيادة الوطنية فيما يعرف في القانون الدستوري بمفهوم الشرعية السياسية، بمعنى اكتساب السلطة السياسية لشرعيتها من خلال التمثيل الشعبي، يعني السيادة تتجسد في شرعية. ثم النقطة الثالثة مفهوم المشروعية، وهو الحكم على تصرفات السلطة السياسية المكتسبة للشرعية والمتمظهرة في مفهوم السيادة، أيضا الحكم على تصرفاتها من خلال اكتسابها للشرعية. هذه 3 مفاهيم إذا لم تتوفر فإن الحديث عن مفهوم السيادة الوطنية يبقى مفهوم فضفاض، وفي نهاية المطاف يصب في خانة الدكتاتورية والاستبداد وتكريس وإطالة عمر الدكتاتور، ولكنه لا يحافظ على وطن ولا يبقي على الكيان مهما حاولنا أن نتصور بأننا ندافع عن الكيان الوطني الإريتري. وشكرا. شكرا أستاذ حسن. أوكي، بعطي فرصة لشخص آخر برضو في الآخر ممكن تعلق عليها أستاذ فتحي عشان نكسب الزمن. ما في مشكلة، كويس. ممتاز. كل التعليقات اي نعم سجل اذا عندك اي تعليق تسجل فيها. بس بالنسبه للترجمه نترجم اول باول ولا نخليها في الاخر؟ قرماي كي بس حكا تي مترجم بغتها يكون بحصر زباله بس بحصر زباله ناي دكتور حسن سلمان قدامي نجر سلام معكم يكون له إذا تبغوا دما أمسكينه مخلياته نزيز اللخنات بتراعيه إذا تبغوا زيمو ويز أو اعتز مقربو فتحي بتعمين أمسكينه مخلياته قلوش يود تزبها الزلو حدا حسابه يقدف نبتنا كال حسابي العام زي كونه كل حسابه حيزو نختع يقرب مو نلزبن نختع بالكافة سالساي أمراس من قدي نمفتاريو نحنا بتقلال كل جزية عب مقالح نايتي سرعات نبر كابنا هنا تبقيسنا نزارب له قداي يكون سلازي كل جزية زي تي سجمنا يو إذا دما من قداي هجرنا نجزع رسوا حتى يخبر بعتب كن حزون كن مالت كن كاتاتلون زي جبرنا يو نحنا تبقسو انتاي خبرالو زي كونه أبتي قبر ملسن مقالح نايت سرعاتي نالف سلازي نحنا نجزع رسا نزي توسيدو زلو تأتيو زلو الأولويات من كل خال يو إلنا ممكن زارب عارفين نجزع رسو حتى الكايو انتايو نابزو توي سممع مسابي انتايو كنتات بسبين إثيوبيا زلو بخمي مخنياتو أبزو كله تبسيح نزبل أبزي نحنا نجزع رسو فسيمنا زخونه يكون مبرهن زي توحبنا عينا كالحزب سلازي زي أبزيه الولوات نزي تكبارات زي نزفصم زلو نلولاونت حاسبون نلولاونت بتقرقيرن يزو قبريل كاب وداي لاونت الكام الزراب نجزع رسو أشجاري مخنياتو يترفدو نتلولاونت نتكالس نجزع رسو سلمنتا يزقبر زلو مانم سب أفلتو زلو يبلان الأولويات نجزع رسو بشنخ حق دحري مالت ناس إنت نيرترا تبي حقاو شنخاتو مستنا علم زلوا زمدناتاتن ركباتن حالتي حدا الأولوي هاجر كوينو مزناتاتو خا أب ناي حبار زمدناتات
ينبرون كالي وين تي هزباوي وكلنا نجزء خالي والأولويات تي مالت هزبي وانا ناي سلطان كوينو زهبكا ترخبو كلنا كابت هزبي إذن تي كال أي الأولويات تي سالساي وين نيرو أنا خم قليل استعبيلوني بزخوانه سلازي كابز كله وسعيو تي زلومي الأولويات مزاربولو زلنا إذن كلاتهم زياتهم أباتهم زلنان زياتهم بزملكت أيقونن تقداي الأولويات التحاحزانة سلازي بسم كل خال الأولويات إلنا جن نبزين فلتو نجر حيزنا زخيد زلو سرعة كن كلاخل زين جزار سو كوي يوأي بلن بوجنين شكرا أستاذ جرماي. أوكي الأخ الأمين عطا 3 دقائق بجاكم نتي مترجم يكون كله ما كان دوري أخ الأمين؟ ناديتك أنا الأول. أوكي تفضل. سوري كنت مشغول. معلش الأمين بعطيك فرصة بعد صلاح أبو راي عشان هو في الشغل له. أيوة شكرا جزيلا. تحياتي لك أستاذ الأمين، وتحية للأخوة كلكم الموجودين في الروم، وللأستاذ فتحي عثمان. شكرا جزيلا. والله طبعا أول الأخ فتحي شكرا جزيلا لهذه الندوة الجميلة بصراحة ولحضورك، والأستاذ فتحي للأمانة يعني أهمية الحوار معه ينبع من ثقافته الغزيرة وإنتاجه الغزير في الكتابة، ومن هذا الجانب نعتبر أنه شخصية مهمة ما متفقين معها على الأقل نلتقي ممكن يجب أن نلتقي على الأقل في منتصف الطريق يعني. وهذا مقدمة لأنه بس هو كنت زي تقي سني يا أمين. Just give me 2 extra minutes. Okay, thank you very much. المأخذ أو الاختلاف اللي يجي حقيقة أول حاجة إنه أستاذ فتحي ما شايف له كتابات. أول حاجة ذاته بتحذر من وياني ومن الدعاية السياسية وما ظهرت ما بعد الحرب، النوايا المدفونة، ومن قيادات ومن الرئيس ومن الجيش اللي يغنوا بالآلاف المؤلفة في استحواذهم على إريتريا. هذا الحرب ما حرب بتاعت سياسة أو إخضاع دولة ثانية لسيطرة سياسية، هذا حرب دار تزيلك من الوجود. الحذر نفسه بأنه هذا الحرب وصلت في خانة وخط أحمر عند أستاذ فتحي عثمان ما موجودة. أنا شفت مراجعة جميلة جدا جدا يعني الأستاذ صالح قادي يعني بيتكلم أهلا وسهلا، لكن دائما يرد على هذا الخطاب المتجاوز الوياني، يتكلم فيه ويرد عليه. شايف الأستاذ ياسين محمد عبد الله في النهاية برضه يقول يا أخي إن الجماعة دي قاعد يتجاوزوا خطهم الأحمر، ويجب أن يقف الخطاب عند هذا الحد ولا يجب أن يتجاوز السيادة والوجدان الإريتري. الأستاذ فتحي عثمان حقيقة بثقافتك الغزيرة يا أستاذ فتحي، وأنت كاتب على مستوى دولة بالمناسبة مش أي هاوي وكذا يعني حتى هذه المحاذير ما نلقاها. كون أستاذ فتحي عثمان يقول إنه الجيش الإريتري غير وطني أو إنه هذا الجيش كذا أو إنه يعني ما تتسق مع الثقافة العالية التي تحظاها يعني. والمخاوف من وبعدين أنه حتى المشكلات الكبيرة اللي قاعد تحدثها ويانا في الداخل الإريتري من حصار سياسي، من حصار اقتصادي، من حصار تصدير أسلحة، من التحديات اللي قاعد تصنع في داخل إريتريا والنظام الإريتري، خلقت نظام ضعيف متكلس في إريتريا. أنا ما أبرر له ولا يمكن أبرر وأنا دائما معارض، ولكن أيضا عندي النظرة تقول والله إنه هذا النظام أيضا دخل وخضع لإرادة سياسية دولية غربية أمريكية وويانية في إخضاع الشعب الإريتري وإزالة كيانه من أجل الاستحواذ. أين الأستاذ فتحي من هذه المخاطر الناس اللي قاعد أتكلم فيها؟ بس أنا من هذه الأهمية بس إنه دائما أنا وأنت أستاذ فتحي، ولكن دائما أنت في الاحترام والتقدير والحب. يا أهلا وسهلا بك وشكرا جزيلا أستاذ. شكرا أستاذ صلاح. ما خلصت إلا في 3 دقائق، أنا كنت خايف يعني. شكرا جزيلا. أوكي. أخ أمين معلش ممكن
مداخله. صلاح استاذ مشكله علي، لا دقيقه الامين، انا ما قاعد اتكلم. استاذ علي محمد صالح رافع ايده لفتره طويله، يمكن ما يعرف يستخدم التكنولوجي، فلو اديته فرصه يا ريت. اوكي ممتاز. علي محمد أيوة. صالح. السفير. اوكي استاذ علي محمد صالح ان شاء الله بعد. دبلوماسي. اوكي استاذ الامين عطا. فتح مايك الامين. اوكي اسمع له هنا؟ هو سمع لها. اوكي بقدم بحث زبل نخل خاطم سلام بالمهنيات الجن مغتر استاذ فتحي عثمان طبعا كله تي تاشمكو امونغ مثل مهنيات تشرح جن سمعي كله انت اخبل كلتين سنقرات هذا معنا زي قد الزعباء هذا هات خمسة ساعات تجازل سواء أنتي إساس نمني زقلقل خاب مجمر تجميل إيه إساسي نمني زقلقل حتى الزبالة أنت داني ناي بحكي ناي إرترا لولا نسم إرتان لقد سخوينه أبدو جزءاتهم كله نمنتايو national reconciliation ويكا مثل كل مثل هزبو يخون مستوى مسوز قالت نبرو أب هزبا قنبار يخون ولا مستي أب جاسبورا زلو تقاوم زلو ممزحتنا عاكرا يخون مسوء بحابار كوينو نمنتاي جلا أنفذنا كواعد كذا نزوج إذن مسويانا كايدو زلو كايد نهاجر نمثل خاطر أخوين كابو ترفنت أزول أنا إذن تا كميك تقول صوصا أنا أنت أزول ثلاثنا ثلاثة يوم حادث إساس ويانا أوكي كذلك إثيوبيا أمحارو مثل أبي كومون أمريكا ثلاثة يوم ثلاثنا إرتاح اللونة تسيمهم زيدلو قد قدم جميل ناي بعد ما بعد إساس ويانا يبون أوكي بعدو ويانا يتبرك الذهبون ناي ويانا ما مخنيتا ناي توقعت أيقونة اسمه مخنيتا زكاية زلن تايو نسنات هزبان زي تأكمو بقى كاتيا خاني يتبركت نويانا المهادي فلذي إساس ويانا إساسي تقرأ تقريني ماتي بعد إكماني محبر عند الناس آني قنا عبد خميج كما جرى قلت دي زلو حجي كله كنتات هاجرنا سلمتاي كلا أجزاء كله إساس كي تدالوه نخص عاريو ويانا قد بركت بي إذا خميت قلت هذا مخنياته حدين عرف توقي تجميره ويانا أمريكا بقولنا الله أبر هاند الله كل نقرة يتقدمي علام أنا ويانا ثاني نمحارا حقوق من صغار يكون أنجلي يكون تاني عيونك في الفيل وتطعم في الدلول تزلوا ناب محارا ولا ناب كذا زي كون علامهم عباي تقراي من هناك السؤالي عبد كمالي الأمين كان هو كمالي أب أدي ستاندرد إن أو بي إن وتي زلوا كمالي وتي نبرة أبي أحمد ويكاني زي من خاصتي مفتي قال دولتي زلوا أفنيانا إثيوبيا talk with Tigray is open زبل إعلان غير له أب أدي ستاندرد إن أو بي إن رأيوهم إذا دماني نويانه صبوغ عدل إيو إذا خميت قلته مغنياته ويانا اوكي الامين دارقا برهتي هذا لا تنكيو حبيبي برهتي ويانا مس ذهبوا انتو لنتاي نو نحنا مسابي كوكل من دحفنا كاستا اكل نسوهاني او ايو نتي غومو نا يو ان نا يوروبيان ويكانا يونايتد ستيتس كوينو نا او ايو نتي غومولو لذيتات خميت قلته اذا هجت بركت نويانا ديكون ابدي اساس عبي قد يتعاوتالو أبي نمحارا جنبر خود دلدماني نمتاي ثلاث يوم أبيين إساسن أبناء لونة إسرا شكرا الأمين الأمين
هاي كتبنا تخيل شكرا بروهاتي ندلوات نحطوقات ثانك يو فيري ماتش قدم قرماي عبدلك بكاموني ناي كلتي أم ترجم من حتيركا تحرير أستاذ فتح عثمان تعليق عبدلكم. اوكي ناي صالح براي ديانا راح كي هو صالح اوكي صالح براي قداي نجر مسجانا يقولون تجزانكم ون نفتحي عثمان نابزي ممساو مونزي عينة مدبن نزس أو عيتن حزوم مساو بتعمي مسكنو بتعمي صبغيو أقداسنت كألو مسفت عسنان مزتاي مالت مسألتي عميق فلتاتون مسؤول تايت مميات تقامي إلى يزأمن أب صحفوجن وأنا زملكت صحف أي بزح أي رأيخون وأي رأيخون حدا جانا وياني كيح مسمر مسجارو من كوتا بزح بزعبهم زي صحف دقر يلون وياني أب إرترا ويتبعبي يوم عبي شجرنا إرترا وياني نهلونا إرترا كان إرترا حجي يخون قدم يخون نساتهم يمتعبي شجر جن بزعبازي أب إرترا زلوا زقبروا نجارات أي زارم وياني أب تزحلف وانات نجزارسو بنتي أب إرترا زلوا سرعات أب بقاديو بخال كال نجاراتيو نجزارسو أنا علمك كل خايل يكون كونجن أبزي زلوا كنتات كوردن أبزي زلوا كنتات كحسرن نزي زي قبروا زلوا تكبارات نخجبرن كابزي دفافو ويمسلزي أزي بزعبازي حوي فتح اسمان دي صحفون دي ذهبوا حسابن يلن يزبل بحصر زباليت متان استيقبلوا كابو زي حونا تسيلو زحطته يقول طبعا إساس يخدم مين لو كان إساس تهمه سيادة إريتريا لماذا لم يسعى إلى ترتيب البيت الإريتري قبل الدخول الحرب مع وياني ولكن إريتريا أيضا أنا أرى أنها لها ثلاثة أعداء هم النظام في إريتريا والوياني وأمريكا هذا هم كله أعداء والآن أيضا لماذا يدخل هذه الحرب دون الاستعداد الكافي السر من وراء هذه الخطوات هي أن يخسر الحرب وأن يسلم مزيد من الأراضي للإثيوبيين فهي كلها هذه هي يعني أنا أراها هي مؤامرة على المصالح الإريترية أو على السيادة الإريترية فأنت كيف تراها وكيف وما هو ردك حول تساؤلاتي هذه؟ اوكي تفضل استاذ فتحي اذا عندك اي تعليق ولا شيء. جدا بالنسبه لمداخله الدكتور حسن سلمان اتفق مع الدكتور حسن باعتبار انه بس استاذ قرماي معلش ذكرك يا استاذ. نعم اوكي في اشياء ما ترجمها يبغى يذكر. ايوه بس نقطه مهمه كانت استاذ بتقرينيا قرماي. ايوه اوكي بتقرينيا ما غبتنا ادعي كنت اقول انه يا استاذ قرماي انه الصراع مع وياني ما صراع مع السياس ولا صراع سياسي ولا عايزين يخضعوا السياده الاريتريه لوياني. هذا الصراع بتاعت يعني عاملين كلام انه اريتريا حقتهم هي يعني صراع وجود هو مع هذا المهددات الكبيره والخطيره والطرح الخطير مقابله الاستاذ فتح عثمان يصمت. شكرا جزيلا. شكرا. ناتي الله زي ترجمت تصنع يودينا لونات قال امين اقاريتو يو اي ترجم الامين اقاريتو اي ترجمن كقصليو اتي تاعي صلاح ابو راي اتي مسويانه زلو غريتشيت بوليتيكاو غريتشيت وين ناي ربحتات غريتشيت يكون مسويانه زلو غريتشيت ناي ايرترا تبصحني غريتشيت ولا ايه هو بزعبازي يعني بزعبازي زخونه يكون تقلص ريكا يفلطني زي حدغنيا زخونه ነገር سي بزعبو اب صحفكا انبينا يفلطن ساعه قداي ما يلامين عطا ترجم مامون انا ما فهمت انا مو كدق ملكات
نانو بحان بلا تا نطبي مكنياتو كل خنحزو بزح أداء ولا أنا بزح أتريفيد أبو عري كانت very important هذا حكي هو مع توتي ذلو هذه من ممكن بعرب بلا بعرب هاي كلام بلا دينا مفتي أبقى دي ستاندرد ان او بي ان نا اورومو دوتو أبكالا يوتنا أبقى خلتي دوت انتاي Ethiopia is ready to talk with Wayana's group. Okay? At the same time, Wayana Khani, مرتي يبغى بهذا الانتاي نحن كوك اللي بنحرفينا أمون قلنا ناي أمريكا وناي يوروبيان يونيون وناي UN تزيكونو نقبلنا إذا هاني نسي ريفرندم كقربو دي لمدلو ناي لولا ونس عباي تقرأي يا جماعة مش معقول الامين حجي تحتو تي حساب تاخ قبرو اليوم كم زلو انت تاخوين الساعات من لسولها مالتي نانو هو مو ابدس انت ريتو لك اخم جورناليست طبعا جرماي نتو كلتا قصنا حدا قرش غير ازريوم علامه ناي سياسه فوركي ولا بزوق ازم تاون نتوم من سياسات نمتناتن نمتفا ارتراويان نت تግራይ ትግርኛ ዝብል ዕላማ ንዑን ክዕውት ስለዚ ብፅል እዛ ኣትዎ ዘለዎ ጉዳይ ዘይኮነሲ ክልቲኦም ንሓደ ዕላማ እዮም ስርሑ ዘለዎ ያታ ሓሳብና የልአምን ዓጣሓይ ተኻልኣይቲ ግን current affair current situation ዘሎ ናይ ኣዲስ ስታንዳርድ ኤን ኦቢኤን ሰሚዕካ ኢኻ ወያነ እንታይ መርገፅ ሒዛላ ኦኬ ዝብሎ ከዓኒ ናይ ኣቢ كوف كبد دحر خبرت ممكن إذا خاني قلبت كاتلا حدش ونسات تفكر ذول يمه إذا خاني تبرها لنا. أوكي شكرا اختصر قرماي. يقول طبعا الأخ يقول إنه دينا مفتي هو المتحدث باسم وزارة الخارجية الإثيوبية كان تحدث في منصة هي يمكن تابعة للأورومو إنه انه الاثيوبيا انه الحكومه المركزيه طلبت انه ان تجلس مع حكومه ويانا تجراي وهم طبعا قالوا يعني مبدئيا وافقوا على الحوار ولكن يجب ان يتم تحت مظله امريكا والاتحاد الاوروبي وليس الاتحاد الافريقي وهذا يعني ما ادري بعده هو يقول ريفرندوم ما فهمت انه الريفرندوم ده يعني هيعملوا ريفرندوم ايوه انهم عندهم نوايا بتاع انفصال وكده على اساس اوكي خلاص ايوه لا فهمت اوكي تفضل استاذ فتحي. طيب نبدا بمداخله الدكتور حسن. الاشاره من الدكتور حسن الى انه مساله السياده متعلقه بالشرعيه السياسيه هذه اشاره من رجل متخصص يعني الدكتوراه عنده في السياسة الشرعية. السياسة الشرعية مش المقصود بها يعني مثلا السياسة المرتبطة بالشريعة الإسلامية، لا، أسس الحكم. يعني حتى الكتاب الثاني الإريتريا والشرعية السياسية هذا الكتاب يتناول مسألة السيادة في الصميم 300 صفحة كلها تتناول مسألة السيادة وحكم الشعب. فنقطة واحدة أتفق فيها مع الدكتور حسن وهذه النقطة يجب أن ننتبه لها. إلى أي مدى إسياس أفورقي خطير على إريتريا وربما خطره أكثر من الخارج. أنت عارف الخطر جاي من وين؟ الخطر جاي من أنه نحن لا نعرف نوايا إسياس أفورقي في 30 سنة من الحكم، لأنه الاستبداد يقوم على التجهيل والغموض. نحن لا نعرف إلى أين يأخذ إسياس أفورقي إريتريا في سنة 95 في سنة 2005 في سنة 2021 لا نعلم. وأتحدى من يجي ويقول بالله من يعلم فليخبر من لا يعلم وأنا أول الجاهلين. خلي واحد يجي يوريني بس إسياس ما هو الذي يفكر فيه بالنسبة لإريتريا.
هذه نقطة. النقطة الثانية أنتقل للأخ صلاح أبو راي. صلاح أبو راي، أول حاجة يعني أنا أتوقع مداخلتك مهمة، لأنه أنت الشخص الذي يعني دائما آخذ وأعطي معاه، يعني في بعض الأحيان بحدة. أول حاجة حواري معك فيه ميزة من ميزات الاحترام لشخصك الكريم. صلاح أبو راي شخص شجاع ويطرح رأيه بشجاعة وبوضوح بدون لف ومداورة، لدرجة إنه بعض الأحيان يعني يصعب عليك يعني فهم منطق الطرح حقه، يعني من شدة ما هو حاد ومباشر وواضح. وفي هذه يحمد له أنه هو لا متلون ولا شيء، هو يقول يا أخي أنا دافع عن السيادة وأمشي السفارة وأحمل السلاح، وهذا وضوح، ويعتبر إنه الوياني خطر وجودي على إريتريا. ممتاز. أنا من الناس اللي أعتبر إنه هذه الدعوة موجهة لهم صلاح، على اعتبار إنه أول حاجة شجاعة الطرح وإمكانية الحوار. أول شيء يقول هو إنه أنا ما قاعد أحذر من المخاوف. يا أستاذ صلاح، أنا بتكلم بصوت المنطق، على الأقل هذا ما أظنه في نفسي، وصوت المنطق عمره ما كان أعلى من صوت العواطف والهيجان. عشان كده صوتي مش هينسمع ولا اليوم ولا بكرة ولا بعد بكرة، لأنه الطريقة اللي أنا قاعد استخدمها مش مرغوبة أصلا، لأنه هي منطق، والناس ما بتحب المنطق. الناس عاوزة تجي تقول لهم إريتريا أولا والخطر جاي وهو وكده. عشان كده صوتي مش هيكون مسموع. إنما خطر وياني إذا كان أنا كتبته سنة 2014 في كتاب أنه الخطر الوجودي على إريتريا دوما يأتي من الجنوب، والجنوب يشمل الوياني ويشمل الأمحرة ويشمل غيرهم، لأنه نحن في تاريخنا كل التهديد الوجودي كان يجي لإريتريا من هنا. وكنت أقول إنه حتى حللت في إنه استراتيجية الوياني خلال 30 سنة مثلا أو 20 سنة عفوا من الحرب مع إريتريا كانوا مقسومين بين الصقور والحمائم. تمام؟ الصقور والحمائم ناس أتقان وسامورا وجماعة كان عندهم رؤية إزالة إريتريا تماما بالعمل العسكري، بينما ملا الزناوي كان يظن أنه إخضاع إريتريا بالسنوات الطويلة من العقوبات والتضييق والعزلة وإلى آخره والنظام حينهار والبلد حتنهار. يا أخي أنا أعرف هذه الحقائق وأكتب عنها وأقول عنها، لكن ما أستطيع أن أصرخ بأعلى صوتي، يعني واضحة جدا. أنا أعرف أنه هذا خطر، لكن الطريقة اللي قاعد تستخدمها الناس الآن بأنه إريتريا أولا ويجب الدفاع وكذا تجيب نوع من أنه كثير من الناس صوتهم ما يكون مسموع. والآن أنا أقول لك بوضوح، إذا كنت تبحث فأنا موجود وكلامي واضح أن هذا الخطر موجود. وأنا قلت في أول الندوة المعادلة الصفرية التي أنت الآن قاعد تقولها، قاعد تقول إنه الناس هذول خطر وجودي، لكن ما قاعد تقولوا إنه المفروض نحن نزيله، لأنه أفهم من كلامك بما إنهم خطر وجودي يجب أن نزيل هذا الخطر الوجودي. خليك واضح وقول الكلام على أساس إنه ألف تستلزم باء زي الحيثيات المنطقية. معناها أنت قاعد تقول إذا هم خطر وجودي المفروض نحن نزيلهم، يعني أنت قاعد تجي في نفس المعادلة الصفرية اللي هم متبنينا إنه نحن نزيل إريتريا. طيب هذا خطر موجود ونحن نزيلهم ولا هم يزيلونا؟ طيب وين الإمكانية لعمل هذا الشيء؟ هذا سبب أنه أنا قدمت هذه المبادرة، لأنه أنا حريص على أساس أنه أفكارك هذه وأفكاري أنا تلتقي في مساحة وسط، مش أنت فقط كل الذي. لكن في نقطة أشار لها الأستاذ الأمين عطا، اللي هي إذا كان السياسي حريص على الدفاع عن الوطن استراتيجيته كان المفروض تكون مختلفة عن طريق مصالحة وطنية. رجاء يا جماعة أي واحد قاعد يسمعني الآن يركز معايا شوية في النقطة هذه، أستاذ قرماي كمان على أساس الترجمة تكون مضبوطة. إذا كنا نحن السياسي قاعد يقول أنا أدافع عن السيادة الوطنية زي سنة 98-2000، الإريتريين في الداخل والمهجر كلهم تم جمعهم، الأطفال طلعوا سندوتشات المدارس على أساس يدفعوا الدفاع عن الوطن، النساء طلعوا الحلي بتاعهم والذهب ويعني لدرجة إنه الأطفال كانوا يتسولوا في الشوارع عشان يلموا فليسات أو قريشات
كمان لغوات الدفاع الإريترية سنة 98 2000، وهذا كنا حاضرينه في أسمرة وفي الرياض وفي واشنطن وفي لندن، أنت ممكن تكون حاضر الأخ صلاح. الآن ليش إسياس أفورقي ما يجي ويدعو صلاح أبو راي ويدعو نوري محمد عبد الله ويدعو سعيد عثمان ويقول لهم يا جماعة أنتوا بما أنكم قاعدين تقولوا السيادة الوطنية أهلا بكم في سفرة بلدكم لأنه أنتوا وطنيين؟ ليش ما يقول هذا الكلام إسياس أفورقي؟ لأنه هو ما بيعتبرك أنت ذاته مواطن، للأسف ما بيعتبرك مواطن وعندك الحق تدافع عن أرضك أصلاً. فكيف تكون أنت معه في خندق واحد؟ إذا كان المفروض من الواجب يعني هو يكلم سفيره في لندن ويقول له والله أنت المفروض تركب سيارتك وتمشي لصلاح أبو راي، لأنه صلاح أبو راي قال أنا مستعد أجي السفارة وأدفع فلوس على أساس الدفاع عن الوطن. هذا موقف وطني المفروض هو يحمده لك ويشكره لك، لكنه لأنه لا يعترف بالآخر فهو لن يعمله أبدا. لهذا السبب السياسي مش هو القائد الحقيقي للشعب الإريتري، لأنه قاعد يظلم نوري محمد عبد الله وقاعد يظلم سعيد وقاعد يظلم الناس اللي هم قاعدين يقولوا هو واقف على الصح بدافع عن الوطن. حتى دي ما عاوز يعملها. ليه؟ لأنه ما قاعد يدافع عن الوطن أصلا. المسألة هذه أرجوكم بالله تفكروا فيها. والأخ الأمين عطا جابها، يعني هذه النقطة جابها، لأنه سياس قال المفروض يعمل مصالحة وطنية، لأنه ما يعترف بالآخر أصلاً، لأنه مش عاوز حد ينازع الحكم. بعد ذلك إريتريا هل هي بالنسبة له هم كبير؟ مش هم كبير ولا أي حاجة. لو لقى تسوية اليوم بأي شكل من الأشكال هذا كله حيكون، يعني لو لقى تسوية مع الوياني اللي يعتبرهم خطر شو اسمه والله ممكن يقبل بها ما دام ما هو موجود في السلطة. هذه خدها مني من اليوم لبكرة. لكن المفروض السياس يبلغ سفاراته في الخارج يقول لهم يا أخي كل من قال الدفاع عن الوطن في هذه اللحظة المفروض تحملوه في راسكم هنا، تمام؟ ويفتح المطارات ويخلي الناس تجي على الأقل تشوف بلدها وتساند جيشها في هذا الوقت الصعب. ما عملها ليش؟ لأنه مشغول مثلا بالدفاع عن الوطن. والله هذه جاوب عليها أنتم. لأن أنا بعدين في نقطة تانية مهمة يا أستاذ صلاح، إذا كان هذه الحرب حرب وطنية كذا يترتب عليها كمان واجب أخلاقي. يعني مثلا الآن أنا ما بقول لك أنت بحكم السن بحكم العمل بحكم ارتباطاتك العديدة ما بقول لك المفروض تمشي تقاتل أنت في الجبهة الآن، لأنك أنت متبني طرح الدفاع عن الوطن والوقوف مع قوات الدفاع الإريترية وكذا. لكن واحد يجي يقول لك يا أخي طيب إذا أنت ما تقدر تمشي كموقف أخلاقي رسل ابنك عمره 20 سنة ليش ما يمشي؟ لو سألتني أنا أنا حامشي ولا لا حرسل ابني فتح عثمان. لو سألتني إنه أنت حتمشي أنا ما حامشي لأنه ما بعتبرها حرب وطنية. طيب حترسل ابنك اللي هو عثمان اللي عمره 20 سنة يدرس في الجامعة تقول لي يا أخي دافع عن الوطن؟ ما حارسل. الآن في البعض حيقول لك فتح عثمان خاين. لا أنا مش خاين، لأنه أنا بس أنا بعتبر إنه هذه حرب سياسة أفورقي وأنت قاعد تعتبرها الحرب الوطنية. إذا كنت تعتبرها حرب وطنية يجب أن تكمل أنت كمان استحقاقات هذه الحرب. أنا هسي مكمل استحقاقات الحرب بالوقوف ضدها وبمنع أسرتي من إن هم يأيدوها مثلا، أو ابني ما يمشي يقاتل. لأن اليوم ولدي لو جاء قال لا أنا رايح أقاتل حقول له أنت مجنون. فهذا لذلك النقطة الأخيرة أنا أتفق فيها مع أستاذ الأمين عطا. نعم هؤلاء يشكلوا خطر على إريتريا، الوياني من جهة وأمريكا من جهة ونظام أبي أحمد. هذه حقيقة أتفق معك فيها. وأنا أقول لك الصمت الذي تصمته الولايات المتحدة الآن في اتجاه الوياني نحو أديس أبابا كان ممكن برضو يحصل في حال اتجاه الوياني نحو الشمال الأسمر. برضو الولايات المتحدة كانت حتصمت برضو. معناها إيش؟ معناها في تواطؤ. إذن مين هو المستهدف؟ هل المستهدفة هي إريتريا؟ إذا كانت إريتريا المستهدفة الأمريكان مش غايب عليهم وين كيف يستهدفوها، لأنه أصلاً استهدفوها بقرارات والعقوبات اللي كانت في 2009 و2011. الآن المستهدف بالنقطة هذه. يعني أنا أديك مثل العقوبات المفروضة على فيليبوس. البعض مثلا يقول لك يا أخي إيش هي العقوبات هذه؟ هي من ناحية ممكن فيليبوس ما عنده ملايين في البنوك العالمية وما يسافر بطيارات خاصة وما عنده جيش كبير، لكن تعرف
الكارثة بتاعت هذه القرارات هي إنه لما ترجع تقرأ الصيغة الإنجليزية للقرار بيقول لك لأنه يمثل كيان تسبب في كذا وكذا، يعني المستهدف فيليبوس ومين؟ مع الجيش الإريتري، لأنه يمثل انتيتي. كلمة انتيتي يعني كيان. الكيان هذا مين هو؟ هو قوات الدفاع الإريترية. يقول لك يمثل كيان ارتكب فظاعات في تيغراي. شوف، أرجع للنص الإنجليزي مش الترجمة العربية، النص الإنجليزي الصادر من وزارة الخزانة الأمريكية. طيب إيش مدلولات الكلام هذا؟ مدلولات الكلام هذا من ناحية إنه إسياس أقصى فيليبوس بعد كده أصبح برا اللعب. يمكن يكون قائد الدفاع ولا قائد هيئة الأركان، لكن ما عنده أي طموح سياسي مقبل. كده كسر جناحه على الأقل سياسة فورك. وفي نفس الوقت استخدمها بأنه والله هذا استهداف للجيش الإريتري، وهو فعلا استهداف للجيش الإريتري، لكن هذا الاستهداف ما تم إلا بعد ما كان الجيش الإريتري هناك. يعني لو كان الجيش ده في بادمة ما كان هذه القرارات طلعت مثلا، أو كانت طلعت بشكل آخر. فكونه في عداء وفي خطر يا جماعة يجب أن نكون واعيين بأنه نكون يعني مش زي ما بقول صلاح إبراهيم إنه فتح عثمان يصيح ويقول وصوتك مش مسموع. يا أخي أنا ما أقدر أكتر من كده. أنا بقول هذا الخطر بالكتابة. يا أخي خليك من اللغة العربية، في مقالات باللغة الإنجليزية لناس غير إريتريين حول هذا الموضوع. يعني ما أتوقع يعني إنه الواحد لازم يدق يعني إيش اسمه عشان. فهذه النقطة مهمة جدا، وأرجو إنه النقطة يعني على أهمية، يعني إنه السياسة لو كان يحارب من أجل الإريتريا أو كذا، أو لأنه هو يستدعي الإريتريين، لكن هو أصلا ما عاد قيمة للإريتريين ولا شيء. شكرا أستاذ فتحي. تفضل قرماي بحسب البلد. ني صالح ابراي بتعمي كاب بالت كاب زخبرون كاب زمسغنوم يمناتو صالح بتبعاتن بجلوسنتن يون حسابو زغلص بزخونه يكون اغاطامي حسابو اب زغلصلو تحبيون اي فلطن اب تختع زبلو زلخون مسكم وزا مسلو سبات تبعات ناي مكتع تبعاتن دلونتون وين الو أنا بزح كسمع عيكلن يتزبلو مخنياتو موجت مالت زقدمن سلازخونه إذا خاب بزح كرد أكاد خيل يلون سمعتات زلع علن شاوتا إذا سمعنا نجارات أنت داك سمع كان كاي وكسر سمع كاسخن أنا جن كوب كصحفن كوب قبلن عيك إلن يكشجرنا يهلوننا يوم أيبلن مخنياتو كم نوح وانا تحيزه بزعبا شجر إيرترا هلونا شجر كونو خابز خلو حالتاتن شنخاتن ووجناتن أبصحف كل وانات شجرنا شجر إيرترا كاب دبوب شنخ دوباتاز بتجس شجر يوم إلى إذا ما نعتاتهم كالأوتم يتغلب أب تفعل عليه وانات وين بستفعل عليه من قد خرجهم كلنا ويعني مالت شلان رجع بيتن عينة تعشميهم نيرهم قال يوم كتحرز دليو قال يوم كأ بالفلوس تايزارو بزعباز كلهم أسفيحة تزاريبا صحيفا إيه إزي هلو النازي إزي آتهم نسولنا شجر بحالا إيه حجوين انتخونا قلنا هلونا شجر كابكونو كمتي نسخات تبلو ويكم تسخاتكم تبلو نلقصهم ديوتين تي موجود أنا أبزم وقت زي السامع زلهم غيرته زي زيرو وسيت صوتا زي وي زيرو سام جيم زي بتعمي حدا جنيا أيو سلزي زي تردوا لي فتو شجر أيكون كون شجرنا يوم أيكون كون زبلزل أيكون كون زبلزل شجرنا يوم كنك شجرنا خاب كونو كان القسم علنا خاب زبل نصوم كا شجرنا يوم كان خاب كونو كان القسم علنا أبزبل أزي كونتات إزي يتعبي شجرنا نجزا رسو نازي شجرنا زي مفتح كن رخ والله علنا كالتيني
إساس كله تزقبرو ذلو حجي نسلطان عدميون من واحد انت زي كوينو بزح ناي ويانا نقرأ زي شجرون زي ستايز بلون لومي انت دا كنسامع مساخاي لومو سقاب صباح وين كي تصبي لومي إننا قويم ساعتهم كسامع كم زخل تراي سلطانو زناوحن هلاونو زرقاقصن زلو كنتات بزلو انت دا كخدلو خوينو زي قبلوا مخنيات ولا حانتي يلا زعبال أولونت كنزارب كذا قلنا بتسعن شمونتن كل شيء زنبرة كنتات اسكنابون مبلس أبتوانتي الأولونت إيرترا تدفيرون الأولونت إيرترا يتوفر على مستباهله هسانك والعاسبيتي عبيش كشيخ يترفه سقاب كان من قد إن دالمونون عتق سراويتومن سق سراويتومن مالت كوادق وصنيحهم لومي ذا انتاي ترخيبو إذا كنتات زي ترى ولو إن تسرعت نوعو كنتات تدفيرو كنتات الأولى التدفيرو الليلو كزارب زي بقى مخنياتو ويون نظام كلهم كمتي حتى تايز بولو نمنتاي انت دعان الأولى الناس قدس كوينو نتهم كلهم دك هاجر صاوعيت أقربو كله بب زلون عدو مسيون عدو خكالاخلن عدو قبرن زيبن زبالو لك عزي مخنياتو كمو اي قبرني مخنياتو نعنا وينزا ابدق زلو كم ود هاجرن كم هاجرت بصحون اي فلطون ايو لومي ابز وانزي نظم كلهم من تلاونت ايرترا نابلو مالت كل حسابهم كله كالستات الدمساتهم زسمعوا زلوا بحق إنه لو نتهاجر زقدس نيرون تزخونه أبتزلوا هاجر بزقمتو إمباسيتاتو أبيلو كبس حومن نعون هاجركم تخلقوا لا قبلومن إذا تقبلوا وزلهم كمجوس زلوا يقبلون متراعجن إساس زدليون زقربون سب يلون ونحنا كم هاجراويان مخانا أعمل أنا بوجني أنا أكيد ودي أكيد جن كمزي لو نتدفيرو مخا إذا سبزين لو نتي كلا سالون لو نتي كلا خل الله ذبل إمنت أنت زهلون نجن تخبروا زخيل مجبركو جن بنفسي أنا يكون بيتسبب يكون نبزي زوجزي وجنا أيكونان وج أيكونان كابز باليه معناته كمز خوينيلو وواقع الله خويلون لو نتكلاخل الله خويلون عديمون سويعون أي فلتن إتا هجر ناتو ترايا نبين ترايا وياني أمريكا أبي شجرنا يوم زبركا هو أمريكا مردي حجي أبز بلوس خونز دلو أمريكا نويانين عديس أبا قصم كسوس إلى التريوم زلا بزي مخنيات أيكونن إزي مقصقاس زوين أسمرا قصو انتدعى تبقيسوين بخم درجة إلى التريوم وخانا إذي أبقمت كي أتو علو نقل دارسو أبزي لومي إتعب لي فليبوست وسيدو زلو القدا انت داريخنا في اللايتي حتى إنجليش حتى بتعمي حدقين يا زخونة إيو انت دعات نبيبكم بخوينكم نسوها نسون نزوكله اللاوين زوكله اللاوين زوكله اللاوين تسراوتنا إيرتراي سلازي إزي نقزع رسو تي أب إيرترا ويتسراوت إيرترا أب بعد ما راح تحصيرو نيرو أنت زخون إزي لومي شجر إزي نهلونا نا إيرترا زفتات نشجر أي مثراين سلازي إزي تي جداوين نقزع رسو أقاليل كا زرقي وي فيليبوس انتاي جنزب اللو انتاي يقدس بمزجبة قيم انت تمزجب انتاي سجم اللو بينيت نفاريت فليت نفاريت على توز بالزي كونه اتي كي بالصحن اتي كي مالت كي قدن تدلي دلو اتي سراويتنا إرترا اتي هلاوينا إرترا مخانو كي بروح يوابتنا من حقي زفلتن نتشحفتي بعمقات نزنببون انت عيدولي خمزلو سلازي بلك كمستزبل كايو نتبي السمامة أمريكا شجراتنا ومعراب شجرنا مقانون زي قالوا زي بحللو قداي شكرا أستاذ فتحي عثمان وكذلك أستاذ قرماي. طبعا أيادي كثيرة مرفوعة في تقريبا 17 واحد رافعين أيديهم.
موضوعنا قيم جدا، وكنا توقعنا برضو انه ممكن يكون اكثر من كده. اول شيء ضيفنا العزيز، يعني ابغى اسالك قد ايش ممكن تعطينا فرصه حتى نستمر؟ انا موجود معاكم، ما في مشكله. ممتاز، بارك الله فيك، يعطيك العافيه. واني لك عن سري وضل لهم درجة عصر شمونت دا وحفلوا اللوم على تي وزحات نزي حزنازل لنا ازي اقدس ارستس لزغوني حساباتو من رئيتو تاتو من كفسسو اداوم حفظ بلوم اللو حاو طبعا ناتي تحال عيتي اي حنسب حنسب على امينه ودع متحال اي قلتون اللو حنسب. ايوه ادي ستاندرد ايوه اوكي. ذكروا خلاص. ممكن ارد عليها الان؟ يا تفضل استاذ فتحي. طيب يا استاذ، انت قاعد تقول انه امين عطى انه الاحتمال بتاع انه تقراي قاعدين يقولوا ان احنا ما نقبل حسب ما تم تسريبه او نشرته صحيفه اديس ستاندرد، انه نحن ما نقبل بوساطه افريقيه، عاوزين الامم المتحده تتدخل، وانت قاعد تقول انه هذا يؤدي الى انه هم عندهم نوايا بتاعت انفصال. شوف النقطه هذه مهمه، لانه خلينا نشوف الوضع بتاع تيغراي كمواطنين اثيوبيين. اصلا لما يكون عندك انت اقليم وتجيب له قوه اجنبيه من برا وتضربه بالجيش الوطني حقك وبجيش اجنبي، اذا اعتبرنا الجيش الاريتري اجنبي، في بعض الناس يعتبروا الجيش الاريتري هذا في اثيوبيا كانه هو جيش اثيوبيا يعني. بينما حقيقه اذا كان اريتريا دوله ذات سياده وجيش مستقل وحدود، معناها الجيش هذا جيش اجنبي. طيب اذا كان انت كمواطن انا بستعين عليك باجنبي، معناها انت اول حاجه هتعملها هتفكر انا وجودي داخل الدوله هذه ايش معناه. إذا كان دولتي تجيب ناس من الخارج عشان تقتلني وتنتهي مني يعني. إيش علاقتي بهذه الدولة؟ واحد. اثنين، غير إنه تم الخطوة الأخيرة اللي قام بها أبي أحمد بتخفيض السفارات في الخارج. قنصليات إثيوبيا في الولايات المتحدة، لوس أنجلوس والميد ويست في أمريكا وكده كلها ألغاها، خلى السفارة واحدة، نقص العدد بتاع السفارات في الخارج كله. ليش؟ قال لأنه الإنفاق زايد. لا، المسألة إنه أغلبية هذه السفارات كانت تدار بطاقم من تيغراي. إبعاد التيغراي من وزارة الخارجية، إبعادهم من الجيش، تمام؟ إبعادهم من الوظائف المهمة في الدولة. معناها إيش؟ معناها يا جماعة أنتم ما مواطنين إثيوبيين. استخدام السلاح لإبادتهم أيضا، معناها أنتم مش إثيوبيين. خلينا أوريك حاجة. تفضل كمل أستاذ. ففي هذا الوضع كون يفكروا هم في إن هم ينفصلوا عن إثيوبيا أو كذا، الناس أعطتهم المبرر للانفصال عن إثيوبيا. لو لاحظت أنت زمان دبرسين لما كان يطلع ويتكلم في اجتماعات، كان يكون العلم تيغراي وراه والعلم الإثيوبي. آخر لقاءات كان يتكلم فيها لو لاحظت العلم الإثيوبي ما كان موجود. الآن كون هم يكونوا جزء من إثيوبيا كيف؟ هذا سؤال. وكون يطلعوا من برا من إثيوبيا هذا كمان سؤال. وهذا هو الإشكال اللي احنا قاعدين نقول عليه، إن إثيوبيا من الصعب يعني تاخذ شكلها القديم. أنا أتفق معاك يعني، أنا ما أعرف يعني، ما أقدر أقول لك والله هم حينفصلوا يوم كده وحياخذوا الميناء الفلاني وكده، لا. لكن شوف أنت الأمور ماشية وين يعني، هم كيف يعني بيتعاملوا وكيف قاعدين الناس يعاملوهم يعني. تمام؟ بعدين يعني الاتجاه نحو الاستغلال وكذا، من يدعمه ومين ما يدعمه وكذا يعني، والأجندة بتاعته وتاريخه الطويل وكذا، بعدين يكون هل خصمت من دول الجوار أو كذا، أو إنه في بديل آخر يعني. هذا السبب اللي أنا أقول فيه إنه العواصف اللي حتعصف بإثيوبيا، لأنه الإجابات على الأسئلة صعبة.
يعني صعبة جدا، سواء كان بالانفصال أو بأنك أنت ذاته تكون جزء من إثيوبيا. لذلك يعني ما أدري أنا كيف حيكون الوضع، لكن في كل الأحوال مش حيكون وضع إلا سيناريو كابوسي يمكن يترتب عليه مشاكل كثيرة، وهذه النقطة يجب أن نتوقف عندها دوما بالتحليل والمقارنة والدراسة وكذا يعني. شكرا أستاذ فتحي. قرماية امين معليش اديك اسمشني عمان على شو في لحظة بالله يا جماعة، يا ريت بس تخلونا أدير الغرفة بطريقة الصح لو سمحت. يعني أستاذ حامد حنترجم هذا نظامنا في الغرفة هذه. رجاء أستاذ حامد. تفضل أستاذ قرماي. أمين عطات وتحطها قداسي بأديس ستاندرد وسي نيرو حسب من السال مالت انتاي حسبو زي بزح كستاي كتبلو تخيل هيكونن جن حدا نجر على بزي بيغنا ويسفي تتنكينا خلينا بناي وساي سراويت انت دا نحدا أكل كاز خونا حجر أو سكان انت دا جن حدا جزيتي إذا شجر سراويت إثيوبيا سراويت إرترا إثيوبيا كم نحوس عاي سراويت زي مرأينا ون حدا جزية سجمنا يو جن بناي وساي سراويت أمسيكا انت دا كان مجمع زموس حسب أدلاينتو أب إثيوبيا انتاي وأدلاينتو يزبلي إذا حدا قال أي معصاوس بركز بالأمباسيتات أب ملا حاجات العالم بفلاي بأمريكا بمنتاي نزب تعاسي النزبل نجزا رسونا باجت حصرت كاب زبلي تتبع من خنايات زجن تمخنيات مسيكون مبزحتو تي امباسيتات زي بناي تجارو بيرسونالس وي أبالات إمباسيز زنبرو لي أمنيرهم نعتاتهم من مرحقي أنت كاب سراوي كاب وسع قداي كوتا كابتي أكلات نايت منجستي أنت ترحق ومالها كم يجرون يوم إذا منجستي زي منجستي مسؤول ينبر علو زبلو التحساس باك كلهم زخيل ويقولنا من السال حساب زي مصوم إلك كتزارب بتعمي أشجاري جن اتحادك في اللزلو أتي مع كلاي منجستا بإثيوبيا نجزع رسو نزي حتو زين حتو بزح مخنياتات أبيدهم يقوم متقلهم محلاو وين يحطهم وين دليتاتهم الحقوق دليتاتهم مخنوي قبر لهم رؤية نجزع رسو أبز حلف أوانات كم حجة برسين أب صحفته كوين أب زاربلو صندوق علامة ناي تدراين كمون ناي تي فيدرال صندوق علامة نير أبزناي مودة أتاجن أي نبرة معلومة أنا بنفسي أتوقع يتمتون يرمز حان تقال أبز قبرلو سم رخكب أي إخوان سلازي كمزي سلازي نصوم أكلنا إثيوبيا ووسائق إثيوبيا كخونو يوم زبل وين جزاء رسو أشجاري كميلي كخون زنجرزي زي خايو تخنزت حساس بالناس أنا كم التحساس بداية زقمتكو مخنياتو كابزي كناتات زي في الأرزخ المعبل قليل معبل أيقونن سلازي تشجر بحقي زي تخمس زخل شجر ويكورد زخل شجر تي نعناز ملكتنا شجر زي الكاخت الزارب شجاري يزبلنون زي سلازي تكونتات بتعمي سلازي تي أبزوين تناسنت من يدقفو من بزح نجاراتي زلوا سلازي بقللو خنبلو نخيل تزمس حبوبلا شجر زي يمثل الكاون كتزاربولو كتنتنون أبز وانزي زكاء الكوين قليل كوين أيضا. شكرا أستاذ قرماي. أستاذ علي محمد صالح الفرصة لك. أستاذ علي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة. تفضل. أيوة في البداية أشكر الحضور وأشكر الإدارة والأستاذ فكي فتحي عثمان لا شك أبدع وقدم قراءة جديرة من خلال متابعته الدقيقة للأوضاع اللي قاعد تحدث في دول الجوار يعني.
والشيء اللي لاحظته طبعا الإخوان اللي عملوا المداخلات بدل يجيبوا رأي أو بديل في نقد مسبق، وكل واحد طبعا عنده رأي وعنده قراءات. يعني أنت تجيب إذا عندك طرح جديد، طرح بديل لما طرحه الأستاذ فتحي يعني. وعليه نحن فعلا الوضع في إثيوبيا بشكل مباشر ما يعنينا، ولكن كدورة جارة برضه يعنينا الأمر يعني. وهذا الطاقية ورطنا يعني. نحن لا من بعيد ولا من قريب ما عندنا وسع أنه نخش في الصراع الداخلي بتاع إثيوبيا يعني. وربه طبعا وكان طبيعي إنه ناس التجراي يعني يتعاملوا برد فعل يعني. الآن الخطر متوجه إلنا. الآن نحن كيف نحن هذا الخطأ القاتل اللي أوقعنا عليه هذه الطاقية كيف ندافع عن شعبنا وعن أرضنا، هذه مسؤولية جماعية يعني. وعلينا نحن ما نتحسس يعني. المهم نقرأ قراءة صحيح للواقع اللي يدور من حولنا. وأنا ما همشي بعيد. وأنا طبعا مما بدأت الحرب الإثيوبية كتبت الكثير عن هذا الموضوع. بدل الناس يناقشوك يصنفوك يعني أنت معاويان يعني. وده العيب الموجود يعني. نحن قاعدين ننادي ضد الظلم وضد الإقصاء ونرفض إنه يمارس على الآخرين يعني. وشكرا. شكرا أستاذ علي محمد صالح، يعطيك العافية. أوكي الأمين عبد الله. الأخ الأمين افتح المايك. السلام عليكم. عليكم السلام. مسموع. أحيي الأستاذة أحيي الأستاذة أمينة ودي قال له رأيني ودي يا ريك كله صعك يا حج دحري الأمين. أحيي أستاذ فتحي عثمان على هذه المحاضرة، وأيضا أحيي غرفة الحوار لهذا المجهود. أحب أقول بصراحة نحن يعني غارقين كثير حتى في الندوة هذه كثير في إنه إحنا دفاع مداد فيما يخص بشأن الحرب، في الوقت إنه إحنا ليش أنا في رأيي ما حدث الآن هو الاصطفاف ما هو اصطفاف مجموعتين بقدر ما هو أنا أقول 3 مجموعات يعني. الحرب هذه إنه يعني هو اتجاه الأول اللي هو اتجاه اللي بيقول إنه يعني اللي هو حتى بقى أصبح مهدد للكيان الإريتري ذاته يعني، ويصطفى مع ويانه 100%. هذا الاتجاه الثالث اللي بيرى إنه هو والله يا أخي هذا الرجل ورطنا في هذا الحرب، وبالتالي نحن يعني هي فرصة الآن نستفيد منها هذه الحرب على السنزيلو يعني. هذا الاتجاه فبالتالي والاتجاه الثالث اللي بيقول احنا والله يا اخي ابعاد هذا يعني ابعاد هذا الحرب، تداعيات هذا الحرب تستهدف الكيان الاريتري وتستهدف الكيان الاريتري، وجود الكيان الاريتري، وعليه ان احنا يجب انه احنا يعني بالتالي انا اقول في كومن جراوند نبحث على مسار ثالث بالذات في المجموعتين. المجموعه ديك امر محسوم ان هي هذيك ايضا مجموعه اصلا وقفت ضد الوطن يعني، هي واقفه اوريدي مع الاهداف تجراي الكبرى يعني. واما ما يخص بالنسبه لاريتريا طبعا المهددات هي كلها خطر هو متجدد، خطر قديم متجدد. هذا الخطر اللي هو خطر اطماع اباطره اثيوبيا، ايضا خطر بتاعت ويانا، لانه احنا كلنا نعرف ويانا في الاربعينات، ويانا الثالثه، وهذه ويانا الثانيه، وهذه ويانا الثالثه، وهذه فعلا تشكل برضه خطوره في الكيان الاريتري ما في شك، وحتى مهدد للهويه الاريتريه الجامعه ايضا يعني. فبالتالي احنا نرى ان يجب ان يكون في مسار ثالث اللي هو الناس اللي قاعد ترى والله في امكانيه نستفيد من هذه الحرب على وترى انه كيف نستفيد منه. دي الحته اللي المفروض الناس تتكلم فيها اللي هي المسار الثالث. انا بقول ممكن نفكر فيه يعني، لا باس انه احنا في توجه عالمي الان، انتباه عالمي في المنطقه كيف نستفيد منه يعني. لكن بما يخص انه موضوع السياده واللي ذكروا ليش ما لقت حشد يعني، ما اعتقد هذه دائما يقول doesn't hold water. هذا الحجه اللي قدمتها استاذ فتحي اقول لك مع تقديري للراي ده، انه انت قلت مثلا في الحرب بادمه الناس كلها حتى كان اطفال كانوا يتسولوا لدعم هذا الحرب، لانه في ايام بادمه اذا شفنا المعارضه اصلا اللي كان الجبهه الشعبيه معظمها اللي كانوا هدف كلهم كانوا مع النظام، عشان كده النظام حركهم حول العالم عشان يقفوا مع الحرب يعني. بالتالي العدد اللي الان اللي قاعد يتكلم مع اريتريا برضه عدد يعتبر يعني، عشان كده بنلقى
يعني ما كان عدد كبير يعني اللي وقف مع الحرب. كان عدد كبير مش عشان هو مثلا عشان كان في مشروعيه الحرب او غيرها، لانه عارفين برضو الحرب ما كان هي اصلا هي كلها هي حروب عبثيه، هي حروب عبثيه ما عندها اي مبرر، حتى حرب بادمه ما عندها اي مبرر، ولا النظام كان ختام الاخ الامين عشان الوقت انتهى. ايوه فعليها انا بقول العدد ما هو يد الشرعيه انه هي هذه حرب مشروعه وما حرب مشروعه، يعني بادمه دي كان حرب مشروعه عشان كذا الجماهير وقفت معه، لا لانه المعارضه الوقت ذاك المعارضه معظم هدف بعد 2000 يعني، وعشان كان والجيش استخدم السفاره عشان يجيش كل الشعوب بالنسبه دي، لكن فبالتالي المساله هذه ما نقدمها كحجه، وانا اقول انه المسار الثالث يجب ان نكون احنا ما نكون غارقين في نحن معاودة مع الحرب، نقول يكون في اجنده اريتريا كيف نستفيد انه احنا من الاوضاع دي عشان نقدر نقدم بروموت نخاطب خلق يعني لغه العالم، ونحاول نخاطب العالم بمطالبنا نحن واستحقاقات. اذا كان بادم الان هو السياسي دخل بادم وخلاص مسك الاراضي، خلينا نتكلم اللغه دي بدل ما احنا نتكلم ليش اخذ وما اخذ، لا نتكلم نقول والله شكرا استاذ الامين. يعني نخلي السياسه يكون اكاونتبل امام العالم الان عشان يجيب تغيير في البلد يعني. شكرا الامين، الوقت انتهى واعطيتك برضه زياده. شكرا عزيز. إلسا قايم. Okay, thank you. Welcome. Thank you. Thank you ክቡር ሓው ፈትሒ ዑስማን ብጣዕሚ ኣገዳሲ መልገለፂ ነይሩ። ናብ ጉዳይ ካዕዱ ኣለና ሕቶይ እንታይ እዩ ኣብ ትሕቲ ህግደፍ ዘላ ኤርትራስ ልኡላውነታ ተሓሊሉ ዝብል እምነት ዶ ይህልወካ? ካልኣይ ከም ኢሳያስ ዝኣምሰለ ናይ ጎረቤት ሽግር ዝኾነ ኣካል ኩሉ ግዜ ንጎረባብቲ ሽግር ዝኾነ ኣካል እቲ ዝተሃርመ ኣካል ህዝቢ ትግራይ ማለት እዩ ህዝባውያን ሓርነት ትግራይ ንህግደፍ ኣትዮም ብምህራሞም ልኡላውነት ናይ ኤርትራ ምግሃስ ገይሩ ዶ ይረኣየካ? ሳልሰይቲ ወያነ ክወርና እዮም ዝብል ስግኣት ደለካ እንተሃሊካ ህዝቢ ኤርትራ ተላዓይሉ ክቃለሶም እዩ ዝብል እምነት ከይህልወካ ዶ? ثانك يو إلسا قايم يغني لنا. اوكي نحاو داويت عدلكم بوموني مس ملسه حاونا فتحي قرماي او خلخانه حطوتات ومن سنات تترجم. اوكي داويت قبر مسكن. ثانك يو سامعني والله. وكم حاو داويت يا قد ما هولو حاو فتحي عثمان حاو فتحي كما سجندلي بزيك العالم بريتوي ابتي كله اقداس قدات تزارب كاي سامع طرح زي كونس اي فيلت لايك كمزي اب مدرو داخل قعد صنيحه اب ما يزلو بوتا بصحاكو كوين تسمعني. اي هوب كمتي كونسيستنتلي زقرب قالنا كوبيل تحت كتصل ما باصع ወይ ከዓ ይፅዋዓካ ኣነ ሕቶታተይ ሓፀርቲ እየን ተቐዳመይቲ ናብ ዘተ ናይ ምኻድ መፀዋዕታ ኣቕሪብካ ወይ ከዓ ነንሕድሕድና ናይ ምያድ መፀዋዕታ ኣቕሪብካ ኣብዚ ዘለናያ ኩነታት ኣይ ቲንክ ብጣዕሚ ኣገዳሲ ጉዳይ እዩ ባህላ እየ ነንሕድሕድና ንሰማዕ ኣለና ነንሕድሕድና ምውንጃል ኣቲና ኣለና ምናልባት እዚ ሕጂ ተፈጢሩ ዘሎ ገለገለ ሽግራት ነባሪ ኣሰር ከይገድፉን የፍርሐኒ ሕጂ ታ ሕቶይ ኣብዚኣ እንታይ እያ እቲ ተሓቶ ዘለኻ ምዝታይ ሓፈሻዊ መፀዋዕታ ድዩስ ወይስ ስፔሲፊክስ ዘለዎ ናይ ንምትግባሩ ነገር ክርኢቶ ዘለካ ጉዳይ እዩ እሞ እዚ እንተኮይኑ ድሕር ክግበር ኣለዎ ኢልካ ትደፍእ ኣለኾንካ ኣብ ውሽጢ ዘሎ ፍሬምወርክስ ወይ ከዓ ዘለና መሳርሒታት ከም ሓይልታት ፖለቲካዊ ሓይልታት ኤርትራ ወይ ከምዝታት ክካየድ ዝኽእል ድዩስ ወይስ ካልእ መገዲ ክፍጠር ኣለዎ? እዚኣ እታ ቀዳመይቲ ሕቶ እያ። እታ ካልኣይቲ ሕቶይ ሕጂ ነንሕድሕድና ንካሰሰሉ ዘለና ግዜ
قالينا زيادة إيرتراويان كنكون نفتنا لنا خاب قالوا تحواتنا قالينا ون زيادة خالقت من العلاونة إيرترا نكالاخل سبات كنا نقرب نفتنا لنا بريتوي زخونة يخون كوانا كساب حجي بولت كروف زخونة فتح من شجراتنا زلوا يلن بهلاي كومونير تزخون أبتقرب ترى إيجن أبزيد اللي متقاسات أبنا نحددنا نأتوالنا بفلاي تمرتام أبوش تناي تقاوم حالتات زاتو خويني سمعني أنا حجي كابزي كنوصع لنا ندحر كنعوت كنا بهالاي جن أنا زيادة كابزني نو كدنا خريئة زلنا نقرات الله زول أمنة الله الحر هورن أوف أفريقيا ريخايو كلنا نحر يزبالا حجي نحنا كم إيرتراويا ما بفلاي كم تقاومو أبزي هواهوزي دينا خنقتصل ويس كابز خنوصينا فتن كابز خنوص كم فتن تخيلنا نمتعرينا بوسبون كنقورو على خاب حجي خجمر دلو قداي ريتين نحركة بكافينا نحنا كم ناي سلام ناي رقعات لأخات كنكون نخلينا بقرنا أفريقيا نحر مريتنا يوم ويكا قتلتي ناي زلو مرتساماتن هوكتن كنكون نخلينا حزبنا تقمو كابز مرتساماتن هوكتن وطينا لأخات ناي سلام نفتح ناي مخان تراحي زواتان كله مرجع لنا بسترفن حزبنا موالو تخوني نتصني حجون كننا هنا مالك ما أبزق دايزي كابي كنجمرو نخل أبزق زيزي انتايو تخنقورو زلنا اندحر كابز هوكاتزي كابزي زي رقعاتزي كابزي وقعاتزي كنوصف فالفنا إذا أنا تنكلت حتى تاتي Thank you. يغني لنا حو داويد اوكي حطوتات اللو اخلت بحو داويد كم اون قديمه حطنا ملو نغاسي ونزحتتن قدمي او ريتون اي الامين عبد الله انيرو استاذ فتحي عثمان عدلنا عقاق بكاموني تي حطون تي ملسنجي روح ترجموا اي بحد تفضل استاذ فتحي طيب مداخلة الأستاذ والعم علي محمد صالح مهمة جدا لأنه تم تقسيم الناس إذا أنت يا تكون مع إيشياس يا تكون مع الويانة ودي نقطة يعني أصبحت من خلال بعض المداخلات بتاعت الناس إنه أنا إذا ما وقفت مع إريتريا أو وقفت مع إيشياس في اللحظة هذه معناه أنا قاعد أدعم الوياني. هذا الخيار مش كده يعني مش لازم إنه أكون يا أنا هنا يا هنا يعني ممكن عندك رأي في هذا وعندك رأي في هذا يعني هذه الحرب أطراف الثلاثة كلهم عبارة عن مجانين ما في واحد فيهم بيفكر لبعيد يعني ما تستثني بالمناسبة لا دبرسين ولا أبي أحمد ولا إيشياس أفورقي وكل المحيطين بهم ما في واحد عنده تفكير بعيد المدى لأنه الناس هذول كلهم دخلوا نفسهم في محل من الصعب يتراجعوا عنه يعني وكل واحد فيهم بيدفع الثمن بدرجة أو بأخرى فما في يعني ليش يعني تختار بين الثلاثة هذول لازم تختار واحد وتقيف معه كلهم على خطأ ويجب أن تحدد أنت ليش فلان على خطأ يعني والخطأ اللي قاعدين يرتكبوه قاعد يضيع المنطقة كلها مش يضيعنا فهذه النقطة اللي ذكرها عم علي أحمد صالح مهمة جدا والمفروض الناس يتوقفوا فيها مش معناه إنه يا أخي أنا معارض للحرب معناه بالضرورة أنا قاعد أأيد الطرف الثاني لا هذه ناحية الأستاذ الأمين عبد الله كلامك مزبوط ما في أي حاجة يعني أنت لو تابعت الكلام بتاعي أنا من البداية أنا قلت يعني في 3 أقسام لكن قسم نحن ما حنتكلم عنه قسم داعي إلى إنه إريتريا تزول من الوجود وإريتريا تختفي وإلى آخره يعني وهذا القسم نحن ما يهمنا لأنه هذا عدو أصلا أنا قبل كده سألني واحد قال لي يا أخي أنت ليش ما تتكلم عن الأغازيان يا أخي أنا ما حصل كتبت عنهم ولا مستعد أكتب عنهم ليش قال لأنه الأغازيان هذول قلت له 2 يا إما عدوك مباشرة وهذا أنت المفروض
تستحمل عليه السلاح، يا إما أنه هو أخوه وحمل هذا المبدأ. وهنا لازم تراجع نفسك، إيش اللي يخلي أخوك يمشي على أساس يكون عدو؟ عدوك هذا أصلا انتهى موضوع أصلا، لأنه أنت حتحاربه. إنما إذا كان حامل هذه الأفكار هو أخوك يجب النظر له. عشان كذا يجب التوقف عنده، بدل ما نقعد نقول يا أخي هي لا، مين هم أساسا ومين يفكروا، وهل هم أخوانك أم أعدائك؟ لازم تحدد يعني. عشان كذا أنا ما أتكلم في هذه المواضيع. النقطة الثانية أنا أتفق معاك يعني، وهذا عاوز أركز عليها. في أي وقت يحصل انقسام بين الناس السيادة الوطنية وبين الناس اللي ما يأيدوا الحرب، وهذا ما من المستفيد الوحيد منه هو إسياس أفورقي. هذا أنا أكدها لك اليوم وبكرة وبعد بكرة. الخلاف الآن اللي نحن قاعدين نتكلم فيه زي ما قال الأخ غويتوم تخلي قاعد يقول يا أخي إنه أي وقت نحن قاعدين نضيعه كده في المهاترات والمواجهات، تمام، معناه نحن قاعدين نطيل عمر النظام. هذا حقيقة يعني. فأنا أتفق معك. بالنسبة للأخت إلسا قايم، أنا الكلام شوية كان سريع، ما قدرت أسجل أسئلة. الأخ قرماي ممكن تعيد لي بس الترجمة لأسئلتها. إلسا قايم. قرماي تدي مسجد كان الله دحاني النساء بعدين أمين كلامنا ده ما تترجمه بالتقرية أمين، ما كل مرة كنت تترجم حتى الآن كنت احنا إننا كون حجي مسمال سجيرك ترجمه إلى أمين. لا هو أحسن يترجم بعدين الإجابة أحسن، لأنه الناس حتنسى الكلام يعني. ما عندك مشكلة إن شاء الله. زارة بموني؟ أوكي تنحطه طرايا قربين بس. تنحطه كي قريبة بعد تقول أنت أزب زول لك أنا سي قدامي تحطي كم إيرترا إساياس جلوا إيرتراسي لولاو النتات خبيرة على زبل إن الدين الوقع حادي كالاي كم إساياس زأمثلة كنت أبزب النقراء وتسلام زخلة لحزب تقرأي كأزت نته حزب تقرأي انت دقا أنصار إساياس آتيو أوشت إيرترا حزب إيرترا خيب باسا بسن ني إساياس سقومتن توسيدو لولاو النت إيرترا ترفيرو زبل إن الدين الوقع سالساي حزب إيرترا ويانا دحر مصيوم آتيوم سي كورنا أبزب الفرحتات هاللوه زفر حزي على كاديو انت هاللي كاه زفر حزي حزب إيرترا نزي قال ساي كلن يزبل من الدين الوقع. ثانك يو. ثانك يو ملوك. اوكي تفضل استاذ فتحي. ميرسي. يعني اللي حفتي ملوك مجمريا تانا الى لونت من البات الساعه زبزه حق زي وسدت يا قداي مجمريا اللودو حزب إيرترا لومي لا لونت اللودي باللون زي تاحطو نحنا نبلازل لنا كل جزء لونت كل جزء حزبي وناني كله ونانا هجر مراحي هجر كله ساعة تعالى لونت بحال سوفرنتي تبحال بإنجليش بقال زبحال بعرب سيادة زبحال بكمونيزم مثلا ناتي ريتو كل جزء زت أحفكوا السياسة أفريقيا بزي وقع مش السودان يخون مش جيبوتي يخون مش يمن يخون مش وياني يخون مش شيطان يخون بزي وقع كنبر عين السب أي قانون سلمنتاي نعوء كل جزء أب حزب إيرترا أب قد قاد نتاعتيو سو ادميو أب سلطان إنه وحي وزال حجي إزي مزخواني ربحة نايها حجر وهي ربحة إيرترا أنا مرة خبيز رخب الله يكون قالي إذا نتاع حنتي مال سايا لومي إذا نايلومي وق زلا كاب ناي كلتا شحن شحن شعت متن شحن تمنتن فلالة ديا ولا سايا إذا تفرح نجار ولا أنا عايز تفرح إني تا كم زاد جبال كي أحطه مدفعنا حديا وين إحنا وين سوم كنا برو اللوام مبال سايا تفرحني يعني أب إيرترا علو كم زبلو ولا كمان أب قلي تساتفتي بزي سمينار نيروم انت يقولوا نيروم إزي وياني زبهل بجكا مدفع
ኤርትራን ህዝባን ካልእ ኣይሓስብን ንነዊሕ ዓመታት ከም ሓራይ ሞንታይ ይትፍትሕ ንዕና ቀዲምና ሞ ነጥፍኦም ከብዛ እታ መሰለ ናይ ዓረብ ንሕና በቃ ከምዚ ክለስ ኣቢልካ ኣብ ምሳሕ ትወስዶም ካብ እሶም ኣብ ድራር ይወስዶካ ማለት እዩ እስዳ ፖለቲካ መዓስ ኮይኑ ከምኡ ጨፍጪፍካ ወዲካ ገለ ንመዓስ ክትነብረካ ከምዚ ንሕና እታ ንብላ ዘለና ጎረቤት ኮለና እዛ መትከል ናይ ሓደ ምትፋእዳ ኣይትዋፅን እያ ፈፂማ ኣይትዋፅን እያ ንሕና እዛ ክንትዎም ኣለና በዛ ገይሮም ሕጂ ንሕና እዛ ውግእ እዛ ኣቲና ኣለና ንርብሓ ኤርትራ ኢና ኣቲና ኣለና ኣቀዲምና ንክንድምስሶም ማለት ስለምንታይ ፍርሒ ስለ ዘለና ፅባሕ ድሕሪ ፅባሕ ከምኡ ዳ እንተ ኮይኑ ዳ እሞ እሱ ከዓ ከምኡ በቃ ክገብረልካ እዩ ፅባሕ እስኻ ትፍርሖ ስለ ዝኾንካ ኣቀዲምካ ኣብ ዓረካ ኮለኻ ካብ ድቀስካ ካይተሳእካ መፂኡ ሓርደካ ስለምንታይ ዋ فرح الله خو صباح دحر صباح انت فرح توقعني قربت هاجرات قال كم زي اي نوراني يعني مثلا انا حجي تي انا قوم ذا خو كله جزي بصحوفن بزربان بقالن زي زيرو جيمينج زبال وين هنا ويسم كنا برلنا زي كله جزي السياس حجي بكما اليوم سبعة اليوم شحن شعات 200 شمونتن وريرومنا حجي بقى تاع حنك نوسد لنا قال لي دحراي بتاع حطوت مسع انت بوز قالسكوا كمان عراي اذا وقع زي نربح اريترا كوينا نمريتا مملاس قال انت كوينا سلمنتا دا سراويتنا بعد ما سغيرو ناب عدقراتن تنبنن اكسومن قالاتي زينا إريترا مريجو وموس واحدة سنعفي ويبارنتون تقطعت روما نابنا تاكوني موس هما already بلك تا سخازم ساخايا انتاي متكل بكا سو كمان يتكمل لا يخر زيتي نحنا نبلو ناي بحقي حما كوناتات نعنا ترازا كونت نسياس زملكتا يكون نعنا زملكتا يكون نتو ننوح عامتات نترينا انت تمتناكا نولد زملكت قدام دقيقة كما يكون أبرويهم أبكم كوناتا دقيقة كما يكون أبرويهم ويكا ناب موتيا مالت بقى كراها مسد جدا تمنيها حيسكا قالك تنبرا لك كمزي تكساس ويقالي أبناي زحل في كفل زمان في أمريكا بقى شقوت كأمين كحيلها أمين كهتنبر مالتي حجي زيا سياس حلف النتائج وسد ولا يعني بعلم كمان قال خفالي وسدوا الله يوم ولا أبي أحمد كلهم مالت بكمو حدا كباتهم كنت مرز آية خليناها زيد أنا حمومات وكي بمتى بكم يكتري لها سابينات يزرع يزلوا ولا كمان ناس بح سابينات يقد كم نايلون بكمو حمام مهانو يريح يوم على شيء بالنسبة للأستاذ جبر مسكال نو إرترا خو الرواية مزبل قمت على كادو تقرأ أوكي حرا زا صحيتها دهن مو اللي كاخ أنسي إرترا وانسي أبتحت مجزعة أثناس إلنا خلنا برينا زبل منتهي الوقت مجمرة لومي تجراي كاب عدي سببات ماليسوم نابير تراك والروا وي سياس زبلات أنا حب اليوم سبات اليوم ما دبوا من تانيرو عدي سببا مصاب دحريو نإرترا مورا راي زينا نايمن زربا نايمن حكاية نايمن ستوري ناي سياسة فوركي انت شبتي لك ناي انتليجنس مالت ناي سليا ناي قلي ومو نهزبي مو كما يجيرو هجي عرقنا مو ردأنا كما يخوني هذه سبب قطعت روما حيلي إثيوبيا تتقيمهم كم زي أنا يقدم زي نبرت نإريتريا كواروايم جمريا انت اللو أبتقراي إتي كون هتات أبتقراي زلو انتاي مجمريا كنري لنا أبتقراي لومي تميت الله إذا تميت
أبي أحمد أي نزغانيو نو يلن أي بلينيو أبتقرأي تميت الله يزبل زلو أبي أحمد من نمتيوه زيوم نهزبوم زي حسبو جوجلة ويانه زيوم حوحات مالت زيوم نزيام سيوم اللهم عطيوا كله خبيبوا كله مغبي كالخيلو كله كابيزبي كم زيو سوم كأنت يوم زبلو زلو السوس لذي خبرنا سوق سلزة عسيرنا حزبنا يموت الله سالسا كفال انت يزبل زلو أمريكا زيان UN قال انت ينزبل زلو وي تميت الله سبي موت الله ناي صباح دحر صباح بمليونات موتويا بسلسته شنهات انتريخيا ها تميت الله أبتقرأي قولوا هجي من حالفنتنا يمن ناكلهم ولا ناي كمان أمريكا زيادة نادفع لأن إحنا نو كنبلعهم كنستيهم قالين نابلو سستا قد فيه سبي موت كله كما يجيرونا بكالي كورر خليه انت يبلوني نو سخاغا تقاقي خالها زومبا عادي سببا قادو يوم دحراي نجي أنا فلتاني بتي ديتيل جن بتي أبمريت زلو بيخات جمد زوم عقمل لوام ديوم زلو كوناتات يربحهم ديو صباح دهر صباح ناير تران توري رما تي ولا أنصار سياس كوينو لومي صباح مسا سياس كوني خليو ما الله كي زوم نحنا والله مسا سياس كنوا واقعنا نلونا نتاجر إريترا يوزو أب إريترا أنا تي أب تحت مجزاتي متوا قليد أنا دا ناقر بملاثة مدفع زفرح ناقر مالت أنا أبتي زفرح عن زيادة كب زهاجر زي أب تحت سياس نحن دا نبي يزمر حنا زلوا فلتنا 3 عامات كلنا نبي نخيد زلنا أنا زي أنت وين جالس يعني رأي هذا يفلت سب أنت مسيو ديودي أنا دا عشاء أي رجعني سياس قبر زلوا نبي يزمر حنا زلوا هذا بقى سخاء نحنا أرد أنا بجاه إتي ترديو زلوا بجاهم بصحف بتليفون بزخون غيره سياس فوركي أبراهام نزع إريترا زع كمزين يوز حسب الله زلوا إيش عراي صبوا ما بالنا جن أبسلمات أنت ذا كونه كمرة حاجة للنزواج أبو جن سلمات إنك تخون لك هجبوا كم تخون الله دحراي مسيو وسيوز بكتا مخنيات يوم سودان اليوم أسلام يوم قد محجي كورونا يوم قال سمعنا 9-4 وش السودان سراوتنا إيه يوم دا جلابيا غيرهم إسلام يوم قال الكا كاثوليك هذا أسير كازوم بنت قال تأتي يوم زرحو قال نماني خات أمن أسلام تفجيف كا أنا دا جابوا أنا إريترا بتاعتي سياس زلا إتي إسياس لأنه نتي إريترا كل قال سب زبل نزي نحطه تقول أنت مليسنا قال حجزنا ناي عجيب كان ناي تحت مجزاتي زي كونس ملاونا هجركا تحت حطه يا زلا أوكي ناي داويد حطه ناي داويد زبلا هو حقها من البات أبترجم تفيعات خون تعتبر قصة يعني را مجمريا كمزا بإنجليز بهال good offices وي ناي كمزي good offices مالت تصبو النيام مغرب من حضرة وسرح مجمريا ويكا تدحري بايتا مفتاح مالت شو أجي انتاك بالدلية أنا جانا بيتات غريبة كله انتايان مجمريا نحا حدنا مخبر الساعة ترى يعني نيرا سخا بقى حسوبي خا سخا قال زيتات داك تعرف الله ومجمريا كالي حسابك مغلط مسالي أنا مسالك حرمك مسالي بالليل سخا دسم زي صبي كباها أجي كلتنا بحادينا مثلا وي نو زيا نزلنا يا بوتا
السخاكا كم زي جبا غيركا حسابكا دربيخا بقى ناس مسأني إنه حسابكا ملو بملو حيزكا مسأ أنا نستخان مجمرة إرترا بسلام كتنبر حزب إرترا بسلام كتنبر السياس كم زتف حزب إرترا كم زمرحة قالي نأمن سلا زخونا ولا تناي وزعي حدقا بحد كوينا نكلا خالو قالي كوينا إزيان كم برنسبل غيرنا مجمرة بسبون الردار إزيان الرقاقسنا حرا إزيان نسمع معلننا دحريو بقى نبكالي let's talk in respect صحا سوق صحا قالي صحا ويانا صحا جبها صحا تحمشاي مسا قالي بزيتات ولا انت حق زين يزيدها سلازين تعيشمو نمن يوزي حقس بجكاتي ديكتاتورشيب تخوني سبعي حق زين بكمو يا غريبه يلا انا اغلبا كله نعهم ملكي الله بسهم ناتكم يا نابزي انتهي نقبر نخلنا كابزي تبقسنا انتهي حادن كريتن سلستن أربعتن أبين الرخاب كمان الرخاب من مسمن قالي زيتات نعهم يقد فله I hope موداتا تسفال لني تقبل لنا كم زركب بحبار كوينا سرح لكن أنا هنجي بقى نزيئة كلها الناس ففكوا الناس أرهو يزفت تنزل له مساكا ولا نفسي كمان نحمل له ولا نفسي كمان نقف له انتهي ترأسنا قفيتا أنا أنت تجاجي مالت عبتي مجلس حسابات قالي عتريدي أرسيني حما أسمعي قالي أنت كويني قريتها حتى له إذا قدي في بقى سخا كما قبر أمونغو 50% سخا سجر أنا كا سجر أمونغو كن رخابا لنا إذا تعتبرقصو hopefully لبامات دقيقة ترى مليون يوم كاباز بلس initiative كقربوا كل يوم أنا كا كابتهم بزحات أبزي قد جاز يسرحوا خوينا خيلي تداليه كا يزغربوا زلخوا مساحة كا بفلاي I hope صباح دهر صباح دهر بايت هلوانا بحاتك نسرح إن الزيعة قداي زيعة كل مرة خبيتنا نقبره شكرا أستاذ فتحي قرماي طبعا ما زال يعني عصر شدشت سبات يوم يدوم حفظ بلوم زلوت بيزيقا أني 4 ساعات ودينا لنا إتهم شقرنا جزي زلوهم قال يوم تاع صحيفهم نحنا مسيونا قال لنا بلو إزيهم قدامنا تتوهبوا يعني سبوا ما بالكم مالت ساعات أنا علوم خلاص حتى أي أدرس أي كبران أنا رأساسكي بزعبات متأيد سلام ناي تتاوى بيو بهاجرنا أوشتنا مسكبابنا أوكي سبوا إزيا كمان يجيك من السلام مسلكا إدمحنتي سمون عب حدا بوتا مس حدا حبوب فرنساوي جازت إني تراخيبي سلسة مصحفتي لو بزعبة يرترى بفرنش تصحفن حجي زين بجاخة ترجم اللي قال لنا بالي عركي سبعي حجي انتايب لني أنا زر يوزل له صبوا ملكتنا فرنش إنجليش نيرتراني توبيانكا زخدة سبيو يفلتو يتي ريجن مالتي حجي انتايب لني أتعزر كايزلو أنا من يزربح كابز كله أنا جرماني ولا ناي وسائي حيلي يلكا كابزي وق كم زربح أبموت أنت ترفيو ربحت زبهال أنت ترفيو لومي توبيا أنت دعاء أنت إلى أنت تشوف أنت توادي قالي أنت ترفيو نعمل أي مثلا موت يا موت ده كنا سيتي كيوس مالتي حجي اسهم لبامات إريترا لبامات تجراي لبامات أرومو قالي أبحد بوتا تأكيبكم إزي بقى كتسقروا لكم حجي أنا أنت ما بالكم اللهم ديو تجراي وي أرومو وي صومال وي قالي كمان هذا حسبه
واو كورس هلو مليون انت يوم زبلو إريترا هجريا لا لهم نزل لواتا نحنا كا أب مريتنا خوينا بقى بسلام نبر نحنا نطوم وي سوم تفونا وي قال انت اشمو زيتات تاشمال أتقرأ له أب أورمولو أب أمحرالو أب قالي إجيهم لبما تتحيزهم أب حادي بوتا تطريفهم قالي نزيع الريجن نزيع الريجمت الريجن نزيع قالي سرحوا بجاهم يوزي بالزال اسمعي لي أنا مجمريا بموناتنا كنسفر لنا بس هاي تفلتنا نخامنا البات نحن هذا سوري كم قالي عينك نتعشمو هنا نبلالا عينا زلنا حجي مجمريا إذا ناتنا هوم ورك نقبرها لنا قن الساعة أنت تراخيبا لومي فتحن داويتن نصبق نايزي ريجن يمزح حسبو تتحيزهم مستعم بقى سقردوب زلو تقرأي هونو ويا رومو وي صومال وي جيبوتي وي قالي وي كوفي لنا بقى هاي سأنوني مليون حجي بقى زيا كم ستيب قن كبعد ناتنا هوم ورك مودع مصفصف وي متعشمو مالت نقددنا زلنا كم قدامنا تنانو وتعرك أبو سجيرنا نبكالي بزي سكفتينا مسكال أوتكا خوفوني بلا بحنتي ما أدي بزخوني مالت كن الردادة نخلينا بكموينا حجي متى نبل إزي زيرو سام جيم كنتول لنا حساب وي سموي نحنا إزي أما جمرة كتطفع الله نحنا نجوم كلهم 3 مليون غير كان بحري دربها وي سنكا نزا إريترا كابدوب نابدوب لامبا غير كابكا كربيتا وجد كابكا تشاو هاي كونين السودان إذا هاي كون سلزاي كوننا كالي أنا بتعمل دست بلا نزل أنت حنتي حدا لبان بوليتيك الناس بلا وج مالت اللي بيعيد لين مالت سلام مالت لك كارج نكت واقع أنت عشان ما يدلك كامل قلنا سلام نكت تقبل يزيد لك تي كارج تي تبعت هو ذاك زيتات حجي بكمو مالت it's always أنت عشمي و نكمو تمرس كل خا كل جزء كل سبعة يقبلك كاني ab 1994 ab South Africa نيلسون مانديلا كبيت ما سرتي وصلوا جزء كلهم تيم مالت فاناتكس زبهالو والالترا قال انت شو انت يبلو نيرو نحنا بقى بماتشات بكراب بطبنجا بقال زوم صحدون ودوم لنا نو يلون زاير بحناني كمو مسبلهم انت كبلعوا يوم ده اليوم نيرو انت يا أرجيت تحسب إن هذا لها إذا ممكن ده كم 300 عامات قال نحنا بتحت شمعهم كنا عجلوا من سخانة ونقدرون تبلن إذا عدل إذا صحيحات تنازل لها يوم زبلوا نو أكونين إن من تعودوا بمودعتها شو تعودوا كمون كتجبر إذا تسرح اللوا لبي نحنقولن سمعت كله بحدك سرح اللوا قال سب تعوي سبكا عيس أنا أبزخوني مالت بحبارنا نبنسونا كنسرح مالت شكرا أستاذ فتحي بقدر الإمكان بس يا ريت تسوي الرد أو تعليقك باختصار قصير عشان نكسب الوقت ماشي قرماي عدلك بكم بحصر زبالينة تخصته مايك فتح قرماي أنا ولا حنت زي بلوي لنز مالسي حداتي تملستات ولا من كابتيت زنبرت حستو زغرب استماساسله كالكا بعلو بتنكلن حتى تعمل لي سوون بتغرينيا سلازي تايخ قبرنا نانا توم تخاتاتلتي بتغرينيا تحتيتو تغرينيا زتملس انتاي مخانو زي سمعوا له توم بعربيا زكاتاتلونا أنا عبد الله حساب يعني رامستني سايزات ترجمت السوق أنت يلو أي تترجمتن سا نتبين تحسك يعني الأمين عبد الله يا أو أنا أترجمها بنفسي لو ما يترجمها أنا ترجمها
انا واي ولا ناي حدا سبا يحسكن حجي كابزن احترب بلا خب ناتي حساب احترب بلا خب لابزي انتايو اتي بريتو اتي زلو اب polarization تغيرو زلو اب كلته زي يكون اب سلسته حدا زنرسو مستويانه تصقعو دي سويانه مطراي بويانا انا زواص انا يلو طوز بلا زي حيلي زي اذا حدا خون كله تخالاي حيلي انتاي قالو نحنا زي خناتات زي كمي غيرنا اينا زي ناي عالم قلحتا اذا ترخيب زلو نوع وزناي ناي ويانا حيلون تقيمنا خمي غيرنا اذا سباي عدي لي خنو القصو سياس ديسكتور دخنا قست بالله انت اسال سيتر تاتبل سان حتي تي زي قداي زي قبر زلو اذا وجي زي تناتا منشمو حداش يكونت مجمريا ويانا باربعتات نيرا ويانا قص حاده دحراي سبعتات ويانا قص سلسته زين ريو زلنا ويا قص خرته زين ريو زلنا خا وياي تريو ناي ورايانا سالساي سلازي إذا كل جزء حدقة يعني نتي كونتنا إيرتران رؤوس ولا تمنتنا إيرتران نوع حدقة سلزخانة نحنا حجرنا خنبلا لنا زبيل سلزن تعالوا why don't you think common ground إذا كلته common ground كبرلو مكالي من منتاي حنتي تي نحد كان يمونجال كترف الله إذا صبقيا إذا نع أترفنا تو common ground كم يجرنا أنا بي وأنقانا عالم خنزارة بيزقب أنا زبلوز اللي انتايو زوات أو تسالساي وي دلو انتايو نحنا خمي قرنا اتوم زائرتنا فرقنا اذا زي كنتات زي نوع تقييمنا تقراي حجزومنا اذا سمع خن نغسوت بلو تم كالوت كا اذا زلاو جزيا ناتا مش متصلواتات ابتي ناي مننت ارتراو سلصلونا نروس نتي وحدتنا ارتراو سزتنكب نحنا بزبل حقنا عدنا كنقالا سينا نعدل دبل سلازي زاتهم كلته اب كومن جراوند كمصي كاليو كمي كمصو خلو نا ارتراو اجندا ابو زي زاربو تدا ارتراو اجندا تايو ابز زلو زكونتات ولحتنا عالم تقيمنا نمنتاينا حاده نا ارتراو اجندا غيرنا نسفايزي اكاونتبل سياس اكاونتبل غيرنايو ابو زي نسرح زدل زلو ازي انت خالتي زبلكوا حنت بتعبت قداي حونا فتح الزبله تي قد حجينا بعد ما بزحيو حزبي ولا قلعود كينوم غنزبوني يحطوا نيروم تقريبا اذا I don't know to what extent اذا argument انا strong كوينا ايتراين متاي تدارينا ب 1998 تي مبزحته حزبي كو هدق نيرو مبزحته حزبي سجح شعبي واسع نيرو مبزحته اولا وصاي سلازي ذاتس واي امباسس ناتا غيرا صراحته ده امبر منشمي يكونن ولا زنبره وجين ما عنده مشروعيه ولا حقاونا زنبره وقاي نبر نتوجتي انت اذا سلازي اذا اخم كخنيات قرب يتخليني سلازي ابزي از بلاد بلي you have to think of third way كما يقرنا انا جاتهم اذا حيلي التقامل تبلو زلو اذا من رجال قديفنا كما يقرنا انا بحبار نصلحلو حنتي نزي سبعي زي دكتاتور زي اكاونتبل كنو قبرو تدا اوريدي حجي بعد ما حجي سلازلو واي انتاي ادلاينو تو كسجر سلازي ابوتات تزراريبنا منالبات كومون جراوند كنركب رخيلنا بحلايا ثانك يو شكرا استاذ الامين اوكي يا حبيبنا لو سمحت لي ممكن تفضل عزيز. بالنسبه للتوفيق لاستاذ فتحي عثمان اذا بالامكان نعمل معه ندوه الجمعه الجايه في نفس الموضوع ونجيب معهم محاور من دعاة السياده الدفاع عن السياده لانه في النهايه هم اصحاب راي برضه في الموضوع وفي كثيرين مختلفين ما طرح الاستاذ فتحي لكن ما لقوا الفرصه الكافيه للحوار بصوره موسعه فممكن نجيب معهم محاور رئيسي الجمعه الجايه اذا هو وافق ان شاء الله. يا حاو صلاح ابو ناصر زبلدلو زي قداي حزنا زلنا بطعمي كبيد وقداس سلازلخونه نتن السوح جو ماتي زلار استي ناي كاب وفليز بالريتوز اللومن ذا اكل عبد الرقيبه من ملسيخ هبو ويكا مغلطات كقربو يتصقموا مالو فقادنيا انت دا خوينو استاذ فتح عثمان نزمت زلو عربي كم مغصلتانا يلومي خنقبره مخان مسون كابت حدا فليز بالريتو بزعبال ولاونت ارترا كيد فرز بالكاوز في الريتو زلوهم نساتهم زلوو ناي كلتيهم من ركاب انت قبرنا يخني يمثل بلالو اسكي استاذ فتح عثمان ايش رايك في الموضوع؟ والله شوف انا يعني قبل الدخول في الندوه دي قدمت
دعوة لبعض الناس بدون ذكر كل الأسماء، من ضمنهم الأخ صلاح أبو راي، وطلبت منهم إنهم يكونوا موجودين لسبب واحد. في تعليق هنا يقول يا أخي يعني له علاقة بالكلام هذا، عنوان الندوة خلاف الذي يجري الآن، نحن كما كنا نتوقع البحث عن نقطة التقاء وتفاهمات، وما يجري هو محاكمة للطرف الذي يختلف عن رؤية فتحي عثمان. يعني هذه في نفس يا جماعة، أنا ذكرت في بداية هذه النقطة أنا معني بطرح وجهة نظري، والآخرين معنيين بطرح وجهة نظرهم دون محاكمة ولا أي حاجة. هذه أكدتها. الآخر اللي قاعد يقول إنه المسألة دي محاكمة وكذا، أنا كنت أتوقع طبعا الأخ صلاح أبو ناصر يجهز للحلقة هذه بأنه هو يعني هو عارف الطرح بتاعي أصلا، لأنه أنا قدمته قلت له يا أخي أنت حاول تجد الطرف الآخر اللي يكون عنده وجهة نظر مغايرة، يعني على أساس إنه أنا صراحة بشوف إنه لو خطيناها يعني ما مع فكرة إنه يكون في يوم الجمعة لقاء آخر، لسبب من المحاورات السابقة النقاش كان دائما يجنح لحتة الحدية وكذا، يعني زي ما قاعد يقول الأخ الآن قاعد يقول إنه أنا بس قاعد أعبر عن وجهة نظر وكذا، ما أنا دعيتك على أساس إنك تعبر عن وجهة، لكن ما أظن الحكاية دي حتخدم. عشان كذا أستاذ فتحي لو سمحت لي، أول حاجة بالنسبة للمحاور الرئيسي حيكون بنفس مستوى فكرك وفهمك إن شاء الله في تناول الموضوع، مع ضمان عدم الحدية. إحنا في غرفتنا هنا ما عندنا أي حدية في التناول إطلاقا، مهما كان الاختلاف في الرأي، يعني في النهاية أنا جاي لحوار لوعي مشترك. لا أنت يعني في حاجة غير الحاجات اللي طرحت اليوم. والله يا أخي الهدف الأساسي هو تغيير النظر بين الطرفين. في النهاية كلنا شعب إريتري مختلفين على قضية أصلا يعني ما عندنا لا غير فيها ولا طرف فيها، يعني احنا متاثرين سلبا منها ليس الا. فبالتالي لانه انت شايف براك المعسكرين الان داخل شعب إريتري بقى فيه اتهامات وخيانه وخلاف، يعني ففينا هو حوار وطني، وانا اوعدك ان شاء الله يجي لك محاور يكون يعني ان شاء الله نديد لك في الفكر والطرح ان شاء الله. ما اعرف والله يعني ممكن نقترح حاجه معلش؟ ممكن نقترح حاجه؟ تفضل استاذ صلاح. ممكن نقترح معلش؟ تفضل. طيب معلش يا ابو صلاح، يعني انا كعضو في مجموعه حوار لوعي مشترك اعتقد انه فتحي جاي بدعوه وهي مبادره لتجاوز حاله الانقسام، وهذا المنبر يعتبر يعني منبر حواري. انا اعتقد بدل ما تكون مساله بتاعت مناظره، هذه الدعوه تذكى وتثنى، وهذه المجموعه تتبنى هذه الدعوة، فبالتالي تبلور في مسألة آلية استمرار، وإنه الناس فعلا تقعد وتشوف المسألة، لأنه هذه الدعوة جاءت وهي تحمل نجاحها. ليه؟ لأنه أول حددت أطرافها، ثانيا ما أقصت أي فكر محدد، واحترمت كل الأفكار المحددة موجودة، وحددت بالضبط بين طرفين. فبالتالي أنا وكعضو في هذه المجموعة يجب أن نذكي ونثني ونتبنى هذه الدعوة، وبالتالي في أطراف أيضا معانا في هذه المجموعة من الطرف الآخر، فبالتالي نعمل احتواء بحيث أنه نمشي لقدام بدل ما نخط طرفين في مناظرة. وشكرا. شكرا أستاذ صلاح. إضافة بسيطة بإضافة إلى كلام الأخ أحمد صلاح أحمد. أيوة أحمد، هذه نفس النقطة اللي ذكرها الأخ داوود قال كيف ممكن نبني الحتة دي. فأنا بشوف إنه المجموعة تتبنى الطرح إذا كان إيجابي زي ما ذكر الأستاذ، وإذا كان في حلقة جاية تعملها المفروض ما تكون كمناظرة، تستضيف طرف آخر عنده وجهة نظر غير وجهة نظر فتحي. كلام جميل. أيوة بشكل منفرد، وتقول له يا أخي الأسبوع اللي فات كان في طرح زي كده، وضمن تبنينا لهذه المبادرة عاوزين نسمع الرأي الآخر عشان بعد ذاك تاني ممكن تاني نلتقي في خطوة ثالثة. نظر مقبولة، وأشكرك أستاذ فتحي. تفضل واصل. الأمين أنا ونواريتهم هاكو. بس لحظة يا أخوة لحظة. لأنه لو عدنا للورقة اللي قدمها أستاذ فتحي، لأنه ليس هي تسجيل نقاط، لأنه لو في الصفحة الثانية الفقرة الأولى لو من يعني من رؤوس أقلام كلام ونطقها تماما، وظهرت كذلك مجموعة نفترض
عندها حسن النوايا تجاه الوطن والشعب، ولكن يختلف مقدم هذه الورقة مع أولوياتها وترتيباتها للمهام والأهم، وهذه المجموعة هي التي نخاطبها ونتحاور معها وصولا لتفاهم مشترك بناء على أن الفريقين متفقين من حيث المبدأ على معارضة ومقاومة الحكم في إريتريا والمخاطر التي تواجه البلاد رهنا ومستقبلا. هي هذه. فبالتالي هذه لا تدعو إلى منازلة، هذه تدعو إلى ناس إنه وبعدين ذكرت أكثر من مرة حوار هادئ وهادف يوصلنا إلى ويكون بعيد عن التشنجات، ويكون بعيد عن المغالاة، ويكون بعيد عن يعني كل البعد عن انه يعني فكرتي او رايي هو الصح، بل انما ياتي في راي. فبالتالي بدلا ان تكون على شكل مناظره، لانه ما حنستفيد منها مناظره، يعني يدافع عن رايه الاتجاه الاخر او الاتجاهات الاخرى، او اللي تتبنى هذا الاتجاه او هذا الاتجاه، وبالتالي نصل الى نقاط مشتركه ممكن ويحصل تفاهم. لكن المناظره انه هي لازم في يعني انا بالذات عندنا عند الاريتريين المناظره في يعني في مفهومنا وفي داخلها في قالب ومغلوب، ودي ما حنستفيد منها. شكرا استاذ قرماي. لك عتي حجي زبحال زلو كم حساب قريب نيرو ابزمص غيزي نتوم كال فليز بل حسابات دلوم سي نعوم صويعنا وحو فتح عثمان زلو اب مونغوم ناي كتعدل نقنهب زبل حو قرماي زبلو زلو لك عتي قداي زته مخانو تريفو ببهرياتنا خمي إرتراويان أبناي كركر قلتي خيد زيلو معلتي أستاذ فتح عثمان نزلو تخصتو بقبو غير قلي تسلمالو أبزمتك إذا خاني كابناتو حساب ويريتو فريز بالزلوم بفلاي نتيلو لاونت هاجرنا كسابون مستي أب إرتراد اللو سرعت وإنا كنكالا خلال لنا زعينو ريتو تاد اللوم نعاتهم عدل هبنا أبزيلو مخزار ولو زمسين نعاتهم ريتو أسفحهم زقول تقولوا عدل انتهبنا زحشة إزبليو زيد ماني كلاتنا درجة سامعنا عدل يغني لنا هو بحسر زبالة موجود هيكون نزل لنا كلتا ما قلت زي كونه سبات حسابات يفسوا حسابات كا مالت الناتلاوت وحسابهم الناتلاوت ويخدوا يزم موجود جن وتعكام بتاع جزا خالقات بغندو ما بقسي نايتي كتعن نايتي حساب وين هيكون. اوكي علامين ريتيك اسكي برهاني انتاي فليز ولا ريتو تلكابزي هو فليز ولا ريتو سلام مو خميك انهم لحالهم استاذ فتحي سمع كم سنه اي بحكي فيرو اوبجكتيف راشنال بايات زي كونه حساب كتغرب بمسيخة هذه عقسكا هاسي نوح غيرنا كم زي كابدين سمعك بالخالي حجة أبزا تزاربوا لازم لكم نتبخاتو قن حجة كاب أستاذ فتحي كم زي أغريب له هو نحراي دما كان ريتو زلهم سبات يمتو كاب دبهال كلتيو نزيك الرخب زخل حدا نجر داويت قبر مسكال قرب تنكفاب بالونيرو فتح خان أو قصو تخدنا يحيش الونيرو انت يخون ولا مسلكم انت لا أبزي كبز أمثل خطعات كبزي ميكيل كلو تصنح كتعات كتو انت لا خوينو زي أب ديالوجي هاتاتو ديالوجي خون له سلازي فتح خمزيلو تهم كالوت كاخر معلك استخاء خمزيلهم أما بالي هاتاتو لك واي كمزي علامين دي عنتوي كلو تصنحه قال أمون قدي نمت حدا أقداس قدال لنا حجب زوان زي واي ناي ويانا حتو إيشو غيرنا نكاتع
ناتنا ايش لنا ناتنا قداي لنا قداينا هاجرنا حزبنا اني اذا هاجرنا حزبنا ስለዚህ ሆነ قداينا ابتمين ايش ناتنا نؤتو اتفتح انت እዩ ንበል ስለዚህ ኣብዚ ዘሎ ዓርባን እንታይ ሳጀስ ምገበርኩ መስለካ ንርለና ግን ፍትሓት ሓደ ነገር የድልየና ኣሎ ሓደ ስጡም ሕቡር ኤርትራዊ ሃገራዊ ጥርናፈ የድልየና ኣሎ ሓደ መሪሕነት ብስም ኩላትና ወኪሉ ክዛረብ ዝኽእል ኣብ ሃገራዊ መጋበያታት ዝውክለና ዝጣበቀልና የድልየና ኣሎ ሕጂ ነዚ ፕሮፖዛል ስቀርብ ኣሎ ሕጂ ሰሚዕና የምና እምነት بعد حري زلو وديو صالح يونس زلو وديو صالح جوهر زلو وديو غفرمنت ان اكزايل لهم قريبهم والو حجي نريخم زلنخا كبوليتيكا ودباتنا خبزن بحساب يسرح زلو واصلال غلز فتره زلو حدا بروبوزال يقربالو اب بايتو عالم لخاو بايتو ياكل كال بروبوزال يقربالو جنرال انت بروبوزال سكري انت دا خوينه دارغا حدين نايتن بوليتيكا ودباتن نا ياكل عالم لخاو بايتو ياكل انتايم زول زلو بستخال متن كله تحيلتات بوليتيكا ودباتنا سيفيك سوسايتنا هيومن رايتس اكتيفيستس نيتوركس انتلينا وومن نيتوركس نايوز نيتورك انتلينا اذا كل زي ولا تن انستيتيوشنز ون هايمانوتاو انستيتيوشنز ناي مهوران ناي بروفيشنال انستيتيوشنز لنا حساب كم ستيك هولدرز ሓደ ጉባኤ ቶሞ ኣብዚ ጉባኤ እዚ ሓደ መሪሕነት ክንወጽእ ከም ዘለና ንገበር ዝበሃል ርእይቶ ይማሳሰል ቶም ሪፕሬዘንታቲቭ እንታይ ክብለካ ደልየ መስለካ እዚ ሓሳብ ትብሎ ዘለካ ቅድሚ ሕጂ እውን ተዘራሪብና ምሳኻ ሓደ መዓልቲ ክንፈልየሉ ምዃንና ሕጂ ግን ኣብዛ ክንዛረበላ ፀናሕና ኣዋንዲ ክወድእ ሞዴል ኣባ ኣተኩር ብዝያ ኣዋኸደ ብሕጂ ሕጂ كم زبرئيتو له كالوريتو خالو كالوريتو خالا زني نهزب يساتفن زلو حزب تساتفلو منغتاتي ناده زبلكا كال حساب يمصالو ስለዚህ كمز زعمسل حسابات انتاي كلاتنا كسامعنا زخل حدش حسابات مصيو كهبتمو زخل كمز زعمسل زتتاتي خانا معبل كايت خيت ስለዚህ انا مبولكو اب كندي تاع قريب له توم كالوت كافلو يزريتو زلو مقربو زبالو كم زين خلاتنا بحبار كسرحنا زغل نخلاتنا خطر نفدنا زغل كبنا زغل بروبوزال زغربو سبات نتزموت ابز مصلو عربي زحاشي خوي يسمعني غني ثانك يو غني لنا هاي اوكي بزحات ننوح غزي ايدهم حفبيلهم بتصبيلو بزعبا زخ نزراربلو تصنحنا كانيتا من محضر ما يزتنا حبراو نقحات تزحاشه انتايو ثمايايتا نزمت الجمعات زخونه تحس حيزات الكون كتقرب يا مالتي جيزان مخصاب زاكل حجيه افتوم اداوم حفظ بلهم دلو كبتصلي شنكار السيعي 1P835 جلازل امين معليش قلت ثلاثة أربعة حمشتها انه نويحو تجي يا هو حجكم مغبر يا هلو تفضل حيمنا ايوه اوكي حتى الكلام ده عملنا ذات وقت طويل المره الثانيه قاعد يتدخل نحن لسه كان عندنا راي ورافعين ايدنا المره الثانيه قاعد يتدخل اخونا لا معقول لا صلاح احمد هو لما رفع يده قال انه عنده راي ايوه نعم بس انا قلت له لا اذا عندك سؤال فقط فسال سؤال ما تكلمت رايه تفضل انا ما تكلمت في رايات حتى احنا ما قلنا رايك انت تكلمت الان اولا اصبحت بتطور احس الوقت ما متعد انا رايي استاذ مساء الخير اولا وكان عندي مداخله لكن المداخله بسبب صلاح احمد دائما كذا يعني. الاستاذ فتحي ذكر بان الاستاذ فتحي ذكر ثغرات في النظام الاريتري نفترض النظام ظالم هو اي واحد يعرف وهو الخاطئ على الويان هل في داعي لباحث اريتري وكاتب اريتري ان يتبنى ويبحث ثغرات
ويكون محاماة للويانة في هذا الوقت اللي احنا فيه. ده رقم واحد. رقم اثنين، الأستاذ فتحي ذكر بأن السياسة هو الخطر على إريتريا من 95 من 95 إلى 2000 وكم. الأستاذ فتحي كان موظف في الدولة وكان في السلك الدبلوماسي. يا أخي قبل ما تسألني ممكن أعرف أنت مين أول عشان الواحد. أنا اسمي محمد نور، هم أتذكر لك يعني. محمد نور إبراهيم بركان، عربي نعم. بركان. ذكر بأن من أنا ما هقدف أولا ولكن الآن الواحد يفخر يكون هقدف من خلال بحثك هذا. ذكر بأن من 95 إلى هنا كان إلى الآن خطر. إذا كان الناس ناضلت ودخلت أسمرة بنقضة لاجتماع اللجنة المركزية السجنة، أنت عارف بأن خطر السياسة على القطر الإريتري، على الوطن والشعب. لماذا لم تكن ترفع يدك وتضحي؟ يعني اكتشفت الآن 2021 ده واحد. الشيء الثاني، ذكر بأن زيناوي قال بأن لا بد أن يكون في حصار في إريتريا. إذا كان في حصار، وحتى قال بنحاسب إريتريا في عيوننا ودخل الحرب وخسرنا 19,000 وأكثر في إريتريا، لا يحق لنا أن نقف ضد الويانة. لماذا هذا كل الدفاع وأنت تقول محاصرة إريتريا من قبل الأمريكان ومن قبل زيناوي؟ وهذا كله تناقض أنا أراه. يعني في نفس الوقت هذه كتاباتك ورأيك لا يخدم الشعب الإريتري في وقت الحاضر، لا في وحدته ولا في، بل إنما يخدم العدو الأثيوبي، إذا كانت أمحراوي، إذا كان الويانة سياسي، إذا كان هو خطر هيذهب. إريتريا ما هتذهب. عفوا أخي العزيز، أنا كابزن على عدلك بكايدة اللينية مخنياتو نسونا توري إيتون حسابن تنتينو قليتو نسخاري إيتو خان ختهب عدل أبزوها بكاجيزي نتيمة كاتانا يتنسوز ولو مقلاتي كون كانت تهب دلخا أبلع ليوت رايس خاخم زيخا ولا حنتقم نقر زلو ترقم زلو يكون كان جيركا زدو زبل نابزي عدلك بكا دسايك بلننيو مخنياتو ريئيتو خا كابتن السوز بولو فليز بلا ريئيتو كتنتني عدل تواهيبو كامبر نقاشانا نخدزلف عدل يبلكان. تفضل أستاذ أخيار. أيوة، مساء الخير. مساء النور. هلا النور. تحياتي لكم جميعا وتحياتي للضيف. أولا يعني في صوت صدى يعني ما أعرفه. أولا تحياتي للضيف الأستاذ فتحي عثمان، وأنا بأيد بالتأكيد الاقتراح اللي هو قاله يعني. بس بحب يعني هناك نحن يعني نقطة يمكن لفتت نظري في حكاية إنه إحنا ما عارفين السياسة عاوز إيه. يعني دي يمكن حاجة كبيرة من أمثال الأستاذ فتحي، وأنا صحيح كثير ما بقرأ، ولكن يعني بعد مقالاته وحتى الكتب بتاعه متابعة، وبالتالي الكلام اللي كاتبه بيوري إنه هو إنسان يعني. والسياس اتكشف خلاص أمام الشعب الأريتري، وإحنا عارفين هو عايز إيه، ويمكن إحنا كاشفينه من بدري. يعني بعد تحرير أريتريا يوم طلع البيان، قرأ البيان وقال عفو عام، نفس البيان اللي 67 طلعه هيلا سلاسة وقال الشفتة إذا دخلوا وسلموا نفسهم عند بيان عفو عام، يعني ما يتعرضوا لمساءلة. فمن ذاك البيان وقبله كان الحكاية كانت معروفة، ثم بالأحرار المناضلين ودخولهم في السجون وتصفيتهم بالعشرات وبالمئات دي كانت واضحة، لأن الشعب الأريتري يدفع الثمن لأنه قاوم أثيوبيا وفرض رأيه وحرر بلده. هذه الذنب الوحيد اللي يحاسب به الشعب الأريتري حاليا. دي واحدة. النقطة الثانية، الناس بتقول شعب تجراي يعني يعني تعرض للإبادة وشعب تجراي، وكأنه الشعب الأريتري ما تعرض للإبادة وما في حد يتكلم عليه.
يعني صحيح شعب تجراي احنا حاليا في الازمه اللي موجوده احنا مع كل الشعوب، لان الشعوب دائما صاحبه حقوق، لكن الشعب الاريتري اتحرقت بيوت وقرى كامله ابيدت من اثيوبيا. الشعب الاريتري هو اللي انضر من الحرب ل 60 سنه. فالمفروض الناس الكلام ده كان يقال للشعب الاريتري اللي لغايه حس في معسكرات اللاجئين يعني ولسه زاد. دي واحده يعني. النقطه الثانيه اللي عايزه اقولها انه اذا نحن حتى المعركه الاخيره في اثيوبيا صحيح هي ما تعنينا، ولكن التسميات ويانا تجراي وابي احمد واسياس افورقي وهذه كلها يعني وجه ثاني لاطماع اثيوبيا. والهدف بالمختصر المفيد لهذه الحرب الاخيره قال بالمختصر، قال اسمه الدكتور مين اخيرا في تجراي ميديا اللي اتكلم فيها، يعني انه يوري وكانه اسياس افورقي هو اللي الوكر، حس الاستاذ فتحي الوكر الرئيسي لكل هذه المشاكل وجود اسياس افورقي، تلك العصابه الغير شرعيه في اريتريا. علينا بها عشان نوقف كل المشاكل الثانيه، وده الصحيح يعني. مش الصحيح يعني نحن العداء واضحين، يعني كان ويانا وكلهم قتله ودكتاتوريين. يعني ويانا تجراي اجرمت في حقوق الشعوب الاثيوبيه ايام مسكت السلطه. ابي احمد الان قاعد يجرم على هذه الشعوب، وسياس افورقي نفس الشيء. اذا كلهم يمثلوا سياسه ديكتاتوريه او سياسه قمعيه بتاع عصور وسطى او وجه ثاني للامبراطوريه الاثيوبيه الطامعه في المنطقه. عشان كده علينا هذا خيار، يا ريت لو تختم. كويس، نحن الاريتريين علينا باقتلاع هذه العصابه عشان نوقف النزيف اللي موجود في المنطقه. وشكرا. شكرا لك. استاذ محمد صالح عمر. شكرا جزيلا. واخيرا يعني كنت امشي يدي عشان اطلع اعمل اكزيت واغادر يعني، لانه الوقت متاخر شويه. معلش. اشكرك كثير. انا حقيقه كاني اتخيل انه الكلام اللي اتقال هذا المساء والعنوان الكبير الواحد كان متفائل به انه انطرح في غير محله، يعني كانه برضو الناس لم يلتقوا بشكل عام. ده انطباع عام، يعني الواحد يعني ما قادر يلم الموضوع بشكل واضح. حقيقه في قضايا كثيره. انت عندما نتحدث عن موضوع التجراي الان، الحرب في التجراي، يعني لماذا يطرح هذا الموضوع اصلا؟ يعني اذا اصلا ما يهمنا نحن. يا جماعه والله يا جماعه العنوان المطروح كان مهم وتفائلنا به، ولكن ما انتهى اليه النقاش بعد هذه الامسيه الطويله ايضا ما وضع النقاط على الحروف بشكل عام. انا لا استطيع مطلقا انا اشكر الاستاذ فتحي على هذا الطرح، ولكن ما وجد حقيقه النقاش المطلوب. يعني حكايه انه طرف هذا طرف وهذا طرح ومقابله المفروض يكون في طرح، انا في تقديري هذا غير صحيح مبدئا. الامر الثاني هو نحن فعلا محتاجين يا جماعه. انا في تقديري الشخصي هذا الذي حدث الان يكشف بؤس الحال الاريتري في الداخل والخارج للاسف الشديد يعني. وانا اقول الكلام ده بالمناسبه، وانا زول انفولفد جدا في الشان السياسي الاريتري منذ انه يعني انا طالب صغير يعني كثير يمكن ما يعرفوني في هذه الجلسه الان، ولكن ناشط ومتابع بشكل يومي. فيعني مرات تجي الواحد احباطات انه نحن هل لا يزال لم نحدد ماهيه المشروع الوطني الاريتري؟ معقول؟ هل هذا يعقل؟ ولا نحن قاعد نتسلى بطريقه اخرى يعني بسؤال اخر بصيغه اخرى؟ هل نتسلى نحن قاعد نتسلى؟ يعني ما معقول. انا شايف صراحه يعني كثير من الناس ناقشوا القضايا، انا عشان ما اخش فيها الان في النقاش بصراحه محتاج وقت طويل، لانه نحن نحتاج ان نحرر كثير من المفاهيم، كثير من التعريفات عشان نقول والله هذا اخطا ولا هذا اخطا. يا زي القصه تقول ولا زي الحكايه انه
يعني الجيش الاريتري دخل التجراي الان بعد وصول الصواريخ بعض المواقع في اريتريا. زي اللي بيقول لي الواحد زي كالشخص الذي يقول لنا انه دارت الحرب بين اريتريا واثيوبيا، او بين يعني خلينا نقول بين اسياس والتجراي سنه 2098 و99 ايضا، يعني على بادمه. يعني يا جماعه مش بهذه السذاجه، يعني نحن يجب ان نغوص في القضايا الحقيقيه ونقف على المسائل ونقول الكلام ده. لذلك فعلا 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 انا اتفق تماما مع الناس بالراي المشى في انه بعض القضايا عندما تطرح يعني بالطريقه طرحها استاذ فتحي ما حتكون مفهومه، لانه عندما تكون العاطفه، عندما يكون الهياج هو عنوان طريقه المخاطبه القضايا الاساسيه، لا في مشكله كبيره. يعني ما معقول نحن نتصور انه الجيش، والله بالمناسبه انا اقول هذا بالمناسبه وانا مطلع على تقارير كثيره جدا وكثيفه جدا في الشهور التي استغرقها اسياس مع ابي احمد لتخطيط المعركه، وانا اتفق مع الناس اللي قالوا تزوروا في اسياس، حقيقه هذه حقيقه. لذلك بالمناسبه قضايا نحن يعني حكايه انه نحن والله هذه قضيه السياسه، نحن الموضوع بتاع انه التهديد الذي ياتي من الجنوب يا جماعه ليست مسلمه تاريخيه معروفه، ليست جديده. خلينا نتجاوزها. هذا تهديد معروف وسياتي بالمناسبه. الان لو عملنا جدار فاصل ما بين الحدود الاريتريه والحدود الاثيوبيه سياتي مستقبلا ما لم تحد بعض القضايا. لكن محمد يعني صالح يا ريت لو انا اسف يا امين، انا بالمناسبه خلصت، جزاك اشكرك جدا جدا، انا خلصت والله. لكن بشكل عام انا اقول مثل هذه القضايا يعني ان تطرح فيه فعلا ليس للقاء واحد، يحتاج الى لقاءات كثيره ويحتاج الى توثيق واعاده صياغه كثير من المفاهيم التي يجب ان نتفق عليها. انا بالمناسبه معلش انا اسف، نحن كثيري الجلد للذات وما حبيت انحى هذا المنحى، لكن حقيقه انا من الناس الذين محبط جدا لطريقه التناول وطريقه التفكير لدى كثير من الناس، لدرجه انه تولدت لدي قناعه انه نحن في المهاجر، الذين في المهاجر نحن in a comfort zone، يعني قاعد نفكر بارتياح، لكن ما مش كثير يعني محروقين. يعني انا يعني وصلت الى مثل هذه القناعات، وهذا امر مؤسف للغايه للاسف الشديد. يعني انا اقول والله صراحه نحتاج الى نقاش عميق، وهذا مبتدر مهم جدا في تقديري، والشكر كل الشكر للاخوه في حوار الوعي المشترك، وشكر اجزل لاستاذ فتحي، وانا مزيد من الطرق على هذه القضايا للخروج الى حقيقه الى مستوى النقاش الذي يصل الى فعلا مستوى النقاش العميق اللي نحن خرجنا. نحن كاريتريين نحن ما قادرين نتفق على يعني في موضوع زي ده. يعني اشكرك شكرا جزيلا سيدي. استاذ محمد صالح. اي مرحبا. معك صلاح ابو ناصر، سامعني؟ مرحبا اسمعك. سبق كان دعيناك، اتمنى المره الجايه تجيني ان شاء الله اذا ربنا حيانا. ان شاء الله ممكن تسوي ترتيبات معه ان شاء الله. الله يسلمك. اوكي استاذ صلاح علي احمد الفرصه لك. شكرا امين، شكرا، واعتذر جدا للاخ محمد نور بركان اذا كان انا فعلا اكون اربطت تفكيره في المقاطعه اللي قالها، فاعتذر له شخصيا. واشكرك امين، واحيي الاخ يعني فتحي، واحييه على الشجاعه وعلى المنهجيه بالنسبه لدعوته، لانه دعوته ترتكز على مخارج لان احنا نتجاوز ما هو يعني قام بتشريح وتنقيب يعني احدثته الحرب الداخليه الاثيوبيه للاسف في معسكر من هو يقاوم النظام. فيبدو الدعوه هي اساسا خاصه في بالانقسام اللي حصل في داخل من يقاوم نظام أفورقي. ثم ثانيا اذا هذه الدعوه بكل اسف زي ما اعتذرت للاخ محمد نور بركان، اذا لا تعنيه اذا كان هو هكدف، ما تعنيه لانه هو تشرف بذلك، انما تتشرف من هو يقاوم هكدف ويقاوم. ثم ثانيا انا عاوز في تساؤل محدد عاوز اضعه هنا، هل هو بعد اعلان ابي احمد في مارس باعتراف وجود القوات الاريتريه داخل اثيوبيا؟ طبعا الحرب بدت في نوفمبر،
لا الجانب الإريتري كان يعترف بوجوده، ولا أيضا الحكومة المركزية كانت تعترف بوجود طرف أجنبي في داخل الشأن الداخلي الأثيوبي. لكن بعد اعتراف أبي أحمد نحن ظهر لنا تصريحين. التصريح الأول كان من الحاكم إقليم تجراي المؤقت اللي كان عينه أبي أحمد، وهذا التصريح كان يبرر كان ردا على سؤال وجود القوات الإريترية في تجراي، وهذا الحاكم برر وجود القوات الإريترية هي دفاعا لما حدث من يعني التعدي لقوات وياني في إريتريا. ده كان تصريح تبريري. التصريح الآخر كان للمتحدث باسم الخارجية الأثيوبية اللي هو دينا مفتي. دينا مفتي مباشرة في سؤال محدد حول القوات الإريترية ما إذا كان استدعت، قال نحن لم نستدعي أي قوة أجنبية، بمعنى يشير أنه ما كان في أي دعوة صريحة لمشاركة القوات الإريترية في الشأن الداخلي. الأخ فتحي طرح المسألة الممكن ينتهي بها مطاف هذا النزاع، قال منه ربما يكون في وحدة طرح بتاع حزمة لحوار شامل أثيوبي لكل الأطراف. فبالتالي إذا كان عادة في هذه الحوارات يعني طرف ربما أول من الشروط اللي طرحها هي إدانة التدخل الخارجي، إدانة التدخل الخارجي في هذا النزاع الداخلي. وأنا أعتقد ما في جانب ما حيدين وما حيقبل هذه الشروط. ففي هذه المسألة إذا كان هذا الشرط قبل، وفعلا سيقبل أنا من خلال التحليل الموضوعي يعني، لأنه حاجة يعني ما فيها اعتراض لأنه في قوة أجنبية. فهل هذه الإدانة كشرط عندما يحدث مثلا الحوار الشامل الأثيوبي ما يعني قانونيا ما حيكون مخرج لهذه الإدانة في إريتريا قانونيا؟ الأخ فتحي لو كان مثلا يعني يجاوب الإجابة. والسؤال ثاني معلش، الناس اللي تدعو للسيادة، اللي بتدعو للسيادة، إذا كان هؤلاء الناس ما اشتركوا في قرار مهم جدا، قرار سيادي يتعلق بالحرب والسلم، فأين يلتقوا مع قرارات السيادة؟ شكرا. شكرا أستاذ صلاح. أوكي، الأخ حوري سعيد. روي سعيد. أستاذ حوري. طيب اوكي ما مشكله. الاخ دسبله محاري عن تبوير ايتيه بنير. اوكي حوري سعيد تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه. عموما كلكم تحيه لكم وتحيه للضيف الاستاذ فتحي عثمان. انا نقطتين بس حاتكلم فيهن. اول لازم نحط حاجه في الاعتبار، ودي الرساله فتحي عثمان. ما كل شيء موجود في إريتريا في ظل سياسه فرقي كلنا نكفر به لسبب. في النهايه هناك في شعب، في دوله، هناك في نظام سواء كان ديكتاتوري وكان غير شرعي واي شيء. بالنسبه للحروب الموجوده في إريتريا في اقليم اثيوبيا، تدخل الجيش الاريتري بنرفض لسبب واحد. انا بوجهه نظري لو كان اي نظام يوم الليله النظام الاريتري لو كان نظام شرعي منتخب من الشعب الاريتري برلمان، الخطوه اللي عملها او اللي اتخذها النظام الجبهه الشعبيه حاليا في اقليم تجراي هي الخطوه الاستراتيجيه زي ما يسموها العسكريين، وكانت حتكون لها تاريخها والشعب كان حيقف معاها في النقطه دي. فاذا الناس بترفض هذا التدخل عشان النظام الموجود في إريتريا نظام غير شرعي،
غير كده الخطوه اللي عملها بالنسبه للتهديد الجايين من الجاره الاثيوبيه ومن اتجاه اقليم تجراي ده شيء واضح، واي نظام محترم يحترم شعبه وسياده وطنه كان حيتخذ هذا القرار. لكن نحن كاريتريين عشان القرار ليس في يدنا والنظام غير شرعي حنرفض الاشياء دي. لكن الحاجه اللي عايزه كل الكتاب والصحفيين يعني يحطوها في الاعتبار، الرافضين لهذا الحرب مش الرافضين، الناس الواقفين مع ضد مع تجراي مثلا، ضد النظام الموجود، نحط في الاعتبار سلامه الشعب الاريتري وسلامه الجيش الاريتري، ما نحطه في سله النظام. في النهايه جيش اريتري هو وما عندنا نظام غيره. دي النقطه اللي عايز ان شاء الله تكون واضحه. رساله حاجه اخيره ثانيه، يا ريت كمان المساله الترجمه هذه نشوف لها حل، وهي كمان لا تقل خطرا من تجراي ولا من اثيوبيا في اريتريا. ان احنا بدل الحين الحوار ده يكون 5 ساعات، ساعتين ونص كملناه في 5 ساعات. فيا ريت يعني الموضوع ده لازم يتحسن بطريقه ما. الناس بقدر الامكان تحاول، حتى ما بيفهم، ما بيقدر يتكلم يقدر يفهم لغه عربيه، والما يقدر يتكلم لغه تجريه يفهمها. لذلك اي واحد بيقدر يتكلم بالكلام اللي بيعرفه ويسمع. بالطريقه دي بصراحه مزعجه جدا يعني. السلام عليكم. شكرا لاخ حوري. اوكي حاول دسبله عن طبي حطو طريق ريبونيرو عدل كبكاي دسبله ريتو خاطر اي بزحون كندير لوغا مريتو تاتينو جنا بحجه تشعت سبات له نو تي اذا كلكم اللي سلو دي نو نريتو تات اندي قال نسو اقتاتي بوينت تراي تعليق كقبري بس. اوكي حاول دسبله حراي يغني لي ምናልባት ኣናይተን ርእቶ ኣሕፅር ኣቢለ ክገልፀን ክፍትን እየ እታ ቀዳመይቲ ርእቶይ ኣብታ ዝሓተትኳ ሕቶ ልኡላውነት ሃገርን ልኡላውነት ህዝብን ትብል ነጥቢ ዘተኮረት ክትከውን እያ ምናልባት ፍትሒ ዝሃባ መልሲ ኣገበህንን ምክንያቱ ኣነ ከም ዝርዳእኒ ክልቲኡ ዝተፈላለየ ነገር እዩ ልኡላውነት ህዝቢ ኣብ ኤርትራ ከም ዘለ ኩልና ንርድኦ ኣለና መስለኒ ብኡ መሰረት ኢና ከዓ ልኡላውነት ህዝቢ ፍትሒ ዲሞክራሲ ከነምፅእ ንቃለስ ዘለና ልኡላውነት ሃገር ግን ናይ ምስ ወፃኢ ኣፍልጦን ዝምድናን ጥራይ ተኣሳሰረ ኮይኑ ይረኣየኒ ኣነ እቲ ልኡላውነት ወይ ነፃ ሃገር ምህላው ህዝቢ ኤርትራ እውን ኣሚንሉ ን30 ዓመታት እውን ብርቱዕ ቃልሲ ዘካየደሉን ብዙሕ መስዋዕትን ስንክልናን ዝኸፈለሉን ከም ምኳኑ መጠን ሕጂ እውን ነፃ ሃገር ከም ዘላቶ ይኣምን እዩ ማለት እዩ ነዚ ኩነታት እዚ ንምክልኻል ከዓ ዘድሊ መስዋዕቲ ክከፍሉ ቅሩብ ከም ዝኾነ እያ ዝፈልጥ እዚ ተሓፈሻዊ ርእይቶ ኮይኑ ምናልባት ኣብ ውሽጢ እዚ ገሊኡ ተገዲዱ ኢሳያስ እውን ነዚ ኩነታት እዚ ጥቀመሉ ከም ዘሎ ምናልባት ንገሊኡ ኣገዲዱ ንገሊኡ ግን ኣእሚኑ ዝወስዶ ዘሎ ስጉምትታት ምኳኑ ኣነ ብከምኡ እየ ዝርድኦ ስለዚ እዚ ሕቶ እዚ ሕጂ እውን እንተኾነ ኣብቲ ተቃውሞ እውን ብዝተፈላለየ መልክዕ ኣብ ፍልልያ ተኣቲና ዘሎ እውን ኣብዚ ጉዳይ እዚ ንፁር ዝኾነ ራእይ ዘይመሓዝና ኮይኑ ይስማዓኒ ገሊኦም ኣብ መንጎ እቲ ስርዓትን ኣብ መንጎ እቲ ሃገርን ፈላሊኻ ዘይምርኣይ ይርአ ገሊኡ ከዓ ተስፋ ካብ ምቑራፅ ዝተበገሰ ዋላ እቲ ናፅነት ሃገር እውን ዝክሕድን ብጀካ ወያኔ ካልእ ከድሕነና ዝኽእል የለን ኣብ ምባል ዘተኮረን ኮይኑ እዩ ዝርአ ዘሎ ስለዚ እቲ ዓንከል ናይ ፍልሊና እውን ኣብዚ ዝዘውር ዘሎ ኮይኑ ዝስማዓኒ ስለዚ እዚኣ ምናልባት ኣነፂርና እንተዘይርኢና እያ ኩሉ ግዜ ኣብ ፍልሊን ኣብ ሕንፍሽፍሽን ከተንብረና ትኽእል እያ ማለት እዩ ካልአይቲ ሕቶ ሓደጋና ካብ መን እዩ ሓደጋና ካብ ትግራይ ድዩ ወይስ ካብ ኣምሓራ ኣነ ከም ዝርዳእኒ ተጋሩ ኣብ ዝሓለፈ ኣብ ስልጣን ኣብ ዝነበሩሉ እዋን ይኹን ኣብዚ እዋን እዚ ብዛዕባ ናፅነት ኤርትራ ብርቱዕ እምነት ኣለና ዝብል መግለፂ እዮም ኩሉ ግዜ ዝህቡ ድሕሪ እዚ መግለፂ እዚ ካልእ መደብን ካልእ ውጥንን ኣሎ ድዩ
ኣይንፈልጦን ግን ክሳብ ሕጂ ብወግዒ ንሰምዖ ዘለና ብዘይካ ሓደ በጨቕ እንዳበለ ዝመፅእ ናይ ውልቀ ሰባት ርኢቶ ትወግዓዊ መርገፂ ግን ኣብ ናፅነት ኤሪትራ ከም ዝኣምኑ ዘረጋግፅ ብኣንፃሩ ግን ብኣምሓራ ክንሪኦ እንተኮይና ኩሉ ግዜ ባሕርናን ወደባትናን እንዳሓለሙ ዝነብሩ ዘለዉ ሕብረተሰብ ምዃኖም ዘይከሓድ እዩ ስለዚ ኣነ ከም ዝመስለኒ ካብ ኩሉ ንላዕሊ ሓደጋ ናትና ግን ሓደጋ ናይ ኢሳያስ ምዃኑ ክንግንዘብ ዘለና ኮይኑ ይስማዓኒ ምክንያቱ ነዚ ኩሉ ኩነታት ዝፈጥረልናን ኣብ ከምዚ ኣመሰለ ዕንክሊል ዘእቱን ዘሎ ስርዓት እዚ ስርዓት እዚ ምዃኑ ኣሚንና እቲ ናህና ኣተኩሮን ናህና ናይ ቃልሲ መኣዝንን ናብዚ ስርዓት እዚ ኣብ ምቕያር እንተዘያተኩርናዮ እንተዘይቀልቢስናዮ ጉዳይና ካልእ ሰብ ክፃወተሉ ስቂልና ክንርኢ ክንግደድ ኢና ማለት እዩ ስለዚ ኦኬ ሓውደስ በለ ዝያዳ ከማን ሓንቲ ደቂቕ ሂበካ እየ መዛዘ ምግበረላ ዘርባኻ ኖ ስለዚ እቲ ኣተኩሮና ኣብቲ ቀንዲ ናይዚ ኩሉ ዕንክሊል ኮይኑና ዘሎ ስርዓት ከነተኩርን ሓቢርና ንኡ ከነኣልን ክንቃለስ ከም ዘለና ጥራይ ክገልፅ ዘለ يغني ثانك يو يغني لنا حودس بله اعطيك فرصه استاذ فتحي عثمان اذا عندك اي تعليق فيما تمام فيه ان شاء الله. عندي تعليقات سريعه بالنسبه للاخت اخيار ياسين برافو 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 يعني احييك يعني اختي اخيار ياسين اذا سمعاني الان انا احييك رؤيتك واضحه وحتى يعني فيها تناقض معانا قلت انه سياس يعني ما معروف ايش هو اللي قاعد يفكر فيه لانه انت حسمت انه سياس اصلا هو قاعد يدمر اريتريا اتفق معاك تماما وكلامك يعني في محله الما معروف هو الوسائل اللي قاعد يتبعها سياس في تدمير اريتريا لدرجه انه الشخص اللي تكلم قبلك او بعدك قاعد يقول انا افتخر بانه انا اكون يقدف يعني لدرجه انه أساليبه قاعد تضلل بعض الشعب الإريتري لكن أتفق معك تماما إنه هو مكشوف وإنه هو بيدمر هذا البلد ولكن المشكلة إنه الناس ما قادرة يعني جزء منها ما قادر يصدق حتى الآن إنه السياسة هو سبب الدمار الرئيسي للبلد يعني فأنا أحييك على طرحك شجاع وواضح. النقطة الثانية اللي أنت قلتيها إنه الشعب الإريتري يعني مآسيه الناس ما قاعد تذكرها يعني تذكر انه يعني حصل لهم وكده يعني انا كنت اقول ده دائما من المبادئ اللي يخلينا نحن ما نمشي نعتدي على الاخرين المفروض ده يكون ما يسموه بالانجليزي او الليجاسي يعني ارث يعني حاجه نحن نفتخر بها انه نحن جاهدنا 30 سنه وناضلنا 30 سنه ودفعنا الدم على اساس نعيش مكرمين وعلى اساس انه الشعوب الثانيه ما تذوق نفس المعاناه اللي نحن ذوقناها يعني. مره واحد ماكين مرشح الرئاسه الامريكي اللي مات كان نزل الانتخابات مع اوباما الجنرال كان في الجيش قال ليش تعذبوا الناس في السجون قال في غوانتنامو قال ليش تعذبوهم قال الكلام ده مش لانه يعني هم يستحقوا ولا ما يستحقوا لأنه نحن المفروض ما نعمل كده مش تاريخنا ده مش آدابنا مش عملنا يعني نحن كمان الإريتريين يجب أن نفخر بمسائل زي دي بما إنه نحن عانينا وتعذبنا مش عاوزين لا جيبوتي ولا السودان ولا وياني ولا اليمن ولا مصر ولا أي واحد يعاني ليه؟ لأنه نحن الأكثر فهما للنار والمعاناة والدم يعني ففي الحتة دي يعني المفروض ده يعطينا سبب انه نحن نفهم معاناة الاخرين. بالنسبة للاخ محمد صالح عمر انا اتفق معه تماما انه هي قضايا فكرية وتحتاج لجهد نظري وتحتاج يعني يا اما انك تهيج وتعمل نفس الهياج وتعمل الكلام صوتك عالي وحيضربونا وحيعملونا وتبح واذبحوهم وعملوا لهم يا اما انه يكون في صوت بتاع عقل موجود وصوت العقل دائما يعني لاحظ ما يكون صوت عالي بالمقارنه مع صوت شو اسمه عشان كده انا بقترح لمنتدى هذا مجموعه حوار مع يشترك انه يستضيفوا
الأخ محمد صالح عمر، لأنه هو رصيد حقيقي اللي أنا أقرأ له، يعني هو من الناشطين اللي يكتبوا، وأنا أرشح إنه هو يكون الشخص القادم أو اللي بعده في الحتة. بالنسبة ما ذكره الأخ أحمد، أنا أقول له أحمد لأنه الاسم بيجيني SA أحمد. صلاح علي أحمد يا صلاح علي أحمد. صلاح علي أحمد، شرفنا يا أستاذ صلاح. أنا يعني بتفق معك. وقبل ما يتكلم المحداري بتاع مقاله ويقول إنه الإريتريين دخلوا وكده وإيش، يتكلم برضو سيوم بلاي جنرال أمحراوي كبير، قال يا أخي أنا ما أتشرف بإنه أطلب مساعدة من كجندي إثيوبي، قال ما أتشرف بإنه أطلب مساعدة من جيش تاني والجيش الإريتري عشان أنا أحارب حروبي داخل بلدي. قال ثاني يوم مسكوه طيروه أديس أبابا، ومن أديس أبابا الآن ما أعرف، أنا ما أدري وين موجود هو. فده يبين لك يعني إنه فعلا يعني إنه الجيش الإريتري دخوله هناك محل تضارب، يعني نص يقول والله دخل هناك بعد يوم 4 عشان يدافع عن نفسه، ونص يقول لك لا والله نحن ما دعيناه، يعني حتى محل تناقض. بالنسبة لسؤالك لناس السيادة، طبعا يظل واحد يعني من الأسئلة اللي هو يعني يا جماعة أصلا إذا كان أنتم ما استشرتوا في قرار الحرب ليه تستشاروا في الدم، يعني دفع الدم، مع إنه الجبهة الشعبية عندها مبدأ أنا أقول لكم، يعني مبدأها إنها لما تكون محتاجة للشعب الإريتري تبوس رجله. في حرب 98 و99 و2000 كانت تلف العالم عشان تاخذ فلوس الإريتريين في الخارج والداخل، لكن لو الإريتريين طلبوا إن هم يحكموا نفسهم الجبهة الشعبية تقول لهم لا لسه أنتم ما وصلتوا سن النضج عشان تحكموا نفسكم، لكن لما تحتاج لهم مستعدة تجري عندهم في البيوت وتاخذ شبابهم بالقوة. فما ممكن هم ده إذا كانت الجبهة الشعبية، الآن الجبهة الشعبية نفسها مش موجودة يعني. فهم إذا احتاجوا لك يبوسوا رجلك، لكن هم ما يدوك الفرصة على أساس إنك أنت تعمل حاجة. هذه حقيقة. بالنسبة للأخ حروي سعيد، يا حبيبي حروي سعيد، نحن نميز بين الشعب الإريتري وبين السياسة، والشعب الإريتري هو اللي معذبه السياسة الفورقة. تمام؟ بعدين كلمة إنه والله يا أخي التدخل بتاع إريتريا بتاع السياسة في تجراي ما شرعي لأنه ما جاء من الشعب. لو كان في برلمان كان حيوافق. مين قال لك برلمان كان حيوافق؟ برلمان حيكون أنا وفلان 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 نص سنة ما موافقين، كيف حنوافق يعني؟ خليك من إريتريا يا حروي سعيد، تابعني معي يا أخويا سعيد. الولايات المتحدة الأمريكية اللي بتستخدم مبادئ حروب الاستباق وضرب الإرهاب وما عارف إيش، الدولة الكبيرة دي بإمكانياتها ما عندها حق قانوني على أساس إنها هي تمشي تضرب دولة تانية. وإلا إذا كان كلامك هذا صح، يعني اليوم غزو العراق معناه شرع يعني بالنسبة لك أنت. الولايات المتحدة جات وجابت الأمم المتحدة وحاولت تقننه في الأمم المتحدة، وإنه والله يا أخي عنده أسلحة دمار شامل، لذلك يجب أن نستبق ونضربه. على أساس مين الموافق على كده؟ الأمم المتحدة وأمريكا. العالم كله بيعرف إنه تدخل أمريكا في العراق غير شرعي، إلا إذا كنت أنت يا أخوي سعيد ما مقتنع إنه والله لا أمريكا كانت داخلة صح. ما فيش حاجة زي دي قانونا إنه والله عشان الخطر تمشي تضربه هناك. هذا ما لا برلمان يجيزه ولا ده. هذه قرارات دكتاتورية هي. حتى في أمريكا قرار دكتاتوري جورج بوش طلعوا بنفس الطريقة بتاعت الآن اللي إحنا قاعدين نستخدمها، من معانا ولا من ضدنا. هذا هو. فما كان في برلمان حيوافق على حاجة زي دي وكده، لأنه نفس اللي إحنا قاعدين نرفضه ممكن نكون أعضاء بتاع برلمان نرفضه، ونحن نقيم حد واضح بين نعم. وبعدين هذا ما يكون سبب على أساس إنه يدي شرعية لا والله إريتريا عندها الحق تعمل. إريتريا ما عندها حق تعدي حدودها شبر، لا قانونا ولا سياسيا ولا أخلاقيا. تقريبا هذه التعليقات اللي عندي يعني. اوكي نكمل باقي 8 اشخاص بعدهم الفرصه ثانيه لهم، بس بعطي للناس اللي ما تكلموا من البدايه.
فخد زغت إلى عدل كيبي شمان سوات يوم دلوجن قدامنا أنا نتهم عدل زير خبومي أي مشي I don't know تاشم بلك دكتور إدريس مشي ودكتور إدريس مشي. أوكي دكتور السلام عليكم. تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله وبركاته. في البدء نشكر أستاذنا الفاضل الفتحي ونشكر منبر حوار الوطن الإريتري، وأنا حابدأ من صراحة الوقت دقيقتين أو ثلاثة غير كافي، ولكن على السريع كده فعلا لأن الموضوع كان مهم. وسأبدأ من عنوان الورقة: دعوة لتجاوز حالة الانقسام الراهنة. أنا في الحقيقة لست مع هذا الطرف ولا مع ذاك، لأنني أعتقد أن الوضع القائم في هذه المنطقة هو صراع مشاريع وليس الدكتاتوريات، مشاريع متداخلة ومتنافرة في نفس الوقت. وساحة هذه المشاريع للأسف الشديد تاريخيا يشمل بالدرجة الأولى إريتريا وإثيوبيا، بمعنى إريتريا جزء من هذه المشاريع المتداخلة المتنافرة، وكلها خطر على المواطن وعلى الوطن وسيادتهما. لذلك وصف النظام بالدكتاتوري الذي هذا الوصف الذي ورد كثيرا سواء كان من أستاذنا الفاضل المحاضر أو المتداخلين، أرى فيه تهوين للخطر الذي يواجه الوطن وسيادته، لأن الدكتاتورية في كثير من مظاهرها لا تهدد سيادة الوطن وإن كانت تتمسك بالكرسي. وأنا أعتقد بشكل جازم وقد يجانبني الصواب أن نخب الجيل الثالث والرابع غير مؤهلة لمواجهة الأخطار إلا إذا تصالح مع محددات وعي الجيلين الأول والثاني، لأن معظم هذه النخب، أقصد نخب الجيل الأول والثاني، لا تملك أساساً رؤية خارج إطار رؤية المشروع. فحجة الفريق الأول بخطر التجراي وشيطنتهم مسلي، ليس لأنهم لا يشكلون خطر على الوطن، ولكن كونهم شركاء في درء المشروع الوطني الإريتري بالأمس. وكذلك الفريق الثاني الذي يدافع عن الشيطان، لأننا نرى آثار فؤوسه. وللأسف الشديد كأن ذاكرة شعبنا يعني مضروبة بالزهايمر. لذلك أنا أقول كلا الطرفين حسب اعتقادي، وقد أكون مخطئا، بعيدين جدا عن المصلحة العليا. لذلك نحن بحاجة كما قال الدكتور حسن سلمان والأستاذ الأمين عبد الله وبعض الإخوة برضو أشاروا إليه، إلى الطريق الثالث، لأن الشجاعة اليوم لا تتمثل في البوح بوجهة نظرنا ضد هذا المشروع أو ذاك، بل الشجاعة تكمن في العمل على استرجاع المشروع الوطني المختطف بعيدا عن هذه المشاريع المدمرة. فإلى متى سنبقى خدما لهذه المشاريع؟ ألا تحسون؟ الزمن دكتور إدريس معلش. نعم الزمن. أنا أسمعك. الزمن قلت لك الزمن، بس لخص ممكن في دقيقة. إذن لا داعي للمداخلة. إذن بس معلش عامل الزمن دكتور. نحن انتظرنا ساعات طويلة حتى نتداخل، إذا لا توجد فيها فائدة خلاص مش مشكلة. لا ممكن ترى ثاني تكون في الصف، مشكلة إن شاء الله دكتور. لا أنا كيف في الصف؟ أنا جيتوني في الصف ولا لا؟ أعطوني دقيقتين ثلاثة يعني، على أساس الواحد يبلور على الأقل وجهة نظره، لأن أرى أن وجهة نظري تختلف من وجهة
على كل حال أنا كنت أرى أن يكون العنوان دعوة، طبعا هذا العنوان اللي وضعه سواء أستاذنا الفاضل فتحي، ليت كنت أحبذ أن يكون دعوة لتجاوز حالة الانقسام حول المشاريع التفتيتية والعمل على استرجاع المشروع الوطني. أنا أرى هذا. ليش؟ أما بالنسبة للسيادة، وكذلك السؤال الذي أطرحه لأستاذنا الفاضل فتحي، من المعني بهذه الدعوة في غياب الحاضنة الأساسية للجيل الأول والثاني؟ أنا عندما أزور السودان أتألم جدا لأن الحاضنة لهذا المشروع الوطني الإريتري بعيدة جدا عن هذه الصراعات التي نخوضها سواء كان على الفيس أو على أي كلمة. أما بالنسبة للسيادة الوطنية لكي ألخص، الميزان يا جماعة يجب أن يكون المشروع الوطني. هذا المشروع هو الذي يحدد وطنية الجيش، وطنية الدولة وكل مؤسساتها إذا كانت مؤسسات موجودة، لأن مفهوم السيادة الوطنية أصلاً مرتبط بشكل حاسم بالإنسان. فالسيادة تعني الكرامة وتعني الحرية وتعني الاستقلال وتعني الإرادة وتعني الرفعة وتعني المجد، ولكن كرامة الإنسان وكرامة وحرية الإنسان ورفعة الإنسان ورخاء الإنسان وازدهار الإنسان وليس الحجر. والأخوة الذين يرفعون هذا الشعار يتجاهلون أن للوطن مكونات لا يكتمل إلا بها. أولى هذه المكونات هو الشعب، هو المواطن. السلطة تأتي في المرتبة الثالثة بعد الأرض. على كل حال شكرا يا جماعة. أنا قد لا يكون وقت، إن شاء الله إذا في مرة ثانية نعلق. وأشكر أستاذنا فتحي، وليته يعني عمل بكل ما بوسعه وبكتاباته إلى استرجاع المشروع الوطني المختطف. وشكرا. شكرا دكتور محمود إدريس. أحمد محمود إدريس، اديني فرصه بس شويه، دقيقتين. معلش بالصف يا أحمد قاضي، معلش دقيقة خلي الصف. طيب أنا واحد ثاني محمود إدريس. هذا محمود إدريس أبو الحسن، تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. أول الشكر والتقدير للمحاضر الأستاذ فتحي عثمان والدور اللي قاعد يلعبه. ثانيا يعني محور يعني جروب حوار لوعي مشترك، هي مهمته كده يعني حوار لوعي مشترك، نتحاور عشان نخلق وعي مشترك فيما بيناتنا. لذلك من الضرورة جدا مواصلة الحوارات وبهذا الاتجاه، حتى الضادات يعني المضادات يجب أن يتحاور. أنا وجهة نظري ممكن يعني أولا طبعا دائما إذا بقت الخيارين من سيء لأسوأ دائما يعني يؤدي للمشكلة اللي احنا الآن قاعدين نعيشها، اللي هي هل الخطر في الويانة أم في النظام الإريتري، باعتبار في شبه تكافؤ في المخاطر يعني تاريخيا سواء كان أو حاضر. لكن خلينا نبدأ إنه نحن نصنف ذاتنا، يعني نجيب المبرر اللي يخلي الخطر الأول يعني يتفوق على الآخر. أنا في تقديري أشوف النظام الإريتري هو أساس إجهاد الوطن، أساس إجهاد الوطن الإريتري هو النظام في ذاته. يعني قبل الحروب بتاع بادمة أو حروب مع أثيوبيا زي ما يعني تفضل الأستاذ فتحي عثمان، هذا النظام من ما جاء ثبت إنه إريتريا هي دولة يعني تشكل يعني عنصر عدم استقرار في المنطقة، بدليل كل دول الجوار حاول يفتح معها معارك، وما في مشكلة اتحلت بينه وبين دولة بالمناسبة. تظل الملف السوداني الإريتري قائم، الملف الإريتري اليمني قائم. تتذكر حتى قبل شهر في من جديد يعني في صيادين تعرض لاعتقال، الملف الجيبوتي، الملف الإثيوبي. إذن النظام في إريتريا هو واحد أسباب أنت عشان يدوك حرية وتكون دولة سببا لك إن الناس دايرة يعني تبدل حالة الحرب ولا استقرار لحالة استقرار وسلام وتعايش سلمي. إذن من تفكير النظام هو يعتبر عنصر أساسي من إجهاد المشروع الوطني الإريتري. نجي في لذلك المهمة الاستراتيجية لنا نحن يجب أن تكون أول حاجة إسقاط النظام الإريتري. النظام قاعد يستغل العقلية الجمع العقلي بتاع الشعب الإريتري، إنه هو دائما يشوف اليج من الجنوب زي ما قال يعني أستاذ فتحي هو خطر، هو قاعد يلعب في الحبل ده فقط. أما نحن كإريتريين أو كشعب إريتري مطلوب مننا أول حاجة نعالج مشكلتنا نحن. هذا النظام بالنسبة لنا هو اللي يعتبر
سبب دمار وخراب والتعدي على السياده الوطنيه. بعد نجي في محطه القادم من برا ده، انا في تقديري يبقى ابو احمد ولا يبقى تجراي يظل عندهم رغبه وطموح واطماع في اريتريا، وبعد الاحزاب ممكن يعني تشتغل بها يعني انتخابات، يعني دعايه انتخابيه في ذات. وفي ده يحضر له سؤال ملا سالوه، طبعا الجرائد الاثيوبيه تكتب وكده يعني انه اريتريا جزء من اثيوبيا وكده، فلما سالوه قال يعني كونه بحوار يصل حزب اثيوبي بضم اريتريا واثيوبيا يتوحدوا من جديد، انا ما عندنا، لكن ما في واحد نحن نسمح له يستخدم قول ضم اريتريا. كان تذكر بدري في تعليقه في مرحله من المراحل. الشيء ده اقوله انه السياده الاريتريه محميه بشعب، عشان نحن نوفر سياده ونحميها يجب ان يكون في حاجه اسمها دوله اريتريه. دوله اريتريه معناها شنو؟ الدوله الاريتريه مكونه من مؤسسات الدوله، يعني برلمان اريتري، شعب اريتري، حكومه اريتريه، يعني برلمان، يعني قرار اريتري. القرار الاريتري ده لو فيه نحن واظن قرار الثوره الاريتريه لما اخذنا قرار تحرير اريتريا، القرار الاريتري طلع 61 وصل نتيجه 61. لذلك خيار التحرير، خيار تقرير مصير اريتريا، خيار سياسه اريتريا هو مسؤوليه الشعب الاريتري، وما في حد يعني يربط زي طبعا العقليه الدكتاتوريه ده، يعني ربطت انه بس سياسي يروح معناها اريتريا راحت او بلعب. هذا الخيار يجب ان نفكر نحن ما بعد سياسه. استاذنا ابو الحسن الزمن. ايوه في ده مخرجنا شنو؟ الدفاع عن السياده الاريتريه مسؤوليه الشعب الاريتري، والضمان لاستمرار الكيان الاريتري هي معالجه القضايا الوطن بايجاد رؤيه يجتمع حولها شعبنا خاصه في الخارج. اتفاق القوى الخارجيه والناس الموجوده في الخارج، اتفاق وبناء محاور هو يشجع القوى في الداخل سواء كان الجيش الشعبي او الجماهير الاريتريه لتغيير هذا النظام، لانه هم اصحاب المساله الحقيقيه في التغيير. شكرا. شكرا لك استاذ ابو الحسن. استاذ محمد علي اسماعيل. اوكي، شكرا استاذ. اولا اشكر استاذ فتحي، واشكر مجموعه حوار لوعي مشترك. بتقريني شو ياخذ زارب يحشن مثلني. انا السما معي مسخه يا استاذ، اتفق معك انه بزعبه سرعه اسياس زبلكايو انا 100 السما معي مسخه. سراويت إريترا أب تجراي كأتو ينبرون السما مع مسخة. بس لكن كا مالسي نحنا كاب تجراي يخون كاب إثيوبيا بزعبا لونتنا إريترا زرب بزوحيو إذا يسكفنان يفرحنان. كم أبنت كن رئين تداخلنا جنرال صادقان قدمت وجي ناي تግራይ مجمارو بزعبا بحري أفدق بحري ناي إثيوبيا كزارب نكولو بحقي يخون بحيلي كنركب علنا أفدق ناي بحري زبل ريتون يرو كالي ون أنا حجي شمو يذكرن جن أبومبر ناي حدا بارتي أب تግራይ نحناسي سياسة يكونن أنصارنا إرتراوي هاجراونت يو أنصارنا يلو إذا كله نابي كاري أم حروق معتلو أسماتهم كذكروك ولا أنت زي كالكوسي بزعبا بحرنا إرترا كم زحلمون كم زنبهقون ردو نجري سلازي كم تسخاز بالكايو بشان خدوبو بنا إرترا يوتي تفرهين هنا كل جزية تجراي يخون ولا أمحرو ولا خالوت يخونوا. سلازي إتي إذا شجرزي أبكد مينا لو كم إرتراويان كالي أبزن كلتا معلتات هذا دبلومات انتايلو أبي أحمد سياسة تراخي مستملسة إرتران إثيوبيان صومالين بكونفدريشن
مالسي تسامعنا لنا إلنا إلو وزي نحنا خم ناي وصاو قداي بصحفت زخونه خبر ينبر زخونه تعشموي نبرنا نيلو كالي إذا أنتي مالك يو سياسي نهزب خي نجرة زخونه نجر كي جبره بفدريشن دي ولا بكونفدريشن مستعد يعني نيرتراخ شتا زي ما فيها واحد اثنين يعني سلازي إزيتي كونتاتنا تاخت بلو مزخلو مزي حجي زول كونتات انتدى وياني upper hand رخيبهم أبزز خي زول وجي أنا من البات تي سيناريو سلسته يوك خوز خيل نيرتراخ قط ما زخيل زبل انت شمولني ريتولني سواء انتايو وي بيبل زخونت منجستي بوم تزور ابي ارتراخ قوميوم وي بملئتاني ارترا كحزوا مدب كهلومي سالساي كا ابي ارترا بهايمانوتين بخالئين اتبالع حجر كجبروا يو مخنياتو إذا حجي بجزية دحر وجنا تجراي زرّي زلوا بوتشقطات قليل يكون. زمان أستاذ حمد علي. أوكي كويس حاجي. سلازي أبتحت 5 خناتات صحيح السخاء بسجاعة تشمري تقاط تقرب لها. جين I think it is not مالسي timing أي حل خان. إذا بإرترا إذا كم زي مثلا حدقة أبز إن حدقة أبز تساط حلو جزيات إسقى كم زي مثلا رئيته ولا كم مثل كان تخونه ويخبره لكن أب كم زي تهواس مدرخ كم زي مثلا رئيته مالسي نتينا إرتراوي هاجراونت شوية تاشو مزم تسألو خوين يسمعني مساخ بروتي نتينات كاريتو كالي بزعبا حينش زمسخايو كوسخلكا حبريتا السوخان تايو حادي وصاي حلافي وصاي قدات حلافي إخوان مسلمين ناي قبسي مليونير أبعدت إليان زقمت حادي جزية جزيرة رخيب جيرو أحمد منصور زبهل غازيت إنيا مسؤول رخيب جيرو أبزي رخيب زي حتيتوه بزعبا نسخاسي نيمن حقيسكا أب ناي حينش شجر إيلو مسحاتو وويلو أنا خيدة كاب ميزيوم ناي كابتي سندات ناي تركي كيدة تي السند زي ناي جزر حنش ناي يمن مخانو زرقاقز سند $10,000 جزيئة نيمناويان هيبيوم مسحابكم أي أمونون كيدوم ني ترك خيدوم إذا ديكومنت زي أخباكم زوات ديا إلهم حتيتهم نتهم أتراكيا ولا أتراك قالوا لهم أيوة دي حقنا هي فبخمزيا زمن منير زمن معلش أوكي بخمزيا أمينهم بايوم تا قندي بزي ديكومنت زي أم الرقاقيس أم تناتهم ناي حناش قداي مالتيو ودي الله يغني لي. شكرا لك أستاذ أحمد قاضي يكون آخر واحد قبل التعليق. أخيرا شكرا أستاذ أبو ناصر معلش الواحد بس ندوة طويلة والوقت. أشكر الضيوف أشكر المقدم الأستاذ أمينو وكذلك الأخ جرماي وكل الطاقم. تحية الأستاذ فتحي عثمان دائما طبعا في مراسلات يعني. حقيقة الدعوة أو عنوان كان عنوان هو عنوان مهم لكن في أشياء عندي ملاحظة بسيطة في كيفية طرح مثل مبادرته هي فعلا مبادرة في وقتها لأنه في انقسام حقيقي ليس بين مجموعتين أو رأيين سيادة والناس اللي بيشوفوا لابد من إزالة السياسة. كان لابد من التمهيد لهذه العملية عبر كتاباته ينفوا منحى معروف يعني ما دار أتكلم أكثر ما تكلموا الأخوة قبلي وحتى أنا بكتب له أحيانا بعلق له برسل له بعد التعليقات هو يعرف موقفي في هذه الناحية. نجي في مسألة صراحة عمنا الأخ الأستاذ اللي تكلم قبلي هو فعلا حقيقة يمكن طرحه متوازن يعني في الأشياء الذكرة.
انا دارج في تعليق العام في المساله كلها، في مساله انه في رايين او معسكرين. حقيقه هو الرايين معتبرين، يعني كله عنده خلفياته ومنطلقاته. اذا جينا في مساله المهددات الوحده، المهددات السياده الاريتريه، معروف وهو ذاك هو متفق فيها، دي نقطه اولى متفقين فيها الطرفين. في مساله اولويات المرحله الان في ظل الاوضاع، هو صراحه المشكله مشكله اثيوبيه، يعني ما مشكله اريتريا، صراع داخلي اثيوبي بامتياز، لكن للاسباب احتفاز النظام اثيوبيا بالاراضي الاريتريه، عدم امتثاله للقرارات، ده كان هو الدافع، هو اللي يجيب الليجيتيمت لاسياد. يا جماعه ما نكون استاذ احمد ما مسموع. استاذ احمد من قاضي منطق واقعي، يعني ما قاعد اقول سياسه دخل، لا بتكلم انا قاعد، خلينا ايوه صوت بيتقطع. نعم قاعد يتقطع. لا ما مسموع. بنتكلم في مساله، نحن لو جينا للمواقف كلها، الطرفين عندهم مواقف وهي منطلقات. مسموع ولا ما مسموع؟ مسموع واصل. انا معلش برا موجود. واصل. لذلك لابد ان نحن نتفهم الرايين، والرايين ما نحاول نخون. انا صراحه شخصيا تعرضت لتشويه من ناس كانوا قراب لي. اكون واضح، المساله مش انه مساله واحد يعبر عن رايه، في ترصد، في تحوير، في مواقف سياسيه قاعد تبنى على هذا الشيء. في ناس بتترصد بعد، وفي ناس بتتخذ مواقف لهذا الشيء. حتى التنظيمات السياسيه ربما شعرت بهذه المساله، لذلك لم تتخذ مواقف صريحه، يعني على ظهر الدبابه. ده كلام عام، هو لم نأتى على ظهر الدبابه، ده كلام. تجراي ما يحتاج دبابه الان، لانه عندهم قطاع كبير من الشعب الاريتري من الشباب قدروا يكسبوه بكل البروباغندا حقهم، اتهامات وملف حقوق الانسان، ده كله. بعدين نحن كشعب اريتري مفروض كل الناس سياسيه، ومش كلنا حقوقيين عشان نمشي نطالب مثلا من ملفات حقوقيه. صح نتعاطف مع القضايا اللي حدثت، لكن نحن عندنا مساله مهمه، مساله ان اريتريا شعبنا كيف ينأى بنفسه عن الصراع الموجود هناك، سياسه اقحم، ودي اسباب زي ما ذكرت في قضايا. لابد التجراي اذا هم شوي اعملوا العقل، التجراي لو فعلا كان عندهم يعني رأي صائب، أو كان عندهم حنكة سياسية، أو كان عندهم مثلا حتى يتخذوا قرارات، ما كان وقعوا في هذا المأزق. هو مأزق كبير أوقعوا شعبهم فيه، وما يحدث الآن هو هروب من المحاسبة من شعبهم، عشان نعرف. أكون معاكم صريح. وفي مسألة الدعم الدولي اللي قاعد يلقوه، بالذات البريطانيين، الناس طبعا عارفة ذا جارديان وده كله كان بيكتبوا قبل المسائل دي زمن. بس اديني دقيقة أعمل كونكلوجن. الآن حتى تحركهم في غزوهم للأراضي إذا أمحر أو عفر، كأنه هنالك في يعني إحداثيات بالساتلايت بتجيهم، يعني قدروا يتوقلوا في أراضي الأمحرة. مستحيل جيش أو مجموعة مسلحة تتوقل ما لم يكون هنالك يعني ساتلايت إيمج. يعني المسألة فيها في الوضع في إثيوبيا شائك، يعنينا بشكل كبير متابعته، لكن دون أن نقص فيه. لذلك أنا بقول الدعوة هذه دعوة كريمة، نشكر الأستاذ، لكن تحتاج إلى تمهيد وحوارات أكبر، وأتمنى أن حتى القوى السياسية تتبناها. أن الانقسام الحادث هذا انقسام في غير وقته، حيضر بالقضية التحول الديمقراطي في إريتريا، ممكن يطول عمر النظام. نحن نتفق في أن النظام نظام ديكتاتوري سائب. دار أقول نموذج آخر، دائما أتابع الوضع يا بس نص ثانية. الآن مش شرط النظام الديمقراطي الدكتاتوري هو يعني ضد السيادة، لأنه لو جينا نموذج العراق الآن سيادته منتقصة أكثر مما كان في عهد صدام حسين. يعني ما داير أقول أكثر من كده. شكرا لك. أستاذ فتحي عثمان. تمام. شوف عندي أنا تعليقات سريعة. بالنسبة للدكتور موشي، أول حاجة شكرا لك للحضور وللتعليق. يبدو يعني اهتمامك اهتمام كبير، يعني لأنه مسألة المشروع الوطني سؤال، لكن السؤال هو هل يوجد مشروع وطني في إريتريا؟ وهذا السؤال يعني محل كان دراسة، ربما الكتاب الثالث يعني مخصص لتناول الإجابة على سؤال هل المشروع الوطني في إريتريا متحقق ولا لا، مش لأنه ديكتاتورية وكذا.
لانه في شروط محدده للمشروع الوطني، وانا بستخدم اذا كان مقاربه الدكتور شابال، يمكن تعرفوا، دكتور كان في جامعه اوكسفورد متخصص في الدراسات الافريقيه، عنده مقاربه كويسه للمشروع الوطني، لانه الادوات اللي ممكن الواحد يحلل بها المشروع ده ما موجود مشروع وطني. المشكله ما مشكله مشروع. ثانيا انت قلت الدكتاتوريه ما هي مهدد لسياده الوطن. الدكتاتوريات هي اللي تضعف الاوطان باعتبارها زي السرطان الداخلي، يعني هذه ممكن ما اتفق فيها معك. الوطن يتآكل بسبب الدكتاتوريه ويصبح عرضه لاي واذا كان الدكتاتوريه لا تضيع وطن، ما ممكن يكون يعني كيف تفسر حالة ألمانيا النازية مثلا تحت هتلر مثلا؟ دكتاتورية أضاعت وطن كامل، يعني مش الوطن فقط الألماني، بل أضاعت يعني ملايين من البشر في حروب، يعني حرب أنت عندك تفاصيلها. هذين النقطتين أعتقد أنا ممكن ما أتفق في جزئيات منها معك، لكن يظل مجال مفتوح للحوار. بالنسبة للأخ محمد إسماعيل، المخاوف من وياني ياخذوا البحر وياخذوا، هذه ما نقلل من شأنها، لكن عاوز أقول لك حاجة، هذول قاعدين يدوك خدمة، قاعدين يعملوا لك خدمة، كون إنهم يصرحوا عاوزين يعملوا كده، على الأقل أنت حتعرف إيش حتعمل. يعني سعد خان لما يقول حناخذ البحر كويس، أنت على الأقل عارف إنه إيش حيعمل. أوكي؟ لما يجيك واحد يقول لك نحن حناخذ إريتريا، حندمر إريتريا، يا أخي الناس هذول كده قاعدين يقدموا لك خدمة. أنا اللي قاعد أقوله ليش الناس تعيش في رعب من كلمة زي هذه؟ يا أخي ما يحدد إنه هو حياخذ ميناء في إريتريا مش إنه هو قال ولا حيعمل، ما يحدد إنك أنت ضعيف ولا قوي. هذه النقطة يا أخي ما تنسوها. إريتريا إذا كان يعني هي حتبقى هدف لتجراي وحتبقى فيها حكومة تابعة عليهم أو كده، مش لأنه عاوزين هم ولا ما عاوزين. ليش كده؟ أنت تضع عليهم هم اللي يحددوا، هم اللي يغزوا، هم اللي يأخذوا. أنت وين موجود؟ الشعب وين موجود؟ ما هو أنا قاعد أقول إذا كان أنت منقسم، وإذا كان أنت تحت دكتاتور، وأنت إذا كان يجبروك عشان تدافع عن وطنك بالخدمة الإجبارية، خلاص الكلام اللي حيعملوه هم صح يعني. وهذا الوقت المناسب. انت قاعد تقول لي توقيتك ما مناسب تتكلم لانه اريتريا معرضه لخطر. ما اريتريا قاعد تتاكل من جوا يعني. ايش معنى هذا؟ مش خطر يعني. ما هو لو دفروه كده تجراي الان انت حتقع يعني. الان لو حصلت مواجهه بين تجراي بعد ما استسلحوا مثلا، بعد ما كسروا حدود مع السودان، او حصل لهم اي حاجه، او دوله من الدول دعمتهم، او امريكا، انت كيف حتدافع عن نفسك؟ حتقول امريكا غزتنا بالويانه ولا كده؟ جبهتك الداخليه وين موجوده يعني؟ فانا قاعد اقول هذه حرب نفسيه يخوضوها وهم قاعدين يكسبوها. نحن حنذبحهم، تذبح عملوا لنا مش عارف، وكل هذا شغال في الاريتريين كويس يعني. هم بقى مرتاحين، يجيهم بقى فارات يوم جاكن وسداينا لا تروح فضفض يوم زبلوخه. ايش هذا الكلام يا اخي؟ ما يحدد انه هو حياخذ ولا ما حياخذ هو وجودك انت يعني، جثتك يعني. قول انه هذا حياخذ هذه فوق جثتي خلاص يعني. لكن هذا الكلام حقيقي. انت تقدر تدافع عن الوطن؟ ما هو الان اذا عاوز تدافع عن الوطن ما قاعدين يسمحوا لك. انا اتذكر يا جماعه واحد لما يقول لي كلام في توقيت وانت قاعد تقوله كده، وقال لي يا اخي انت في الاخير عملتها مساله شخصيه، قال كانها يعني انت في كتاباتك وفي حاجاتك وكده عمل هذه المساله. يا جماعه يعني ركزوا معي فيها. لما تكون مساله شخصيه، اذا ما كانت مساله شخصيه انت ما حتؤمن بها. بعدين اذا ما كانت مساله شخصيه، اليوم انا اسالكم، اليوم نحن موجودين يوم ايش؟ يوم الجمعه ولا الخميس؟ يوم الجمعه الان، الجمعه، صباح السبت. نعم. فتح عثمان هذا حصل له مصيبه، توفى يوم الاحد. اوكي، حيسمح لي لاسرتي انه ندفن في اريتريا؟ انا تفتكروا اذا كان نايزقي كفلو ما يندفن في اريتريا، فتح عثمان يندفن في اريتريا؟ كيف اكثر من كده؟ اذا كان هذه مساله شخصيه ولا مش شخصيه يا جماعه؟
إذا كان مسألة ما شخصية أصلا ما تقدر. عشان كده يجب أن يكون هي مسألة شخصية. دفاعك عن وطنك مسألة شخصية، توقيتك للمسائل مسألة شخصية. هذه مبادئ المفروض. بعد ذاك كده ممكن بعدين أنا ما أفهم إذا أنت قلت اليوم التوقيت خطأ، وين هو الوقت المناسب متى؟ المهم هذا سؤال. هو بالنسبة للأخ أحمد قاضي أتفق معاك، يعني مع إنه الحدود هذه السياسة، يعني أنت قاعد تقول إنه والله سبب دخول الجيش الإثيوبي لقى الشرعية من إنه طبعا بعدين كانت محتلة وكذا. ما هو طيب كان يقول إذا كان كده على الأقل الشعب الإريتري يقتنع إنه والله يا أخي سبب الحرب كان استعادة الحق الإريتري. ما كان هذا المبرر. يعني هذه حروب أصلا الراجل هذا داخله باعتبارات مغيبة عن الشعب الإريتري. بعدين نحن ليش نموت في أجندة بتاعت أبي أحمد؟ أبي أحمد دي مشكلتك حلها مع وياني، حلها مع أورومو، حلها مع ليش يموت الشعب الإريتري في قضية زي كده؟ وفعلا أنا أتفق معك إنه المسألة هذه فيها تشويه. يعني أنت بس عشان نختصروا المسافة هيقولوا لك يا أخي اسمع أنت وياني، بس اتكلمت عن السياسة أنت وياني، اتكلمت ضد أنت. يا جماعة ما ممكن. إذا أنت بتخاف من كله في تشويه. الآن مثلا أنا يقول عليه مرتزق واحد كده، واحد قال يا أخي فتح عثمان إذا لاقوا أي واحد من قوات الدفاع الإريترية المفروض يدخل فيه سكين دفاعا عن شرف هذه القوات. يعني فالتهديدات هذه سواء تمت ولا لم تتم مش مهم. المهم الواحد يكون عنده يعني إنه أنت حتتعرض للتشويه وحتتعرض للمشكلة. نقطة أخيرة اللي هي مسألة التنظيمات. بعد التنظيمات شوف النقطة دي ركزوا فيها معي. بعد التنظيمات كانت موجودة في أديس أبابا لمدة طويلة جدا، وكانت تستخدم أموال الوياني، وكانت تستخدم مكاتبهم وسياراتهم، وتركب طيران الإثيوبي ويمشوا ويحضر. هذه كانت موجودة في إثيوبيا. كانوا يعرفوا وحسب كلامهم إنه والله الوياني كانوا يقسموا المعارضة الإريترية. طيب أنت كنت عارف؟ أيوة. طيب هم كانوا محتلين بادمبي، أنت كنت عارف؟ طيب هم كانوا عندهم مشاريع استلموا الموانئ الإريترية، أنت عارف؟ إيه اللي مقعدك معاهم؟ طيب من 2011 لحد الآن قبل كم سنة أنت قاعد في أديس أبابا، وفي جزء كان يسافر بجوازات دبلوماسية وجوازات عادية إثيوبية. تمام؟ إيش اللي مقعدك معهم؟ ما كنت تعرف إن هم كانوا ضد السيادة الوطنية لإريتريا وضد الموانئ وضد المستعمرات؟ لما تيجي تسألهم يقول لك هذا كان موقف تكتيكي. طيب إيش اللي يعرفني إنه اليوم موقفك ضدهم هو موقف تكتيكي؟ المبادئ والسيادة والأوطان ما تقاس بسياسات تكتيكية يا جماعة. عشان كده مسألة إنه مثلا يجي حزب كان موجود في أديس أبابا ويتبنى مبادرة إصلاح، هذا ما حيعملها لك. ليه؟ لأنه ما يعرف هو يبرر لك حتى السنوات اللي فاتت. يعني لأنه كان في انقلاب كده على طول ثاني يوم. يعني مثلا بيان يطلع والله السيادة الإريترية ومش عارف إيش. طيب يا أخي السيادة الإريترية دي ما كانت مهددة وهم موجودين هناك؟ بالعكس هم كانوا أجنحة ما بين الجناح العسكري وما بين الجناح السياسي، ويتخططوا كيف يدمروا إريتريا لمدى عقود لقدام، وانت موجود معاهم يعني وتستخدم كل مواردهم وكده. لما تيجي الآن تقنعني إنه والله يا أخي هذول يهددوا السيادة الوطنية وأنا لازم أقف ضدهم، أنا ما حاتقبل منك الحاجة كده. على الأقل عندي مخ يشتغل ويسأل أسئلة أنت لو جاوبتني فيها على الأقل أكون مقتنع يعني. أيوه نعم. شكرا لك. يا هلا بك. أستاذ أبو بكر عبد الله صايغ. أبو بكر صايغ. يلا مساء الخير. مساء النور، تفضل. مساء النور. مساء الخير على الجميع. التحية للأستاذ فتحي، سامعني؟ نعم. أيوة التحية للأستاذ فتحي عثمان، و باعتباره باحث ودبلوماسي ومتابع للشأن الإريتري، أحييه على هذه الوقفة وأحييه على هذا المحاضرة. أنا في تقدير أنه نحن لو أبعدنا العاطفة وحكمنا المنطق في ممارسات النظام في أسمرة يمكن نصل لنتيجة مفادها أنه كل المهددات اللي تتعرض لها إريتريا اليوم هو سبب النظام الموجود في أسمرة.
وكلهم المجموعات اللي قاعده تتحرك من حول اريتريا هو اللي يديها المسببات اللي تخلي الدول دي كلها تعادي اريتريا وتعادي شعب اريتريا ووجوده. فمثلا بعد ما يوما ما كانت سنه 1998 أثيرت حرب وإرسال الجيوش وتم حشدهم. في الناس تتكلم في الجيش الإريتري تم حشد الناس حتى وصلوا بارنتو. الجيوش دي أكثر من 10-15 فيلق وصلوا بارنتو، وكان الحجة تنمية مش حرب مع اثيوبيا. الشعار اللي كان رافعينه ولا حشدوهم به أولاد الخدمة الوطنية ووصلوهم بارنتو حتى تلك اللحظة لما وصلوا بارنتو كان يقول لهم والله ماشيين مشاريع زراعية ما ماشيين حرب في بادمة. وفجأة اشتعلت الحرب واتجهوا إلى جهة الجنوب. فبالتالي حتى الجيش وقادتهم مغيبين عن الرأي أنه بيتحركوا بدون أي علم. فبادمة من 1980 موجودة مع القوات الإثيوبية، وكانت هي الخلفية لويانا تجراي ويتحركوا فيها كما يشاءوا وكانوا يدعموا فيها. وآخر مرة طلعتهم منها جبهة تحرير إريتريا 1981 ومن التاريخ ذاك موجودة مع اثيوبيا حتى الآن. طيب المهددات اللي تعرض لها السيادة الإريترية أنا في تقديري المبررات دي كلها بوجود هذا النظام في أسمرة، لأنه يسكت ويثير مشاكل. فقولوا لي إنه مثلا لماذا أنه جاءت اتفاق السلام 2018 لماذا لا أثيرت اتفاقات الجزائر؟ لماذا لم تثار مسألة ترسيم الحدود؟ لماذا لم تثار وضع العلامات على الأرض على الخرائط اللي كان سلموها الأمم المتحدة؟ لماذا لم تثار مسألة إنه وضع الخرائط على الأرض ويتم ترسيم حدود إريتريا؟ بدل الهرولة وجيم أوفر ويانا تجراي إلى الجحيم والكلام اللي سمعناه هو نتج عنه الأحقاد اللي قاعد نسمع عنها بشكل يومي، سواء كان من جبهة تجراي سواء كان حتى من أبو أحمد. وسؤال آخر إنه هل التجراي هم اللي عندهم أطماع في إريتريا فقط؟ وأبو أحمد وحزبه وحزب الازدهار والشعارات الانتخابية اللي كانت في شهر 6 لكل متابع لازم يستمع إلى الشعارات كانت مرفوعة. شعارات حزب أبو أحمد كانت الوصول إلى البحر الأحمر، عودة إريتريا لإثيوبيا. الشعارات دي كانت مرفوعة في شهر 6. هل الناس دي يعني التجراي هم اللي يهددوا بس ولا أبو أحمد أيضا يهدد؟ ولماذا لا يشكل أبو أحمد تهديد على سيادة إريتريا والتجراي هم الوحيدين اللي يهددوا سيادة إريتريا؟ أنا في تقديري من يهدد السيادة في إريتريا هو حكومة أسمرة، وكل من يقف مع حكومة أسمرة هو اللي يهدد. الآن وجود النظام هو اللي يهدد السيادة الإريترية، لأنه سنة 1997 لما كان يتكلم في إذاعة BBC رأس النظام ويقول إن أولى أجندة حكومته هو إسقاط الحكومة السودانية، فهو كان يهدد سيادة الدول. فبالتالي هذه المهددات ما زالت تنصب على الشعب الإريتري وعلى سيادة الشعب الإريتري، لأنه إريتريا في الداخل ما في أي معالم بتاع سيادة، لا مجلس وطني لا دستور ولا قانون ولا حرية أفراد ولا حرية إعلام ولا حرية صحافة ولا حرية شيء، ولا بيت ما تقدر تبني ولا يجي يكسروها عليك بكرة اليوم الثاني. وأين السيادة؟ وين الناس اللي قاعدة تتكلم بالسيادة؟ خلونا نتكلم في سيادة على أساس تكون إريتريا دولة دستورية، دولة قوانين، دولة نظام، دولة شعب يقول فيها رأيه. حتى بعد ذاك نتكلم عن السيادة ونتكلم عن الوطن ونتكلم عن ضياع الوطن. في تقديري بادمة هي كانت مجرد سبب لتسوية حسابات قديمة مع ويانا تجراي، وما زالت المسلسل متواصل وصداقة مع أبو أحمد ما حتطول، لأن أبو أحمد أيضا له أطماع أكثر من أطماع تجراي في إريتريا اللي هو الوصول إلى البحر الأحمر وعودة إريتريا مسألة وقت. التصريحات اللي كانت تصدر منه خلال 3 سنوات كل المتابعين لابد أن يعرفوها. فبالتالي نحن ما نكون نبعد العاطفة ونتكلم بلغة المنطق. ولغة المنطق أبو بكر الوقت إذا سمحت. معلش لغة المنطق زي ما قال الأستاذ فتحي تتطلب الآن العدو والمهدد الرئيسي للسيادة الإريترية هي حكومة أسمرة، والباقي الشعب الإريتري قادر للتصدي له، لأنه سنة 1998 كل المعارضة اللي كانت في الخارج كانت تدعم حرب بادمة، بالرغم أنه ما كان يعرفوا سببها أو مسبباتها، وكان يقولوا يعني التنظيمات المعارضة كانت تقول المفسدة الكبرى والمفسدة الصغرى والحاجات دي كلها نحن كنا طلاب جامعة ونتذكرها الآن. فبالتالي من يهدد سيادتنا هي حكومة أسمرة. ومساءكم خير وتحية للأستاذ فتحي، وإن شاء الله نحمي إريتريا بالقانون وبالدستور وبالمؤسسات الدولية والمؤسسات العالمية إن شاء الله. والسلام عليكم. شكرا أستاذ أبو بكر، يعطيك العافية.
اوكي استاذ فتحي، طبعا باقي 3 اشخاص هم كان عندهم فرصه في الاول، واحنا طبعا مسكناك يمكن تقريبا 6 ساعات، وقد ايه التعب نعرف. بعطيهم فرصه بس دقيقتين لكل واحد ونسمع منهم. في برضه صلاح ابو راي. صلاح يا اخي انا موجود قبل يا لا بعدكم استاذ نوري، بعدكم ان شاء الله. انا اول واحد رافع، بعد ما تكلمت انا نزلت ورفعت يدي طوالي. ممتاز. بعطيكم 2 دقيقه يا جماعه. تفضل استاذ نوري. طيب مساء الخير من ثاني من جديد. والله للعجب يعني انه اليوم المدافعين عن الحكومه هكذا بقوا هم الهكدافيين نفسهم يعني. للاسف انه هم كانوا لحد بالامس هم معاه والناس كانت ضده يعني. اليوم اتهموا الناس بالسياده وما سياده وما ادراك ما سياده يعني. انا اعتقد يعني هو خلونا في الحاجات الجانبيه ما اتكلم، لكن احنا حصل تعويم لمساله السياده عشان فيها سياسه. الناس ما تحارب عن السياده، حتى البلد لو غزو ما يحاربوا عنه انه ما في سياده. ده مفهوم غريب شويه يعني. نحن ما قاعد نقول هو سياسه كويس، السياسه ده حاربناه ونحن نعرفه وكل حاجه، والناس دي كلها تكلمت في تعرف السياسه يعني. ونحن ما مشكلتنا في انه السياسه هو المصيبه وانه اسمها وراه المشاكل دي. السياسه ده لوحده لما تبقى القصه، لكن دفاعا وياني والإساءة لجيش. نوري ممكن أسألك سؤال؟ الله يخليك. خليني أكمل معلش. إساءة لأنه أنت قاعد تمشي في وإساءة لجيشنا. يا فتحي خليني أنا أكمل. أنت كتاباتك كلها عفوا تسيء الجيش الإريتري. كتاباتك كلها أنت كنت توري الناس إنه في نصر لوياني. كتاباتك كلها كده يعني. إيش هي؟ إيش تقول؟ كتاباتك كلها نعم. ايوه كانت تسيل الجيش الاريتري واعتبرته مرتزق. المرتزق هو شنو يعني؟ المرتزق ده مقابل قروش. المرتزق ده هو اللي ينادل ضد بلده، اللي هو يجيب في صف مع عدوه. ده هو المرتزق مش الجيش الشعبي الاريتري يعني. عشان كده انت استخدمت كفاءاتك، استخدمت انك انت قانوني، وظفت انت امكانياتك للدفاع عن وياني يعني. وهذا ما قاعد يا راجل اتق الله. طيب وتدليل الشعب للاسف الشديد. ما عندكم دليل واحد. شكرا استاذ نوري. الجيش الاريتري اغتصب، الجيش الاريتري عمل، ما كان عندكم دليل واحد وما تكلمتوا. نوري اسمعني يا شيخ نوري استاذ. انا اقول لك، قلت لك من البدايه، انا لو عاوز ادافع عن الوياني ايش اللي يخوفني يعني؟ انت تفتكر انه انتقاداتك حتخوفني يعني؟ ما اكثر من ده ايش هتقول؟ اسمعني. انا لو عاوز ادافع عنهم حدافع عنهم بشجاعه، مش اقعد. بعدين نحن ما قاعدين نتكلم عن السياده يا جماعه، قاعدين نتكلم السياده دي انتوا جبتوها. قاعدين نقول مين دخل الحرب. انتوا هذا خلونا من السياده. محمد نوري والاخ اللي قاعد يتكلم ثاني ده، اسمعوني. انا قاعد اقول دخول الحرب هذه ما هو شيء لا اخلاقي ولا سياسي ولا يخدم مصلحة إريتريا. خلونا من السيادة دي انتوا جبتوها، انه والله الجيش هذا دخل على اساس انه يدافع عن السيادة. بعد ذاك تاني جرجرتوا الناس في موضوع. بالمناسبة نقطتين اخليهم لك واضحات. مرتزق ما مرتزق اعتبرني انا غلطان وجاهل وما عارف. انت امشي اقرا بالانجليزي كويس الاشياء دي، وبعدين خليك من كلامي. اعتبر انه انا متجني وظالم واي حاجة. خليني انا روح انت اقرا اتفاقيه جنيف او اتصل بالصليب الاحمر الدولي في جنيف وقول لهم يا خدوني كل المواثيق المتعلقه باسرى الحرب الاجانب في حروب. خليك من كلام فتحي حسوال. بعد ذاك انت كلامك بالنسبه لك اسهل حاجه انت تدافع عن وياني. يا شيخنا انا ما قاعد ادافع عن وياني لانه انت ما عندك حاجه غير كده. انت والناس الاخ الثاني موجود بس اي كلمه كلمتين تدافع عن وياني. يا اخي انا لو عاوز ادافع عن وياني ما حدش يخوفني، لا انت ولا غيرك يا اخي. ما تخلوني، انا ما قاعد ادافع عن وياني. ايش اقول لك؟ كيف افهمك؟ هذا المفهوم خطا. الواحد فيكم ماسك في مساله لا هي قانونيه ولا هي سياسيه، لما تقول له يقول لك يا اخي انت بتدافع عن. ليش ادافع يا اخي؟ ما بالضروره ادافع، ما في دفاع.
لكن موقفكم هذا خطأ تماما بالمنطق. وخليني من كلام فتحي عثمان وكتاباته، انت روح وفتش، اوكي، فتش ما يتعلق بتعريف هذه الحالة. وانا لما قاعد اقوله كده وريتك انا ليش قاعد اقوله. بعد ذاك خلاص يا زول، انت يعني استاذ نوري واللي معاك انتوا في رايكم، وهذا ما نتفق فيه، لانه هذا راي سياسي هو وانت متبنيه كويس، ويا ريتك لو تقول انا متبنيه وكده. انا ما قاعد اقول يا اخي والله انه لانه سياس قاعد يمسك السياده الوطنيه الناس. انا من ما جلست هنا الان زي ما قال استاذي 6 ساعات، انا قلت يا اخي خلوا واحد يمشي يضرب بسياس؟ هل قلت الكلام ده في خلال ال6 ساعات هذه؟ هل سمعت مني انه كلمه واحده انه يا اخي امشي اضرب وسياس او اضرب اريتريا؟ يا اخي انا كل كلامي قاعد يقول العكس. فافهموا الكلام اول وبعدين الواحد يجي يحدد انت مع مين ولا مع مين. مفهوم. شكرا استاذ فتحي. اوكي، الامين عطا قلت دقيقه الواحد بليز. انا من اول في الطريقه قبل النور. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الامين عبد الله، مرحبا عليكم. ايوه، اول حاجه يعني امينو وصلاح والحوار للوعي المشترك، بشكركم شكرا جزيلا، لانه استاذ فتحي ادانا يعني اليوم كان حاجه ممتازه. تقرني اخذ دي انت يا اخي ولدي انا قدام الناس حنتوي جاك حد ثاني كما سجنا كالكل الذي ناس جزايهم نتوم ادمينات بين مدب الدالوتي بتعمي كل جيتهم صوم سبات الجزا تعني مهار ذهنا ناب فتح قوس إذا قربنا زلين. انت أحمد زلين أقدم أديله أستاذ فتحي داوود جرمسكال بعثيت كاهون كا ناي political cadre Stotis Nabare, he's very genius person. انتاي لوكا نزلنا قرزي هذا لها كان جرنا أو حدا نمشوا نزبل فتح هذا لها بالتعني ندرخ تأكد مين أبزوان تدلعي تقولنا حجي أنا أنت يا أخوي نعاهم لبوها تقربا connecting the dots inclusively كاي مالتي كاب بايتو تنبت عومو زلو كان حمشت بوليسكو حيثا كيف رحكا قواعد ناي مقراب ناي أكل سيفيكا ومحبرات كم كل الميديا زلو كم ناي عوات ذات كم ناي أستنا ناي إريسات كمون ناي آن ميديا أوكي إذ besides doctors زلو اللاتات إلاتات والكسبات at the same time إذا أجازيان يوم ولا برهمت أزبها الإرتراويان تدا أقولهم أبناء تغمينا إلو لونس إرترا تغمون تدا هاليوم زم كلهم تقصيشات محقدم إلو لونس إرترا زخبريا جك أنا أجازيان برهمت أي كلمة كاب أتومون نع أتومون أو وش تأتيها تفعلهم تشتغل inclusive كلها كهله anybody concerned about Eritrean sovereignty عدمه جبر كمزلو بلاس اوكي الامين جيزي انا بحكي عدله بكا يا حسب انت يقولوا زلو ومنقري خلينا بعد نوري يا انا انت اخذ زلو نسي كله connecting with that including the جسنا هجدف وتم لو إيرتران داولو بإساسة دايرهم زلو ولا نعم كترفه كان يجركا inclusive زبانة ده لا كيركا زيا بقول سبعتي حتى كنيرة بخنا جنا محمد نقول حدقات من بعد حدقات كاني تحتنا يقرأ ده توهالكا أبتي نتبخ ممتاز شكرا الأمين السيستم كان كلايك نتزلا كل جزء أبصحفة يخون هون يخون ولا صالح أورا يخون كل هاتكم جبلكم تاعي there is infrastructure هاجر بغنت structure infrastructure and superstructure the superstructure كم ديناي ترامب
زخيد دمتني ببايدن استكان infrastructure تا السراويتن تكالاتن ناي أمريكا ويناي تهاجر أب عدنا دماني أب هاجرنا سراويتنا infrastructure سراويتنا ندحرديلو ويانا موموت يوم خاصنا حجي السراويتنا نهناي تكالناي حزبنا بحرنا ازيك infrastructure فلينا خرجي أخمدلنا كاتكسو infrastructure شكرا الأمين، شكرا، يعطيك العافية، شكرا. السلام عليكم. اوكي استاذ صلاح علي احمد، بالله باختصار يا جماعه دقيقتين لكل واحد منكم. تفضل استاذ صلاح. انا ادي حامد درار لانه ما تكلم وانا تكلمت معه. اوكي ممتاز، شكرا استاذ صلاح. استاذ حامد درار. استاذ حامد. كويس من حظي. طيب تفضل استاذ صلاح ابو راي تقريبا. شكرا جزيلا مره ثانيه، وشكرا للضيف اللي جلس هذه الفتره الكبيره معاكم يا استاذ امين. تحياتي لكم كلكم يا اخواننا. في النهايه المطلوب هو تبادل الاراء، ما بالضروره واحد يعمل امبوز لرايه في الاخر، وما عندنا مصلحه كمان، يعني اي واحد يقول رايه خلاص. يعني في النهايه اهم شيء يفهم بطريقه سليمه. أنا بعتقد قاعد نناقش قضيتين مختلفتين، قضية تتعلق بسيادة ووطن، وقضية سياسية تتعلق بسلطة ونظام. وعشان كده الاتفاق صعب جدا جدا، كأنه قضيتين متشابهتين. واحد يقول لك أبعد لندن ولا أسرع الطائرة، يعني تشبه بعض لكن ما عندها حل مع بعض. يعني أنا الذي يرى بأنه سوري جاني التلفون. الذي يرى احسن امسك تلفونك لا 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 خليني اكمل عليك الله. انا ركبت ركوب طلعت برا بالعضلات. طبعا انت ما تاخرت، دائما ما تاخذ حقك انت، خلي اخذ حقك اليوم. فالذي يرى يا استاذ امين او استاذ فتحي، الذي يرى بانه البلد في خطر، الاهداف الويانيه ما عندها علاقه بالنظام الاريتري، لم يخلقها اساس افورقي، لم يخلقها من عشان نلومه. هذا أهداف أيديولوجية كونت 75 في جامعة أديس أبابا لما كان الاتحاد العام لطلبة تجراي. ولذلك واحد ما يجرب نفسه كلاشن ولا مسدس في راسه. الجماعة دي جادين ما جادين، اتضحوا وواضحين هم. الذي يحاول إفشال هذا المخطط الرهيب الغريب، وقلت أصلا ما عنده علاقة بمسألة والله إسقاط نظام في إريتريا ولا معادلة. هذا يستهدف وطن بشموله، داير يقسم بلد، داير ياخذ مرتفعات، داير يعمل منخفضات، وعمل في سبيل هذا الشيء اشياء كثيره في المعارضه الاريتريه، حاجه منظوره ومشهوده ومعلنه. ولذلك الذي يفشل هذا المخطط هو نظام تصدى لعمليه سياسيه وطنيه، وانا من واحد منهم. النظام الاريتري استاذ صلاح معلش والله لا خلاص معلش، لانه انا ما قبل ما اسمع، بس اكمل كلمه عليك الله. ولذلك انا ارى من الذين يروا بان النظام الاريتري موقفه جدا وطني في هذه المعركه، وانا معه في هذه المعركه السياسيه الاريتريه. اساس بكره حيمشي هذا المخطط السرطاني، وهذا الويانه السرطانيه، اسقاطها ودربها وافشالها، وهي اصلا 90% حتى انتهت يعني. اوكي، هذا عمل وطني لا يمكن ان ينساه الشعب الاريتري للنظام الاريتري. ما خلقوه من تحديات لداخل اريتريا، وما عملوه من حصار في هذا النظام، ولا تصدى وعمل وخرج 34 دوره من ساوى، وجند وسوى ودافع عن سياده اريتريا بكل المرارات اللي عملها النظام السياسي الاريتري. ولا يمكن نتسامح في قضايا حقوق الانسان، ولا عندنا حق. وعقلنا مركب زي استاذ فتحي، عقله مركب يقدر يميز بين هذا وهذا. المعركه كانت معركه وطنيه تصدى لها لعدوان مزبور ومشهور. بس صلاح تفضل استاذ، تفضل. ليش طيب يعمل خدمه عسكريه اجباريه عشان يدافع عن الوطن؟ عشان يتصدى لهذا العدوان. سؤال يا استاذ ابو راي، عنده سؤال واحد بس. اتفضل يا استاذ. هل تفتكر من يتعدى على الوطن انه يعني يدافع عن الوطن؟
نعم من يتعدى وانا حاذكر لك مليون وين انت تعرف ما مشكله ما خلاص الجدل بتاعنا ما ده هو كويس الكلام ده كويس يا استاذ قرماي واستاذ فتحي الكلام اللي قاعد تقوله في غايه الاهميه انا بوظف فعل انا ما عندي نوايا بتاعت سياسه فورق والله قاعد ينتقم قاعد يعمل الفعل الذي قام به هذا النظام في التجنيد وفي التدريب وفي الاستعداد في افشال هذا المخطط يدخل في خانه وظيفيا يدخل في خانه الدفاع عن البلد بغض النظر عن نواياه. انا ما يخص الاسياس ولا في سمحة فريمو ولا احمد ولا محمد ولا ما ادري ايش. هذه المعركه كانت معركه مقدسه لانقاذ اريتريا. لا يمكن انسان يفكر بطريقه توظيفيه ووظيفيه لا يرى هذا المساله. شكرا. المساله والله انه نظام السياسه الاريتري وصلت السؤال بتاعهم اللي قاعد يقول عليه السياس زايل وهذا نظام سياسي ماشي 100%. انه هذا النظام وهذا الفعل اللي قام به واريتريا بعد كده انا بعتقد حيتصدوا لها وحيتحدوا الناس اللي كانت بتأجل الديمقراطيه وحقوق الانسان بدعاوي السياده الوطنيه. الان انتهى هذا المدى وحندخل ان شاء الله حقبه جديده ولكن قام به النظام السياسي الاريتري لا يمكن توظيفه وظيفيا خارج انه هي عمليه وطنيه سياسيه. شكرا جزيلا استاذ امين. شكرا حبيبنا. امين. استاذ حامد درار. ايوه انا بس عايز اول حاجه اسلم على اخونا وزميلنا فتحي وعايز اشكره لانه هو اللي عزمني حقيقه وبكل ثقه. يعني عايز احلل حضوري الساعات الطويله اللي معاه بالتحيه لمجموعه الحوار الوعي المشترك ولفتحي. وبقول انه حقيقه الحديث كان اكثر من سجون، يعني كان يعني اكثر من شجن واحد يعني، وفيه تعقيدات وكانت فيه الاريحيه بتاع طرح الراي مع التباينات الموجوده. بطبيعه الحال ممكن اقول رايي حول هذه القضيه او تلك، لكن اسمحوا لي ما حتكلم في الموضوع ده، يعني ما عاد اتجاوز يعني حاله الشكر وانه كنت مرتاح حضر هذه الامسيه بدعوه من فتحي. والقضايا اذا كان في ملاحظه موجوده مثلا عايز اقولها حقيقه، يعني صحيح الحوار فيه تشاحنات، لكن اعتقد من اكثر من طرف كان النسق بتاع الحوار فيه حبتين خروج ما عايز اقول آداب الحوار يعني، لكن في سخونه غير معتاده. ويمكن ولو انه كنت حاقول كلام ده همسا لصديقي فتحي كان نبرته شويه في بعض الردود كانت ساخنه، ودي يمكن طبيعه الحوار هي فرضتها، وايضا الاخرين يعني. فنحن قضيه يعني هذا الموضوع اللي عايز اتكلم فيه بالمناسبه يعني بدون ادعاء I can say I'm capable to say something، لكن على الاقل احيانا يكون رمضان في غير رمضان الناس تكون صايمه عن الكلام يعني. شكرا فتحي وشكرا للاخرين يعني. شكرا لك استاذ حامد دراري. الرأي الأخيرة. اوكي استاذ صلاح. انا دقيقتين بس. يلا. اول حاجه بكل صراحه انا اشكر الاخ والاستاذ فتحي، انسان عقلاني جدا، انسان متصالح مع نفسه، انسان ما يتعدى بكتاباته لا على وطن ولا على جيش، انما كان يعني ينطلق من مسائل مرجعيه فقط. لكن انا في نفس الوقت ما دام انه الواحد عنده راي، انا من الناس اللي اذا كان في طرف بيقول اريتريا فيرست، انا من الناس الرافع شعار افورقي فيرست، يعني افورقي اولا، لانه وجود افورقي يشرعن كل المهددات الخارجيه، وجود افورقي فعلا هو يدعو لكل المشاريع الخارجيه. انا من الناس اللي بشوف اذا كان في السياده ما عندها دفاع بصوت جماعي اجماع وطني من خلال ايضا من قرارات وطنيه احنا بنشترك فيها، دي ما سياده. الشيء الثاني اقول للطرف الاخر ما تحضروا قيابكم في القرارات اللي بتتخذها السياسه فرقين، واذا كان فعلا انتم مشتركين في هذه القرارات
أنتم مشتركين أخلاقيا، مسؤولين من دماء الأبرياء الإريتريين من قوات الدفاع الإريتري الموجودة في بحر دار، الموجودة داخل في إقليم عفر، الموجودة في أعماق أثيوبيا. بكرة التاريخ ما يرحمنا كلنا، ما عندنا أي مبرر. نحن إلى الآن الفرصة الوحيدة اللي كنا نسترد بها بعدين هي قبول بأحمد للسلام، لكن للسلام هذا السلام ما شفنا منه أي مضمون. فبالتالي الناس اللي بس عاوز تنتقم من وياني هي نفس العقلية بتاعت أفورقي اللي عاوز تنتقم من وياني، وأنتم مسائلين أخلاقيا عن دماء أي بريء في هذه الحرب، لأنكم أنتم بتصعدوا الحرب وتروجوا الحرب. شكرا. وأنت بتاعت وياني يا صلاح، عشان كده يعني. شكرا أستاذ صلاح. أوكي أستاذ فتحي، فعلا عجبناك معانا الليلة. يعني 6 ساعات يعني ما هي سهلة، واحد جالس في مكان واحد، لا شفتك تحركت ولا أي شيء. فنشكرك جدا وبعطيك الفرصة طبعا لعمل ختام للندوة إن شاء الله. شكرا لك. أنا أركز في حتة ال6 ساعات دي، مش عشان أقول لكم يا أخي وعذبتوني أو كده، لا بالعكس، أنتوا أتحتوا لي فرصة كبيرة إنه أنا أتكلم. و6 ساعات دي يعني لازلت أقول فيها كل اللي سمعوني جزء من الزمن يعني يشوفوا إذا كان أنا قلت يا أخي إريتريا دي المفروض تتعرض لمشكلة، أو حتى إيسياس نفسه رغم عدائنا له، أنا ما قلت في أي لحظة من اللحظات المفروض الناس تجي في دبابة وتأخذه يعني في ال6 ساعات هذه، يعني عشان الناس ما يخلطوا الأشياء. فأول حاجة يعني أستاذ أبو بكر سايغ أتفق معك. أستاذ حامد درار عزيزنا الدبلوماسي والسفير حامد درار، كويس إنه الواحد يسمع صوتك، يعني المسافات زادت بيننا وكذا، وكونك يعني تظهر، وأنا سعيد إنك لبيت الدعوة وجيت ونسمع رأيك في الذي لا غنى عنه في وقت آخر. صراحة أبو راي عزيزي يا حبيبي، يعني أنا عاوز أسألك سؤال، إن شاء الله السؤال ده أختتم به، اللي هو في سنة 1981 مين دخل وياني بين الأخوة الإريتريين؟ دخلوا بالقوة وياني؟ لا، دخلهم الشعبية. أيوه طيب دخلهم سياس، مش دخلتهم الشعبية، دخلهم بالضبط. سياس. أوكي طيب سياس ولا؟ فهنا الناس ديل يعني إذا يعني شوف، يعني السياس كان حسن طروادة اللي دخل هذه المسألة ممكن في 80s القرن الماضي، فكون إنه يجيب مشكلة جديدة للبلد والناس تختلف فيها، يعني هذا أنا أقول المشكلة الكبيرة. على كل أنا سعيد بأنه لقيت مجموعة نخبة واعية، وزي ما قال حامد درار يمكن كان في شوية حدة، أنا أعتذر يعني للحضور كلهم، الحدة بتاعت إنه يعني لا أنت كده وأنت كده وأنت كده، يعني ما بتخدم الحوار. أنت يعني ما هو أصلا يعني بيكفي إنه أنا جيتك، يعني شوف أنا كان ممكن أكتب باسم مستعار مما طلعت من النظام في 2012، كان ممكن أعمل لي حساب مستعار باسم واحدة بنت وأكتب اللي أنا عاوزه وخلاص. لكن هذا مش الموقف. أنا واضح في حاجاتي وحددت ليش أنا واضح وحاكون واضح، لأنه هذا حيساعد الناس ذاته يا يفهموني يقيفوا معايا أو يفهموني كمان يختلفوا معايا يعني. وما في داعي يخليني أنا مثلا أمسك جانب بدون ما أصرح وكذا، وكونك تحشر الناس في حتة كده بتخلي الواحد شوية، لأنه هذه الطريقة اللي قاعدين يستخدموها الناس. يعني بعض الأخوة يعني ما عنده حجة معك يقوم يقول لك يا أخي اسمع ما أنت كده وخلاص، يعني يا أخي ما دام ما أنا كده أنت أبعد عني وخلاص، يعني بدل ما نقعد نحن يعني. فآسف إذا كان في حدة، لكن كمان يعني الموضوع كمان يعني موضوع حساس وكده. فأشكركم مجددا، وأتمنى إنه المبادرة دي تتبنوها، يعني أنتوا في حوار لوعي مشترك وتنقلوها خطوات لقدام، هي ملك للكل، ونظل مع بعض إنه نحن ممكن نطور فيها. وأنا شاكر ومقدر مرة أخرى، وأنا كلامي كثير عشان كده أنا دائما ما بحب أكون في المنتديات وكده،
عشان كده أحب أكتب زي ما قلت لصلاح أبو ناصر. فيمكن دي مرحلة أكون معاكم فيها، لكن تاني حاخد فترة شوية طويلة من إنه أنا أكون موجود على الشاشة وكده. وأقدر لكم إنكم جبتوني يعني المسافة دي كلها وأتحتوا لي فرصة ألتقي بالمجموعة هذه من أخوة وأخوات يعني استفدت من آرائهم كثير يعني. وشكرا لكم مجددا. شكرا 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 أستاذ فتحي عثمان. ناي بحكي بلبنا مسكنك أزي شدشت ساعات لازقول صوزر لكو قليل أيكونن سومناوينا أجايش حزنا نغرب قال يوم ناي 3 ساعات عدلي بنا قال يوم 4 نسخا قلنا بتزحتت كوخا جيزيون قال لكم ساقوم مبالكا أزون عبي تسقاين يرون عنا ناي لومي أرستنا بتاعم خبيدن أقداسني نيرو تي زمسي كتعاتكم زتقاني زنا أدينيرو بكل شنقاته وبفلاي مسخا زنبركا قد خاني قليل سلازي كونه بشمين بشون كلهم بصوتي أبزتنا حبراوي نقحات لباوي مسكانا نقربلكا. Thank you very much أستاذ فتحي. Thank you very much. شكرا أستاذ فتحي، وإن شاء الله نلتقي مرة ثانية، وأتمنى الجمعة الجاية تكون معنا على الأقل يعني لو ما مشارك متابع إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله. وتحياتنا للأخ قرماي، يعني قرماي زمكيل بذل مجهود مش عادي. ده رجل ما سهل. أستاذ قرماي هو إداري معانا في الغرفة ومترجم كمان. أنا عاوز أقول بس كلمتين. تفضل قرماي لو سمح لي أمينو ولو أنه قفل. أولا يعني أنا الدعوة والمبادرة يعني ارتحت منها جدا، لأنه الحقيقة يعني ناس إحنا يعني في خندق واحد، لأنه كثير من أصحاب هذه الآراء أو ذلك أو تلك الآراء بعرفهم البعض منهم شخصيا، والبعض منهم تعرفت عليهم عن بعد من خلال كتاباتهم ومن خلال طرحهم. لكن أنا في حد ذاتي لا يساورني أي شك إنه فلان هو مع كذا ولا فلان هو مع كذا. بعرف إنه الاتجاهين هم مع إريتريا، ولكن يعني مغاربتهم للشيء وتقييمهم للشيء وأولوياتهم اختلفت، واختلاف هذه الأولويات طبعا ولدت هذه المسألة. لكن برضو يعني مشكور اليوم أتى الأستاذ فتحي بهذه المبادرة، ومشكورين آخر أصحاب وجهة نظر الآخر. طبعا هي واضحة أو يوميا بنشاهدها هذا وجهة النظر، لكن لو يعني جينا على منصة مثل هذه المنصة وأكثر، هذه طبعا هي شوية وحتى يعني عن بعد هي في حد ذاتها، لكن لو تقاربنا وقربنا الآراء يعني ممكن أن نفيد المهمة الكبيرة أو إريتريا اللي أصلا نحن كل همنا وكل ما نطرحه وكل سهراتنا وكل قعادنا وغيابنا هي من أجل هذه المسألة. لكن الواحد يراها من هذه الاتجاه والثاني يراها من ذلك الاتجاه، لكن لم نختلف حولها، وده المهم. اختلافنا هو أنه كيف يعني ننظر إلى هذه المسألة، وبالتالي برضو يعني الطرح الحاد والتخوين والتشويه، وهذه يعني همسا أو لمسا لو ابتعدنا عنها بالتأكيد حنلقى يعني نقطة ثالثة نجتمع عليها كلنا. فبالتالي يعني كانت أمسية جميلة. وأيضا يعني الأخوة الآخرين برضو يعني في أي وقت آخر ممكن طرح هذه المسائل بنفس الروح وبنفس الطريقة، وليش لا كلنا نتناقش معها. لكن مسألة أنه يعني كل يعني التمسك برأيه ضروري، لكن بس التمسك برأي برضو إذا كان وجدنا إنه شيء مقنع يجب أن نلتقي في نقطة ما. فأنا أعتقد يعني هذه حسيت إنه يعني بدأت يعني تأخذ رأس الجليد أو
يعني بدأت تفتح الستار للحوار البناء والهادف والتحابي والتآخي من أجل إريتريا، لأنه الأشياء اللي قاعدين نطرحها إذا كان أبعدنا منها الشك أصلا هو ما موجود، لكن في الطرح الحاد والتمسك بالطرح ده اللي موجود، وده لو شوية يعني هونا ممكن الوصول إلى نقطة مشتركة نفيد بها شعبنا. شكرا قرماي. اوكي استاذ صالح ابو ناصر، ممكن توقف؟ اوكي وقفت انا خلاص. طيب